أستاذ جرماي مولانا، إحنا في اللايف. تفضلوا. اوكي. نحن في اللايف. في اللايف، تفضل. اوكي. مجمرتا كلنا ابز ገዛ ዘለና ንኹም ኣብ ማሕበራዊ መራኸቢታት ዝከታተሉና ዘለዉ ዕዙዝ ሰላምታና ይብፅሓዮም። ሎሚ ምሸት ምሳና ሓቢሩና ዘምሲ ተጋዳላይ ያሲን መሐመድ ዓብደላ እዩ። ከምቲ ልሙድ ቁርብ ኣጋይሽና መብዛሕቶም ዓለም ስለ ዝገብሩ ብፍላይ ምስ ነብስኻ ምልላይ ሓደ ዝወረስናዮ ነገር ስለ ዘሎ ብዙሕ ኣይነላልዩና። ስለዚ ብዝኽከኣለና ንሕና ከነላልዮ ክንፍትን ኢና። ስሙ ያሲን መሐመድ ዓብደላ፣ ትውልዲ ቦታ እንገዳርፍ። ያሲን መሐመድ ዓብደላ ኣብ ብዙሕ ቦታታትን ክፍልታትን ናይ ቃልሲ ቦታ ካብ ተምሃራይ ኣትሒዙ ስጋብ ዳኛ ኮይኑ ዘገልገለሉ ኣብ ኤርትራ ክነጥፍ ዝፀንሐ እዩ። ብመጀመርታ ያሲን ኣቦ ወንበር ጠቕላላ ማሕበር ተምሃሮ ኤርትራ ብ1974 ኣብ ሱዳን ነይሩ። ድሕሪኡ ቀፂሉ ብ1977 ሓላፊ ዜና ጠቕላላ ማሕበር ተምሃሮ ስጋብ 1979 ኣብ 1982 ኣባል ወፃኢ ዜና ተጋድሎ ሓርነት ኤርትራ ብ1983 ሓላፊ ውሽጣዊ ዜና ተጋድሎ ሓርነት ኤርትራ 1984 ድማ ኣቦ ወንበር ኣሰናዳኢት ሽማግለ ዲሞክራስያዊ ማሕበር መንእሰያት ኤርትራ ኮይኑ ኣገልጊሉ። ከምኡ እውን ብ1986 ሓላፊ ወፃኢ ዜና ተጋድሎ ሓርነት ኤርትራ ስሙር ውድብ 1992 ዳኛ ኮይኑ ኣብ ቤት ፍርዲ መፅዋዕ ኣገልጊሉ። ከምኡ 1997 ኣቦ ወንበር ምትእኽኻብ ተበግሶ ኤርትራውያን ኮይኑ ኣገልጊሉ። ድሕሪኡ 1996 ጋዜጠኛን ፀሓፍን ኣብ ዝተፈላለያ ጋዜጣታት ሱዳን ኣገልጊሉ። ብ1999 ድማ ኣቦ ወንበር ኣሰናዳኢ ሽማግለ ልፍንቲ ተቃዋምቲ ሓይልታት ኤርትራ። ካብ 2004 ኣቦ ወንበር ማእከል ሶይራ ንሰብኣዊ መሰላት። ካብቲ 2011 ድማ ስጋብ ሕጂ ዝነጥፈሉ ዘሎን ተመራማሪ ኣብ ጉዳይ ቀርኒ ኣፍሪቃ እዩ። ጋሻና ያሲን መሐመድ ዓብደላ ተመራማሪን ጋዜጠኛ ፀሓፍን እዩ። ከምኡ እውን ምሁር ሕጊ ካብ ናይ ደማስቆስ ዩኒቨርሲቲ እዩ። ሎም ምሸት ኣብዚ ሓቢሩ ምሳና ከምሲ እዩ። እቲ ሒዝዎ መፅኡ ዘሎ ዛዕባ ወይ ክዛረበሉ ደልዩ ዘሎ ከልዕሎ ደልዩ ዘሎ ዛዕባ ድማ ምቕልቃል ፖለቲካዊ ሰልፍታት ኣብ ኤርትራ ዝብል እዩ። ስለዚ ከምቲ ልሙድ ንኸባቢ ፍርቂ ሰዓት ወይ እውን ካብኡ እውን ቁርብ ውስኽ ክብል ይኽእል ኣብቲ ንሱ ዘቕርቦ ወረቐት መደረ ክንሰምዕ ኢና። ብድሕሪኡ ተወሳኺን ሕቶታትን ኣቢልና ነቲ ዛዕባ ከነህብትሞን ከነዕምቖን ክንፍትን ኢና። سيداتي سادتي، مساء الخير. كل حسب توقيته لكل المتابعين في منصات التواصل الاجتماعي وأيضا للمشتركين في الغرفة. اليوم لدينا ضيف وهو الأستاذ ياسين محمد عبدلا. سوف أحاول أن أعرف الأستاذ ياسين محمد عبدلا. الأستاذ ياسين محمد عبدلا هو مواليد السودان من مدينة القدارف، وتبوأ مناصب عديدة في فترة الكفاح المسلح حتى بعد الكفاح المسلح، وفترة يعني سواء كان في داخل إريتريا في الميدان وخارج إريتريا.
في عام 1974 كان رئيس اتحاد لعام طلبة إريتريا في السودان، وفي عام 1979 مسؤول الإعلام في الاتحاد العام لطلبة إريتريا، وفي عام 1982 عضو مكتب الإعلام الخارجي لجبهة التحرير الإريترية، وفي عام 1983 مسؤول الإعلام الداخلي في جبهة تحرير إريتريا، كما كان أيضا عام 1984 رئيس اللجنة التأسيسية لاتحاد شباب إريتريا الديمقراطي، وفي عام 1986 مسؤول الإعلام الخارجي لجبهة تحرير الإريتريا التنظيم الموحد. عام 1992 عمل غادي بمحكمة مسوع، وفي 96 رئيس جماعة المبادرة، و97 كاتب صحفي في بعض الصحف السودانية، كما عمل أيضا كان مسؤول اللجنة التحضيرية لتحالف المعارضة الإريترية، وفي عام 2004 رئيس مركب سويرة لحقوق الإنسان. منذ عام 2011 باحث في الشؤون القرن الأفريقي، وهذا هو المجال الذي هو من مركز اهتماماته، وينشط في هذا المجال. فاليوم طبعا سوف يتحدث إلينا في موضوع مهم، وهو يتعلق بنشوء الأحزاب السياسية في إريتريا. وطبعا يعني الورقة التي حيتقدمها بالتقريب سوف تكون حوالي 30 دقيقة أو أكثر أو أقل. بعد ذلك طبعا حيكون المجال مفتوح للمداخلات والأسئلة، وأتمنى لكم أمسية طيبة مع الأستاذ ياسين محمد عبد الله. تفضل أستاذ ياسين، المنصة لك. شكرا جزيلا أستاذ قرماي، شكرا جزيلا أيضا الأستاذ صلاح لإتاحة هذه الفرصة، وشكرا جزيلا أيضا للحضور، وأتمنى أن نوفق في تقديم مادة معقولة تستحق الوقت اللي استقطعتوه يعني عشان تشاركوا في هذه الأمسية. العنوان هو نشوء الأحزاب السياسية في إريتريا، لكن طبعا احنا لا نستطيع أن نفصل هذه المسألة من الإطار العام في الوقت ذاك في إريتريا. فإريتريا يعني لما تكونت كمستعمرة 1890، طبعا الواحد لا يتوقع انه اليوم الثاني او بعد فتره الإريتريين الناس سكان هذه المناطق اللي جمعتهم ايطاليا من مناطق مختلفه، كانوا يخضعوا لادارات مختلفه، ثقافات مختلفه، ان يكون عند هؤلاء الناس شعور مشترك واحساس بالوطنيه وبالانتماء لبلد واحد بمجرد ان تم تجميعهم في هذه المستعمره. المسألة بالتأكيد كانت تتطلب تحولات كثيرة حتى يكون في هذا الشعور بين الناس، شعور المشترك للانتماء لبلد واحد. من ضمن الشروط يعني حتى الناس تشعر اللي جات من مناطق مختلفة بأنها تنتمي لبلد واحد، إنه تتشكل أواصر بتاعت ارتباط بينهم، زي مسألة التعليم واحد من العوامل. السكان المدن، يعني الناس تجي تسكن في المدن، اللي بيسكنوا في المدن بيكونوا في مناطق مختلفة، بالتالي دي هذه فرصة للتواصل. العمل أيضا، العمل في الدولة والعمل الحديث أيضا واحد من العوامل اللي يقرب بين السكان ويعطيهم شعور مشترك بالانتماء لبلد واحد. لكن بالنسبة للإيطاليين طبعا مش دي مسؤوليتهم في أنه يعملوا هذه الأشياء بحيث أنه يكون عند الإيطاليين هذا الشعور المشترك. بالعكس هم ما كان عايزين يكون في شعور مشترك،
لأنه هذا الشعور المشترك سيولد مقاومة للسلطة بتاعتهم. فكانت واحدة من وسائلهم إنه الاثنين لا يتعلموا. يعني الحكومة الإيطالية أول مدرسة تفتحها في إريتريا كانت 1911 بعد 21 سنة حكومة من الحكومة الإيطالية. يعني كان في مدارس طبعا بتاعت الإرساليات ومدارس دينية، لكن أول مدرسة تتبناها وتفتحها في إيطاليا كانت ب 1911 في كرن. هذه المدرسة كانت تدرس باللغة العربية وبتدرس الإيطالية، بدأت هناك. فكانت السياسة مقصودة إنه ألا يعني يتعلموا الإلكترون. لو تعلموا طبعا حتكون في مقاومة لهذا الاحتلال. في سنة 41 أبغى أخبر ما في أي وقت توقفني يعني للترجمة. في سنة 41 نعرف طبعا هزمت إيطاليا، وبدت المسألة في إريتريا كأنه العملية نفسها، العملية بتاعت التعليم والعملية بتاعت تحول الناس عشان يكون عندهم يعني علاقات اقتصادية ومناطق عمل مشتركة، ويكون كل هذه العوامل اللي توحد الناس كأنها انقطعت. يعني كأنها انقطعت وما مشت بالشكل الطبيعي، توقفت 41. يعني لو لاحظنا مثلا شعوب أخرى وصلت الأمور إنه هذه الشعوب تصل لمستوى من الوعي ومن الوحدة بشكل ما وتقاوم هذا المستعمر، وتكون في نخبة، وهذه النخبة تقود الآخرين. وهذه المسألة بتاعت النضال المشترك طبعا تسرع بعملية التحول وتحويل السكان المنطقة المعينة إلى شعب واحد. فالانقطاع هذا بتاع سنة 41 وقف العملية بتاعت التحول اللي كانت حتى لو كانت بطيئة، توقف هذا التحول. ووضعوا الإريتريين دون أن تكتمل شروط الوحدة بتاعتهم ودون أن تكتمل الهوية الوطنية، وضعوا أمام مهمة أن يختاروا مصيرهم، أن يقرروا مصيرهم. ما هو المصير الذي يريدونه؟ هل يريدوا أن يعيشوا بشكل مشترك مع بعض؟ هل يريدوا ينضموا لإثيوبيا؟ هل يريدوا الدولة؟ يعني الخيارات اللي كانت مطروحة أمامهم. ده يعني كأنه انقطاع، وكأنه الناس لقت نفسها في وقت يعني أو في مرحلة هي مش مستعدة لها على الإطلاق. والدليل على ذلك احنا شفنا كيف الإريتريين خياراتهم كانت مختلفة ومتباينة بسبب إنه ما كان تطور وصل لمرحلة إنه يتكون شعب واحد عنده رؤية واحدة وعنده مصير أو مشاعر مشتركة. أجيب هنا أوكي، ولا نتوقف هنا تعتقد؟ أوكي. بمجمرታ يغني اللي ناي زغزا أكاتين كمون أبو ناصر تسفى قبر زبقت نجر حيزة مسيح كخون انت أرستي كمتي تجلسي من مسرات بوليتيكا وسلفي زبل أب إرترا قدمي بمخنيات مجزاتي قدمزي من مسرات نايز بوليتيكا وسلفاتون ناي حبار سمعيت أب مجزاتي أب زهلولو كيف الأرزي كاليوس لذي ناي حبار سمعيت أب زبخورلو وأب زي تحنصلو زي خونا نجراتيو بمجمرتا أتي سمعيت ناي حبار سمعيت كالوكا حدنتكا كم هزبي كترقاقس أمو نزك هنسو زخلو رقاحيتات وي نزك هنسو زخلو دقفت نجرات كم مالول كاللوم حدا تمهرتيو ركب سراح إذا كله انتدأ تماليو كتراخب سلتخل تراخب كاخاني ناي حبار سمعيتن ناي حبار دليتات كان زتقرارب يخون جن إزي أب جزيه مجزاتي أي نبرن أبو عفان نعم قاعد تتفرج. أوكي وصل غير ما يواصل. إزي كابتوم حزب إرتراخ إزي سلز بزي منبارو خا كله أبوك بوتون تفلاليون أمننا تكبابن بزي حدنت كرقاق صلو وينا حبار سمعيت كي هانصلون كرقاق صلون أبزي الكونتات ينبر نيرو لكعيو كم مجزاتي أي تصبني خا حدنتك ترقاق صلو كم هزبي
بايታ ክኸፍተልካ ኣይክእልን እዩ ምክንያቱ ቀፂሉ ዝመፅእ ኣብ ልዕሊኡ ናይ ምቁዋም ስራሓት ክካየድ ስለ ዝኽእል ስለዚ ከከም ዘለኻዮ ተፈላለኻ ኣብ ተራሓቕካን ክትነብር እዩ ንዕኡ ዝመርፅ ንሱ ከዓ እዩ ዝግበር ነይሩ ስለዚ እዚ ኩነታት እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ ኣብ 1911 እዩ እቲ ናይ መጀመርታ ትምህርቲ ወይ መኣዲ ትምህርቲ ኤርትራውያን ክረኽብሉ ዝኽኣሉ ኣብ ሃገሮም እዚ ከዓ ማለት ቅድሚኡ ገለ ናይ ቤተ ክህነት ይኹን ወይ እውን ናይ ሚስዮናውያን ኣብያተ ትምህርቲ ኣይነበረን ማለት ኣይኮነን ነይሩ እዩ ግን ኣብዚ ግዜ ማለት ጥልያን ኣትዩ ድሕሪ 21 ዓመት እዩ ትምህርቲ ክኸፍት ጀሚሩ እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ ድሕሪኡ እቲ ናይ 1941 ኩነታት ካልኣይ ውግእ ዓለም ጥልያን ተሳዒሩ ካብ ኤርትራ ድሕሪ ምውፅኡ ድማ እቲ ንእሽተይ ዝነበረ ርክባት ዝፍጠር ዝነበረ ቁጠባዊ ዝምድናታት ማለት ብስራሓት ከተማታት ዝነበረ እዚ እውን ጨሪሱ ስለተቋረፀ እቲ ህዝቢ ደጊሙ ኣብቲ በበይኑን ተተረሓቁን ዝነብረሉ ኩነታት ተፈጢሩ ስለዚ እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ እቲ ናይ ኩነታት ናይ ኣርባዓታት ወይ ድሕሪ እቲ ናይ ጥልያን ምውፅኡ ዝመፀ ንገዛእ ህዝቢ ኤርትራ መሰረታዊ ናይ ሓድነት ኣንፈት ኣብዘይ ኣረጋገፀሉ ወይ ነዚ ክገብር ዕድል ኣብዘይረኸበሉ እዩ እቲ ናይ ብሰልፊ ናይ ምቋም ምርጫታት ወይ መፅኡ ስለዚ ኣብ ሓያል ኩነታትን ገና ከዓ ፍልሊ ዝነበረሉን ተተረሓሒቁ ኣብ ዝነበረሉን ዝነበረ እዋን እዚ ናይ ሰልፍታት ምቅልቃል ከም ሓያል ብድሆን ሓያል ምርጫን ነይሩ ንህዝቢ ኤርትራ تفضل استاذ ياسين. نعم طيب يعني عندما نقول طبعا انه ما كان في اكتمال لهذه الوحده والمشاعر المشتركه هذا لا يعني طبعا لا يوجد شيء طب في تحول لكن هذا التحول لم يكن مكتمل كان في لحد ما طبقه حديثه او قوى حديثه تشكلت في اطار فتره الاستعمار الايطالي من بعض المتعلمين الموظفين بعض التجار كان في هذه النخبه موجودة. هذه النخبة هي اللي أسست جمعية حب الوطن محبر فقرها قراءة أسست سنة 41 أسسوها الناس اللي كانوا من نعتبرهم قوة حديثة الناس اللي ولدوا في الفترة بتاعت الاحتلال الإيطالي وجزء منهم موظفين وتجار لكن كلهم قوة حديثة القوة اللي أسست هذه الجمعية هي ما يمكن أن نعتبره القوى الحديثة أو النخبة من الناس اللي يا كانوا كلهم في أسمرة يا عندهم علاقة عمل بأسمرة وهذه الجمعية مع أنها ما أضافوا يعني جمعية حب الوطن ما في إضافة مثلا لاسم إريتريا لاسم الجمعية لكنها بتشكل تحول مهم في التاريخ الإريتري لأنها جمعت مسلمين ومسيحيين مع بعض طرحت القضايا والتحديات اللي بتواجههم هم يعني بعد هزيمة إيطاليا وكيف يمكن أن يواجهوا هذه التحديات. بالطبع هناك اختلاف طبعا في تاريخ تأسيس الجمعية البعض يذكر في مايو واحد جزء يذكر في ابريل جزء يذكر في 42 ده كله طبعا لانه ما في اي وثائق لهذه الجمعيه على الاطلاق ما في وثيقه باي لغه لهذه الجمعيه يعني ما في وثيقه محفوظه بحيث انه الناس تقول مثلا بالضبط تاسست 200 لكن غالبا هذه الجمعيه تاسست في مايو 41 غالبا هذا التاريخ لنا لانه مثلا في واحد زي احمد عمر قاضي كاتب في سنه 47 يقول تاسست في مايو 41. الملاحظات يعني انه ما في مثلا اسم اريتريا في الجمعيه. الملاحظه انه مع انه اغلبيه الناس اللي شاركوا طبعا
الأغلبية العظمى من أسمرة والأغلبية العظمى من مسيحيين، لكن حصل تقسيم مناصفة. يعني اللجنة اللي اختيرت من 12 6 مسلمين و6 مسيحيين. كان ممكن المسيحيين اللي بشكل أغلبية ياخذوا أغلبية، لكن ده وري يعني وعي مبكر بأنه الناس حتى لو ما حددت دار تعمل شو، دار تعيش مع بعض. يعني الناس خدت في الاعتبار انه يعني دار تسكن تعيش في هذا الكيان بشكل مشترك. لانه لو جينا راينا كثير من المناطق الاسلاميه ما عندها ممثلين. يعني شفنا المخافضات الزول الوحيد اللي كان فيه هو ابراهيم سلطان. فده يوري انه الناس اللي عملوا الجمعيه دي كان عندهم الوعي بانه او الرغبه بانه يحافظوا على وحدتهم في اطار هذا الكيان. الهدف من تاسيس الجمعيه ايضا في خلاف حوله، في من يشير انه هذه الجمعيه تاسست فقط من اجل تصفيه اثار الاستعمار الايطالي، معالجه الاثار دي. وهناك من يذكر انه هذه الجمعيه تاسست من اجل انه تطالب بالوحده مع اثيوبيا. والبعض طبعا يحاول يعطيها ايضا بعد وطني، انه هي يعني انه الروسيين يتوحدوا عشان يناضلوا مع بعض وكذا. لكن الاتجاه الغالب انه هذه الجمعيه لانه في ناس بعد ذلك اتضح انه هم مع استغلاليتها كانوا اعضاء فيها، انه هذه الجمعيه لم تتبنى اهداف سياسيه واضحه، يعني لم تتبنى الفكره بتاعت الوحده مع اثيوبيا. اوكي، اخينا نجيف. إذا خنبل كلنا جن مسرتاوي ناي حدنت نجر أي نبرن مالت أيكونن مغنياتو أبتي أبتي وانتي ولا كوا كم تزدلة ناي حبار سمعيت وي حدنت زرئي نجرات أي نبرن وكوان تبلنا جن تريشو أي نبرن مالت أيكونن كلنا خم نفلتو قلي حدش حيل زتفطروا له جزية ويني نيرو أبز جزية زي توما بتليان تولدو دحان زخونة نخحتن كم أون دحان زخونة مرددا أنس لزنبرم بزعبا مهناس نايزي هاجراو سمعيتن بزعبا مهناس نايتي حدنتن نعوز انفت من قصاصات كريو جميرو إذا ما أب شحن شعتميتن 40 حدن محبر تغرى هاجر مسريتهم زي محبر زي كمتي زخونه يكون سند نعوز بزعبا زي محبر زي سلازيلو أم مسراتو قال يوم 40 حدن قال يوم 40 كلتن زبلو ألو بزخونه جن اتي كل جزية نزارب له أبناء أبريل شحن شعتميتن 40 حدن كيكون أي ترفن بزوم زبلنا يوم إيرتراويان مبزحتهم مالت كاب كريستيان أسلامهم كوينهم نزي محبر زي أبو يممو زي محبر زي أب سمو إيرترا زبل نجر أي نركب محبر فقر حجر تراحي زبل كم أون زخانة يكون نصر ناي بوليتيكاوي حتى ويطلب عين برون تايد آنتي تليان قد يفوز خد كنوتاتنا بالعلي إتراويان زورد زنبرا نعو ناي محياش زحتت نيرو قالون زبلون له زي محبر زي متان إيرترا مس إثيوبيا حدنت كتقبر وعندنت كتقلب زمس محبر زبلون لهم قالهم كا إيرترا ني ناي إيرترا قداي كرئي زمس يبلو بزخونة جن نتصور بوليتيكاوي مسمر وانت زيلو زي نجرات زي كل جزء زربوا لي حدا كابتوم نايزوم نزي مسرتوتهم حدش حيلي أبوان تليان قرب من قحطة زنبرهم سبات في تكبرهم تداري ما نحد الناس تمتن نقح ويون حلاف النتاوي تكبراتي كايدونيرهم نسخة
እቲ ማሕበር ኣብ ኣስመራ ስለ ዝተመስረተ መብዛሕትኦም ኣብዚ ከባቢ ከዓ ክርስቲያን ዝቕመጡሉ ስለዚ እዮም ነይሮም ኣብቲ እዋን እቲ ግን ምስሊ ሓድነት ክብሉ መሪሕነት ናይዚ ማሕበር እዚ ብ12 ኣባላት ዝቆመ ኮይኑ 6 ካብ ክርስቲያን 6 ካብ እስላም ዝቆመ ነይሩ። እዚ ዝእንፍቶ ነገር እንተዳሃልዩ ብዓንተብኡ ንሓድነት ዝጠመተን ንምትእምማን ዝጠመተን ተግባራት ኣብ ኣእምሮኦም ሒዞም ይንቀሳቀሱ منبارهم يكرينا زخم. تفضل أستاذ ياسين. نعم شكرا. يعني لا أعتقد من المهم الإشارة لبعض الأسماء القيادية في هذه الجمعية. يعني هذه الجمعية قبل مسقل والده هو اللي كان رئيسه، وهو اللي لعب الدور الرئيسي في هذه الجمعية. كان عبد القادر كبير نائبه، وكان برهان أحمد الدين وحسن علي والحاج إمام موسى وولد آب طبعا، ولد آب ولد مريم. لكن قبل مسقل ولده رئيس الجمعية هو اللي نكتشف يعني نلاحظ هو اللي لعب الدور الأساسي في مسار هذه الجمعية لحد ما وصلت إنها تبقى موالية لإثيوبيا تماما. لأنه هذه الجمعية اللي بدت ما عندها علاقة بالسياسة أو المستقبل إريتريا، بدأت تكون عندها هذه الاتجاهات بالدفع بالدرجة الأولى من رئيس الكنيسة ماركوس الأب ماركوس، بدفع منه وبتأثير منه في قبر مسقل والده. ابتدت هذه الجمعية تتحول بالتدريج لموقف سياسي محدد تطالب بضم إريتريا إلى إثيوبيا، وصارت تلصق ملصقات في أسمر في الشوارع وبدت عندها أشكال من النشاطات السرية. وده دفع بالذات المسلمين ينسحبوا من هذه الجمعية. إبراهيم سلطان يقول انسحبنا سنة 43 من الجمعية، ويبدو أنه مع 43 فضلت فقط هذه الجمعية يعني الاتجاه اللي يطالب بالانضمام إلى إثيوبيا، وقامت بنشاطات سرية زي ما ذكرت. في نفس هذه الفترة يعني دي الفترة اللي إثيوبيا ابتدت ترسل مناديب من الإريتريين اللي بيحتلوا كانوا وظائف كبيرة في إثيوبيا، كانت بترسلهم حتى يأثروا على الوضع ويدفعوا الجمعية والإريتريين بشكل عام في اتجاه الانضمام إلى إثيوبيا. بدأ هذا التحول. في نفس الوقت إثيوبيا أيضا دفعت الإريتريين، كان في أعداد كبيرة من الإريتريين يعيشوا في إثيوبيا، يقدر عددهم ب100,000 في الأربعينات، 100,000 إريتري. جزء كبير منهم مشى بعد ما إيطاليا سنة 36 احتلت إثيوبيا، وجزء كبير عمل في وظائف إدارية وفي مجالات مختلفة. هذول إثيوبيا شافت إنه تستفيد منهم وتدفعهم في إنه ينظموا نفسهم. وفعلا سنة 44 شكلوا جمعية سموها جمعية حماسين إثيوبيا، لأنه الإثيوبيين في الوقت ده أصلا ما كانوا يعترفوا بإريتريا، يعني في كيان اسمه إريتريا، يعني التغيير اللي عملوه الإيطاليين ده ما بيعترفوا به، وكان كل المناطق دي يطلق عليها اسم حماسين. لاحقا طبعا يتغير اسم هذه الجمعية وبقت جمعية وحدة إريتريا. هذه الجمعية أيضا لعبت دور قوي في تقوية اتجاه الانضمام، لأنه كانت تجمع فلوس وكانت يعني عندها صحيفة بتوزع في إريتريا، فدفعت في اتجاه تقوية الاتجاه بتاع الانضمام في إطار هذه الجمعية. كفاية هنا ولا أيوة نعم استمر؟ لا هنا أتوقف تقريبا. ኣብቲ መጀመርታ ናይዚ ናይ ማሕበር ፍቅሪ ሃገር መራሒ ዝነበሩ ኣቶ ገብረ መስቀል ወልድዮም ነይሮም። ስጋብቲ ናይ መወዳእታ ናብ ኢትዮጵያ ገፁ ዘዘንብል እቲ ማሕበር እውን ኣብኡ ነይሮም። ግን ካልኦት ብዙሓት ከም በዓል ብርሃኑ ኣሕመድዲን
ወልደ ማርያምን ካልኦትን ኣብዚ ማሕበር እዚ ነይሮም ንጹር ፖለቲካዊ መስመር ኣይነበረን። ብድሕሪኡ ግን ኣባ ማርቆስን ከምኡ እውን ገረ መስቀል ወልዱን ናብቲ ሸነኽ ናይ ኢትዮጵያ ወይ ሓድነት ምስ ኢትዮጵያ ናብ ዝብል ሸነኻት ክዛዙ ጀሚሩ። እዚ ምስ ተራእየ እስላም ካብቲ ማሕበር እናሰሓቡ ኸይሮም ሼክ እብራሂም ሱልጣን ኣብ 1943 ኢና ስዒድና ይብል። እዚ ማሕበር ከምዚ ኢሉ እንከሎ ምስጢራዊ ምንቅስቃሳት እናተኻየደ ከምኡ እውን ኣብ ኣስመራ ብዙሕ ዝዝርጋሕ ፅሑፋትን ኣብ መንደቕ ዝልጠፍ ፅሑፋትን ኤርትራ ምስ ኢትዮጵያ ወይ ንኣንድነት ዘመልክት ፅሑፋትን ክዝርጋሕ ጀሚሩ። እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ ኤርትራውያን ኣብ ድሕሪ ኣብ እዋን ጥልያን ቁፅሮም ብዙሕ ዝኾነ ቁፅሪ ዘለዎም ኤርትራውያን ኣብቲ ሲቪላዊ ስራሓት ናይ ኢትዮጵያ ዝሰርሑ ብዙሓት ነይሮም። እዚኣቶም እውን ነዚ ናይ ማሕበር ፍቅሪ ሃገር ድሒሩ ናብ ኢትዮጵያ ገፁ ዝዘዙ ዝነበረ ፖለቲካዊ ምንቅስቃስ ተለዊጡ ምስጢራዊ ምንቅስቃሳት እውን ዝነበሮ ኣብዚ ሸነኽ እዚ ንክደፍኡ ከተባብዕን ክሰርዕን ጀሚሩ። ብድሕሪኡ ነዚ ክገብር ዝኽእል ኢትዮጵያውያን ኤርትራ ዝብል ስም ወይ ብኤርትራ ክዛረቡን ይደልዩ ስለዘይነበሩን ይዛረቡ ስለዘይነበሩ እቲ ማሕበር ኣብ ኢትዮጵያ ዘቐምዎ ማሕበር ሓማሴን ኤርትራ ኢሎም ኣቂሞም እሞ ከይዱ እዚ ማሕበር እዚ ናብ ማሕበር አንድነት ተለዊጡ። ስለዚ ኣብ ምሕያል አንድነት እቲ ዓብይ ተራ እተፃወተ እቲ ኣብ ብኢትዮጵያ ዝቆመ ካብቶም ኤርትራውያን ብምክንያት ስራሕን ብካልእ ተፈላለዩ ምክንያትን ኣብ ኢትዮጵያ ብዝነበሩ ከምዚ ኢሉ እቲ ናይ አንድነት ስራሓት ምስጢራዊ ይኹን ወይ ቅሉዕ ስራሓቶም ይኹን እናሓየለ መፅኡ። يمكن لازم نشير هنا. نعم. لورانسو تأزز ده يعني يمكن لعب دور انه كان وزير خارجية اثيوبيا. لورانسو تأزز هو اريتري، هيلي سلاسي رسل اوروبا وتعلم وكذا وصار وزير خارجية اثيوبيا ولعب دور كبير يعني في فترة الاحتلال الايطالي. حتى هو اللي كتب النداء اللي وجه لعصبة الأمم اللي كتبه هو لهيلي سلاسي، وكان عنده دور كبير وكان بيزور إريتريا هو وآخرين يعني كانوا مؤثرين وكان عندهم وظائف كبيرة في اثيوبيا. بالضبط التاريخ يعني ما نقول مثلا الوقت كده، لكن في 43 حصل التغيير كليا، تغيير كليا، سيطروا هذا الاتجاه مع اثيوبيا. وزي ما قلنا انه الاثيوبيين ما كانوا يعترفوا باسم اريتريا نفسه قبل ما صغر والده يعني حد 46 هو رئيس الجمعيه، يعني في مذكره لوزراء الخارجيه في الدول الاربعه بيتكلم عن اريتريا، يقول ان احنا سكان شمال اثيوبيا، المنطقه التي تعرف لدى اثيوبيا لدى ايطاليا باسم اريتريا، ان احنا سكان شمال اثيوبيا وهي المنطقه التي تعرف لدى الايطاليين باسم اريتريا. ده في 46 فاكتمل هذا التحول وبقى في حاله يعني بتاعت انقسام واضحه للإريتريين، لانه في نفس الفتره دي كثير من الإريتريين مثلا في كلوغوزاي زعماء اغلبيه مسيحيين لكن في مسلمين، ارسلوا برقيه للدول الاربعه، الوزراء الدول الاربعه الكبرى يطالبوا باستقلال اريتريا. المسلمين في اسمره ارسلوا برقيه، المسيحي الوحيد معهم كان ولد اب وقع معهم في مذكره ايضا، هذا في اخر 45. وبالمقابل جمعيه حب الوطن ارسلوا برقيات يطالبوا بضم اريتريا. في هذه الاجواء يعني بتاعت الانقسام جاءت الحادثه بتاعت
السودانيين ذات الجيش السوداني، واللي حصلت فيها مذبحة في أسمرة في آخر أغسطس 28 أعتقد أغسطس، وماتوا فيها أكثر من 40 إريتري. وخلق شعور بين الإريتريين إنه بريطانيا ما قاعد تحميهم، وبقت فيه دعوات لأنه الناس لاجئ تخلي خلافاتها وتلتقي وتقيف موقف مشترك. وفي نفس الوقت طبعا اثيوبيا وقفت بشده ضد ما حصل للإريتريين، وتعاطفت مع الإريتريين الضحايا وقدمت تعويضات ماليه وكذا وكذا. فتولد من هذه الاجواء دعوه للمؤتمر بتاع بيت قرقيس. اخليك هنا ولا واصل؟ ايوه نعم. كويس. ኣብዚ እቲ ካብቶም ዓብይ ግደ ዝተፃወቱ ሌሮንሶ ተዕዛዝ ነይሮም ናይ ስጋብ ናይ ወፃኢ ጉዳይ ቤት ፅሕፈት እዮም ነይሮም። ዓብይ ግደ ተፃዊቶም ኣብቲ ናብ ሓድነት ምስ ኢትዮጵያ ናብ ናይ ምድፋእ እቲ ከምኡ እውን ካልኦት ምስኦም ብዙሓት ካልኦት ዓበይቲ ዓቢ ቦታ ዝነበሮም ተራ ነይርዎም። ኣብዚ ብ1943 እዚ ምስ ኢትዮጵያ ዝብል ሸነኽ እናሓየለን እናጎልበተን መፅኡ ኣቶ ገብረመስቀል ወልዲ ስጋብ 1946 ሓላፊ ናይዚ ማሕበር ኮይኖም ኣብቲ እዋን እቲ ዋላ እቲ ምስ ናይ ሕቡራት መንግስታት ወይ ናይ ሓያላን መንግስታት ኣብ ዝፀሓፍሉ ኣብ ዝነበሩ እዋን ገዛእ ርሱ ኣብ ክንዲ ኤርትራ ካብ ምዝራብ ተቐማጦ ሰሜን ኢትዮጵያ ኢሎም ነፍሶም ይገልጹ ነይሮም። ምስ እዚ እቲ ፍልሊ እናዓመቐ ኮይዱ እተን ናብቶም ኣርባዕተ ሓያላን ወይ ዓበይቲ መንግስታት ዝፅሓፍ ዝነበረ ፅሑፋት ድማ በብወገንታ ኮይኑ ብወገን እቲ በቶም እስላም ዝፅሓፍ ዝነበረ ንናፅነት ናይ ኤርትራ ዝሓትት ምስኦም እውን ሓቢሩ ካብቶም ምስኦም ዝፅሕፍ ዝነበረ ኣቶ ወልደኣብ ወልደ ማርያም ነይሮም። እዚ ኩነታት ከምዚ ኢሉ እናኸደ እንከሎ እቲ ኣብ ኣስመራ ዝተረኽበ ናይ ሱዳናውያን ኣብ ልዕሊ ገለ ተቐማጦ ኣስመራ ክርስትያናውያን ዝወሰድዎ ብዙሕ ዝበለ ሰብ ሂወቱ ስለ ዝሰኣነ ኣብዚ ኩነታት እዚ እቲ ህዝቢ ወይ እቶም ብጉዳይ ህዝቦም ዝግደሱ ዝነበሩ ኤርትራውያን እንግሊዝ ንዓና ይከላኸለልና ስለዘየሎ ስለዚ ናብ ሓድነትና ወይ ጉዳዩና ኣብ ኢድና ክንሕዝን ክንንቀሳቀስን ክንፍትን ኣለና ዝብል ሓሳብ እውን እናተቐልቀለ መፂኡ ነዚ ሓሳብ ዝተኸትልዎ ድማ እቲ ናይ ቤት ገርግሽ ናይ 1946 ዋዕላ تغييره. في أسباب عقد المؤتمر بيت قرقيس يعني إنه البعض يبرر إنه هذا كان من أجل ضمان عدم تقسيم إريتريا، إنه الفكرة بتاعت المؤتمر نبعت من إنه حتى لا يتم تقسيم إريتريا. لكن طبعا واحد زي تريفاكسس اللي هو كان إداري كبير وباحث وعنده كتابات كثيرة حول إريتريا ووثائق كثيرة، بيقولوا إنه السبب طبعا هو الحادثة دي بتاعت يوم 28 أغسطس، وإنه المسيحيين بيقول المسيحيين الإريتريين شعروا بإنه بريطانيا ما حمتهم، لأنه اليوم ده حصل قتل كثير. وبيقولوا انه الاتجاهين انه يقصد ايه؟ الاتجاهين الإريتريين هذاك الوقت كاتجاه، واتجاه بتاع جمعية حب الوطن اللي كان يدعو في الوقت ده بشكل كامل للانضمام الى اثيوبيا، اتفقوا على شيء معين، انه يكون في شكل من اشكال العلاقة مع اثيوبيا، وانه فكرة نبعت من ولد اب وقبروا مسقل ولده مع بعض، وعدوا مقترح من 12 نقطة يقوم على فكرة إيه؟ إنه تكون في وحدة بين إريتريا وإثيوبيا، لكن إريتريا
تتمتع فيها بالحكم الذاتي ويكون عندها كل الحقوق الديمقراطية بما ذلك اللغة، حرية الصحافة وهذه الأجندة اللي طرحوها الاثنين نوقشت وأقرت في اجتماع يوم 16 نوفمبر 46. الأجندة التي ساقها وعدها والدآب وقبر مسقل والده، واللي هي تقوم على أنه تكون في شكل من أشكال الوحدة بين إريتريا وإثيوبيا، لكن في نفس الوقت يعترف لإريتريا بالحقوق بتاعتها من ذلك اللغة وحقوق الديمقراطية وحقها في إقامة أحزاب سياسية، اللي لو شفنا حاجة قريبة من القصة بتاعت بعدين ما حصل الاتحاد الفدرالي. هي دي الفكرة كانت بتاعت عقد مؤتمر بيت قرقيس. اوكي. بدحرزي ناي بيت قرقش أخيبا ويبعلا بيت قرقش مخنيات نيرو تقدام حدك عبت عبيت مخنياتاتو دما وحسن إرثرا كن خيط تم أقل من موحاسي نيرو اتي اب عسران شمونتي زترخبي اب ناي كريستياناويان ممات بتوم ناي سوداناويان وتادرات ابزيتهم إرثراويان إنجليز كم تزقبان إرثراويان مكل خالي قبرو يلون كاب زبل تبقيسهم سلازي بسممع قبره هوت قبر مسكر ولدن ولد ولد مارياون زلوهم إرترا حدا ملكع زمدنا مس إثيوبيا خنقبر علونا زبل مسيو زيد ما عسرت كلت نطبي زحازة سممع مسيو مالتي تي إرترا مس إثيوبيا حدا خدكون جنكا نفسها زخالت من محدار كي هلوا ناي قانقوا ديمقراطياو مسلاتن كان انزع مسلو زي اتوم كا وحسات كخونو ازي سممع زي اب 16 ورحي 11 1946 بزي كلتيهم شنخات بمتعبار اتي مالت اتي إرتراويان زبل زنبرن والناس الناس زبل زنبرن اتي عندنا مس إثيوبيا زبل زنبرن اتي كلتاتنا إنجليز إني هو نان مدحن تقبرون كل خالي يلن كاب زبل أبزي عسرت كلتين نقطات زحازة كاب كندو استايو تحدنتن نفس ريجنال اوتونومي وي ريجنال محدار ريجنال اوتونومي زحازه خوينو من ناي قانقان ناي ديمقراطياو مسلاتن كالن مسلات وين زو حسي عدنت كخون ابس من معبسيهم. نعم، يوم 24 نوفمبر يوم الاجتماع الكبير لإقرار هذه أو مناقشة هذه المقترحات الورقة المقدمة، حضر كثير من الناس اللي ما كانوا حاضرين، يعني السياسيين اللي ما كانوا حاضرين حضروا دعوا للاجتماع العام، ما حضروا الاجتماع التحضيري، من بينهم إبراهيم سلطان. إبراهيم سلطان بيقول إنه هو جابوه كان في التسعينات، جابته الشرطة عشان يشارك، يعني البريطانيين يعني كانوا حريصين إنه يشارك وجابوه عن طريق الشرطة. الفكرة اللي طرحت يعني من قبل والدآب وقبر مسقل واللي وافق عليها كان الاجتماع التحضيري، رفضت في هذا الاجتماع، رفضت من قبل دعاة الانضمام، يعني شافوا هذا الطرح يعني وحدة مشروطة وهم عاوزين وحدة غير مشروطة مع السعودية. اثنين، إبراهيم سلطان والمجموعة اللي معه أيضا رافضين حتى الوحدة المشروطة، لأنه بيفتكروا إنه هذه يعني في كلام ينسب لإبراهيم سلطان يقول إنه المسيحيين باعوا إريتريا للذئب، يقصد لإثيوبيا، وانسحب من الاجتماع وانسحبوا وراه بقية المسلمين اللي كانوا في الاجتماع. يعاد هنا الفشل، بعض يعيد فشل هذا اللقاء بتاع يوم 24 لحضور نقا هيلي سلاسي. نقا هيلي سلاسي، العقيد نقا هيلي سلاسي هو طبعا الممثل بتاع الامبراطور في إريتريا، هو جاء في مارس 46، ومما جاء صار يلعب دور غير عادي، عنده إمكانيات مالية ضخمة، عنده يعني
قدرة على التأثير، عنده استخبارات كذا، فكان مؤثر. لما جاء وعرف هذه النتيجة بتاعت الاجتماع، تبنى دعوة لاجتماع قبل يوم هذا الاجتماع، يعني يوم 23، وقرروا فيه يرفضوا هذا المقترح اللي تم تقديمه وتم الاتفاق عليه يوم 16. وقاموا بإغالة قبر مسغل ولده من منصبه، وكلفوا تدلى بايرو انه هو يكون المتحدث باسمهم في الاجتماع اليوم الثاني. فصار المؤتمر بتاع بيت قرقيس مرفوض من الدعاة الاستقلال الإريتريا ودعاة الانضمام. عشان كده هذا الاجتماع طبعا فشل، غير الملاسنات الجرت فشل، لأنه الاتجاهين الأساسيين زي اللي كانوا ما ممثلين بشكل حقيقي في الفترة بتاعت التحضير، وعندما جو وشاركوا أفشلوا هذا الاجتماع. ومن هناك طبعا حتبدأ مرحلة جديدة في الحياة السياسية الإريترية من فشل هذا الاجتماع. اوكي. اب شحن شعة تميت اب 24 حدا نوفمبر 10 حدا اب نوفمبر 46 نتن زبصحون 10 كلتنت بتاعت نمزتاي بزح حزب تأكيبو كدم حجي اب تأخيبا بتقدميو زنبر أخيبا زي مسيت اب كله تأكيبو مسيو على إبراهيم سلطان، شيخ إبراهيم سلطان من تخونو اب تسنة يوم نيروم ببوليس تليان كساتفو يدريوهم ስለዝነበሩ ብፖሊስ መሲኦም ናብቲ ቦታቲ ኣብ ተኣኼባ ነቲ 12 ነጥቢ ንምዝታይ ኣብ ዝተጀመረሉ እቲ ሓድነት ብውዕል ዝብል ነይሩ፣ እቲ ሓድነት ብዘይውዕል ዝብል ነይሩ ማለት እዩ። እቲ ሓድነት ብውዕል ዝብል ዝነበረ በቶም ንናጽነት ዝብሉ ዝነበሩ ተነጺጉ፣ እቲ ካልኣይ እውን በእቶም አንድነት ዝብሉ ዝነበሩ እውን ንሓድነት ምስ ኢትዮጵያ ብውዕል ኣይንኣትዎን ኢና ብዘይውዕል እዩ ክኸውን ዘሎ ተባሂሉ ኣብዚ ምስሓብ ስለ ዝተረኽበ ካብዚ ኣኼባ እዚ እብራሂም ሱልጣን አንስሒቦም ምስኦም እውን ብዙሓት ሰባት ካብቲ ኣኼባ አንስሒቦም። ስለዚ እቲ 12 ነጥብታት ብክልቲኡ ሸነኻት ተመጺጉ እቲ ብውዕል ዝደልን እቲ ብውዕል ዘይደልን ንክልቲኡ ነጺግዎ ማለት እዩ። ኣብዚ ቅድሚዚ ኣኼባ እዚ ነቲ ጉዳይ ንክከታተልን ነቲ ጉዳይ ናብ ናይ ኢትዮጵያ ረብሓ ንክልውጦን ምስ ብዙሕ ገንዘብን ካልእ ብዙሕ መሳርሒታቱን ሒዙ ዝመፀ ነጋ ሃይለ ስላሴ ብማርች 1946 መፅኡ ቅድሚ እቲ ኣኼባ ኣካይዱ ነቶም ቅድሚኡ ዝነበሩ መራሒ ኣቶ ቅድሚ እቲ ኣኼባ ማለት እዩ ናይ ኖቨምበር 46 ኣኼባ 1974 ንገብረ መስቀል ወልዱ እቶም ነቲ ምስቲ 12 ነጥቢ ደው ኢሎም ዝነበሩ ንዕኦም ካብ ስልጣኖም ኣልጊስካ ኣብ ቦትኦም ኣቶ ተድላ ባይሩ ናይ ኢትዮጵያ ናይ አንድነት ተፀዋዒ ወይ ተዛራቢ ክኾኑ ኣብቲ ኣኼባ ተኣትዩ። ብድሕሪ እዚ እቲ ኣኼባ ብዘይ ገለ ፍረ ፋሕፋሕ ኢሉ፣ ምክንያቱ ከምቲ ዝተገልፀ ዋላ እውን እቶም ኣብ ምድላው ዘይነበሩ ከም በዓል እብራሂም ሱልጣን እዚ ንኤርትራ ናብ ኢትዮጵያ ምሻጥ ኢሎም ነቲ ብውዕል ዝብል ክሰፅግዎም ከለዉ እቶም ናይ አንድነት እውን ምስ ኢትዮጵያ ብውዕል እናኣትወሉ ምክንያት የብልና ብዘይውዕል እዩ ዝብል ተፈጢሩ ማለት እዩ። ካብዚ ንንዮ እምበኣር እቲ ኩነታት ናብ ካልእ ዝማዕበለ ደረጅኡ ከይዱ ማለት الاجتماع ده لو كان نجح، يعني مثلا احيانا نحب ننظر لبعض الاحداث في التاريخ الاريتري بطريقه يعني تبدو شويه يعني قريبه. هذا المؤتمر لو كان نجح كان حيحصل يعني وقف الحركه السياسيه في تطورها هناك، كان حتتوقف هناك، وكانت الوحده
مع اثيوبيا تكون قامت بشكل رضائي، ما بقرار دولي وبموافقه الاريتريين. يعني حتى الشرعيه بعدين كان لقيناها نتيجه لنضال النضال اللي استمر ده ما كان حتكون موجوده. الاريتريين هم اختاروا دون تدخل من اي جهه. الارث ده اللي اخذتوه الرؤيه دي بتاعت قبل مسقل ولده وولد اب ما انتهت. لاحقا تبنوها من الناس اللي كانوا حاضرين المشاركين. محمد عمر قاضي اللي هو أسس لاحقا حزب الرابطة الإسلامية المستقلة في مصوع تبنى نفس الفكرة بتاعت الوحدة المشروطة. وفي سنة 50 أيضا يعني انقسم من الحزب التقدم الليبرالي أبرهة تسمى وسيوم معشو، وشكلوا الحزب الليبرالي الوحدوي بنفس الفكرة بتاعت إقامة وحدة مشروطة مع اثيوبيا. محمد عمر قاضي طبعا بشروطه انه المسلمين واللغه العربيه، وهنا طبعا ايضا خدتين شروط اللي المسك بتاعت اللغه التجريبيه والديمقراطيه وكذا. فده ده الارث. يعني الارث كان بتاع مؤتمر بيت قرقيس ما انتهى سائنا ما في لاحقا اتبلورت منه اتجاهات سياسيه تتمثل في الاتجاهين ديل. እዚ ዋዕላ እዚ ዋዕላ ቤት ገርግሽ ተዓዊቱ ነይሩ እንተዝኸውን እቲ ሓድነት ምስ ኢትዮጵያ ዝብል ብድልየት ናይ ኤርትራውያን ምኾነ ነይሩ። ስለዚ ብምጥፋእን ብተፅዕኖን ናይ ሕቡራት ሃገራት ኣይምኾነን ነይሩ። እቲ ንሕና እውን ነቲ ዝተረኽበ ብድሕሪኡ ዝተረኽበ ነገር ኣብቲ ናይ ድሌት ዝተመርኮሰ ዝኾን እቲ መልክዑ ካልእ ምኾነ ነይሩ። ግን ከዓ ዋዕላ ቤት ገርግሽ ብነፀግቲ ብውዕል ናይ ምስ ኢትዮጵያ ሓድነት ምግባርን ኤርትራ ነፃ ምዃንን ብምፍልላዮም ኣብኡ ኣየብቅዐን። እቲ ነገር ቀፂሉ እዩ ብካልኦትን ብካልእ መንገድን ቀፂሉ። ንሱ ከዓ በቲ ሓደ ወገን በቲ ናይ እስላም ክንሪኦም ከለና መሐመድ ዑመር ጋዲ ራብጣ እስላሚያ ናይ ምብራቃዊ ፀይሕ ባሕሪ ዝነበረ ሓድነት ብውዕል ዝብል ብናቱ ውዕል ክድግፎም ከሎ እንደገና እውን ካብቶም ናይ ሊበራል ፓርቲ ወዶም ንኣቶ ኣብርሃ ተሰማ ኣስበሮም ኣብርሃ ተሰማን ስዩም ማዓሾን ድማ ብውዕል እቲ ሓድነት ደጊፎሞ ማለት እዩ። ስለዚ ኣየቋረፀን እቲ ብውዕል ብነናቶም ውዕል ኣቐሚጦም ብወገን መሐመድ ዑመር ጋዲ ከም ቋንቋ ዓረብ ዝኣመሰሉ እዚታት ኣብ ግምት ኣትዩ እቲ ሓድነት ዝመስል ውዕል ክህልዎም ከሎ እቶም ካልኦት እውን ቋንቋ ትግርኛ ባህሊ ናይ ትግርኛ ዝብል እውን በቲ ብኣቶ ኣብርሃ ተሰማን ኣቶ ስዩም ማዓሾን ዝተደገፈ ናይ ውዕል ሓድነት። ስለዚ ከምዚ ኢሉ እቲ ናይ ቤት ገርግሽ ዋዕላ ኣየብቅዐን ይቅፅል ነይሩ። نعم شكرا. طيب زي ما الجمعية حب الوطن يعني ذكرنا انه سيطر عليها اتجاه الداعي للانضمام، والسلطة مع انه كانت مقسمة يعني إدارة 6 مسلمين و6 مسيحيين، وحتى وسط المسيحيين هناك على الأقل في ولد آب يعني كان ممكن يشكلوا أغلبية، لكن الإدارة كانت كلها في يد قبل مسقل ولده. وقبل مسقل ولده لفترة ما بقى تحت تأثير الأب ماركوس، وأخذ الجمعية في هذا الاتجاه، باتجاه إنه تتبنى الفكرة بتاعت الانضمام. لما وافقت أو بريطانيا يعني سنة 1945 في سبتمبر، لما اتخذ قرار يعني بأنه سيسمح للمستعمرات الإيطالية بالشعوب تقرر مصيرها وكذا، بريطانيا في أكتوبر 46 سمحت للإيطاليين يشكلوا أحزاب فقط من أجل إنه يعبروا عن رأيهم، يوروا دايرين شنو حول مصير بلدهم. هنا اوريدي كان
دعاة الانضمام عندهم حزب. يعني الجمعية already كانت بتشتغل لهذا الهدف، كانوا هم الوحيدين المنظمين، عندهم إمكانيات مادية، عندهم عمل إعلامي، كان يعني ما عندهم بتاعتهم هم، لكن في تصدر من اثيوبيا، فكانوا هم الأكثر استعدادا من الآخرين في إنه هم يشكلوا الحزب بتاعهم. هم بيدعوا طبعا إنه حزبهم تأسس في ابريل 41 باعتبار إنه بيدعوا إنه جمعية حب الوطن أصلا مما تأسست من أجل إنه تدعو للوحدة مع اثيوبيا. لكن رسميا هذا الحزب تأسس قد يكون في 5 ديسمبر كما يذكر، أو ممكن نعتبر يعني 24 نوفمبر ده تاريخ تأسيس، واليوم اللي قبله نعتبره تاريخ تأسيس الحزب. أما رسميا طبعا هو تأسس بعد أن قد تقدم بطلب للتسجيل عند البريطانيين. حتى البريطانيين ما بيعتبروا إنه الحزب بيتأسس، يعني زي ما يذكر بعض الإريتريين يذكر في مارس 47، والبعض يذكر في لا، يعتبروه تأسس سنة 41. حتى البريطانيين في وثائقهم بيعتبروا هذا الحزب تأسس سنة 41. لكن إذا أقرينا بتأسس 41 معناته إحنا قاعدين نقول الناس اللي شاركوا جمعية حب الوطن كلهم كانوا معاه ضم لإثيوبيا. عشان كذا أعتقد أن هذا الحزب تأسس في منتصف الأربعينات، وهو أول حزب سياسي إريتري. هو أول حزب سياسي إريتري، واسمه الرسمي كان جمعية حب الوطن إريتريا مع إثيوبيا موحدة. الاسم طويل، يعني اسمه جمعية حب الوطن إريتريا مع إثيوبيا موحدة. تأسيس الحزب يعني طبعا أسس في أسمرة، والناس اللي شاركوا في التأسيس يختلفوا من الناس اللي شاركوا في تأسيس جمعية حب الوطن. هنا جات الأرستقراطية بالذات، أرستقراطية حماسين. يعني لو جينا شفنا هنا في تأسيس الحزب هذه الأرستقراطية، لما تيجي تشوف واحد زي بيانة براخي ابن راس براخي بخيت، هذه الأسرة كان عندها نفوذ غير عادي في حماسين. من 15 مركز في حماسين 9 مراكز كانوا يديروها ابناء هذا الرجل، ابناء راس براخي بخيت. فكان عندهم نفوذ قوي في حماسين، وحماسين هي المعقل الرئيسي للحزب بتاع الانضمام. القوة الثانية اللي شاركت هو الناس المتعلمة اللي في أسمرة. كثير من الناس المتعلمين اللي نالوا تعليم حديث كان دافعهم طبعا إنه هم يستطيعوا من خلال ضم إريتريا إلى اثيوبيا أن ينالوا الوظائف التي يعمل فيها الإيطاليون. فصاروا مع هذه المجموعة، والطرف الثالث كان هو الكنيسة. هذه الثلاث قوى هي القوة الرئيسية في تأسيس. طبعا انضمت أنواع ثانية، يعني حتى لو جينا شفنا من سرايا مثلا زي راس كداني مريم قبر مسقل، اللي هو كان الوقت ذاك هو الرأس الوحيد في إريتريا اللي راس من زمن الإيطاليين، يعني من زمن الإيطاليين، مع أنه كان كبير في السن، لكن اختير في هذا الاجتماع كرئيس فخري للحزب باسمه الجديد. واختير بيانة براخي رئيس الحزب، وصالح كيكيا نائب للرئيس. أواصل ولا؟ محبر فخر هاجر دحرتي علت زبلنا علت تي ناي عندنت شنخ ندا تقصاصر خيدو عبد مجمرتون وشدشت كاب كريستيان شدشت كاب اسلام ينبرنبر تي عبي تسعنو وعبي تراز نبرم اتو قبر مسكل ولدو بتسعنو ناي ابا ماركوس نا بحدنت مدقاف سلززو كمزيليو كي سيد صنيحو
بدحر زي عب 1946 منجستي محدار بريطانيا عدل سلفتات نمقامن إرتراويان دليتاتهم وحسابهم ناي مجلس عدل هيبو عندنا قديمو زت مسرت سلفي ينيرو قال اب ابريل 1940 حدا إينا تمسريتنا يبلو قال وين اب ديسمبر 1940 حدا اتي حقنيا علت جن كابتي فقاد سلفتات ناي مقام فقاد تواهبو كابتي فقاد زفاتتلو ايو كي خون السخاب 40 حدا 24 10 حدا 40 شدشتن وي ابيلكاي خون ازي 40 حدا تمسريتنا زبهال جن ازي كومو انت دعهم ولا انجليزاويان منكم يبليهم اتهم كلهم نمحبر فقره هاجر زقومو شدشته خابتي شدشته كاب اسلام شدشته كاب كريستيان زبلنا كلاتهم ابالات عندنت نيروم مالتيو بدحرز جن سلازي اذا نجر زي تخكل ايكون بدحرز جن سموم وين توساخي حركات تحوسوه تسموم قويمو مالتيو كمسلفي محضر فقره هاجر حدنت إرترا مس إثيوبيا حنتي إثيوبيا زبل نوحي تسم إذا سم زي تواهبهم أب مصرات ناي محبر فقره هاجر حدنت إرترا مس إثيوبيا حنتي إثيوبيا زبل بزح شنخات إيو تمسريتو بحدا وجن أب حماسين عند رأس بين براخي انتداو سيدنا عبي نايتهم جزائي دربي يوم نيرون زي كا بين براخي كابتن عسرت حب مش تورداتات ناي حماسين تشعت توردا بدقوم زم حدرا عن نيرون لذي زيوم حدا كابتن مصر كالوت ما اتوم مهورا ابس مراز نبرو زي اتوم وين اتي نايت اليان زنبره ناي سراحات ناي ابيات صحبه سراحات كالئن تمرت قسيمهم سلوز نبرو نعونا بمقمات اتي ناي إرترا مس إثيوبيا ناي حدا ناي مخان دقيفهم مو كالئ مزياتهم توساخي تي ناي بيت كهنت من قصاص ناي بعلى با ماركوس نير سلازي ازوم ثلاث حالات ازياتهم يوم نتي مقام نايتي سلفي بثلاث سنخات تدرجخو كيقوم زخاله وحيلي رخيبو قوم زخاله ابتي مجمرتات براس بين براخي كم ناي كبري بريسيدنت نايتي نايت محبر كونون كله شيخ صالح كيكياون مكتل بريسيدنت كم زيلو اتي محبر كونون. نعم للتأكيد على مسألة الدورة الأرستقراطية مثلا بتاعت حماسين كان عندنا مثلا زي حرقو تباي عندنا قريبه لراس ولد ميكائيل في ولد راس ولد ميكائيل برضه كان في الحزب فكانوا ديل كلهم يتضرروا من السياسة بالذات البريطانية انتزعوا منهم أراضي انتزعوا منهم مواقع كانت بتاعتهم إدارية أدوها لناس ثانيين فكان عندهم دوافع في إنه هم يتبنوا الموضوع بتاع الوحدة مع اثيوبيا. القيادة يعني الناس لما تتكلم طبعا تركيز كان في حماسين كان في مسلمين طبعا كان في مسلمين في هذا الحزب والغريبة لما جات شكلوا لجنة مركزية اللجنة المركزية طبعا ما كانت منتخبة تم تعيينها هي من 42 20 مسيحي و22 مسلم 20 مسيحي في اللجنة المركزية دي بتاعت الحزب بتاع الانضمام وكان فيها 22 مسلم لكن طبعا ده بالتعيين. ومن الاشياء الطريفه طبعا انه ابراهيم سلطان اللي هو بقى سكرتير الرابطه كان اسمه من ضمن اعضاء اللجنه من 22 مسلم اللي تم اختيارهم مما يوريك انه الاسماء فعلا الناس اللي بتشك انه الاسماء دي جات من اثيوبيا يعني الناس ما بتكون متابعه لانه الفتره بتاع تاسيس الرابطه الاسلاميه والحزب بتاع عندنا فتره متقاربه كم يوم بس
فجاء اسم ابراهيم سلطان من ضمن اعضاء اللجنه المركزيه. السلطه كانت لا ما في يد المركزيه، والسلطه كانت في يد بيان براخي، وفي يد تل بايرو، وفي يد القوس ماركوس اللي هو كان بيلعب. وطبعا دول كلهم بيأثر عليهم بشكل قوي العقيد نقا هيلا سلاسي، كان باعتباره انه هو الممول، وانه هم يعني ما بيقدروا يتخذوا اي خطوات كان دون استشارته. اوكي. ابزي تي بزعباتهم ناي ارستقراطس ناي حماسين كنزاربهم كلنا بعد حرب وتعبايكم ودوم راسي ولد ميكائيل كنذكر نخل ازياتهم حد كتقدم مخنياتات زدفافهم من اثيوبيا مدقافهم زنبرهم مريتن ربحتاتهم بمنجستي انجليز سينوموس لزنبرو سلازي مس اثيوبيا بمخان نتي زدفهم نجرات كملسو يخلو يوم وكنملس نخلينا كابزبل مخنيات كخون يخل كان اتي عندنت مبزحتو حماسين راح ينيرو الكام الزراب ولا كوا تمزيزهم زموصو يخونوا مبر ازي سلفزي 40 كلتن ماكلاي مريحنت نيرو كابز 40 كلتن ماكلاي مريحنت زي توم 10 كريستيان كخونوا كله توم 10 كلتن كا اسلام يوم نيروم سلازي اذا كن بهزبي تمريصهم زموصو زيكونوا اتي حلافነት ዝተዋህቦም ወይ እዚ መዝነት ዝተዋህቦም ኢትዮጵያ ተሰሚዮም ወይ በቶም እዚ ንዕኡ ዘቁሙ ተሰሚዮም ዝተዋህቦም። ስለዚ አንድነትን ምትእስሳር ኣስላምን እውን ኣብ ሓደ ዝተቀራረበ ግዜ እዮም ተመስሪቶም። ኣብዚ እውን ካልእ ክጠቅሶ ንደሊ ዋላ እኳ በየነ በራኺ እቶም ፕሬዚደንት ናይቲ ማሕበር ይኹኑ ከምኡ እውን ተድላ ባይሩ ኣብቲ መሪሕነቱ ኣባ ማሪቆስ እውን ይሃልው እምበር እዚኣቶም ትዝለዓለ ካብዞም ማእከላይ ስታይሎም ክህልዎም እንከሎ ግን ከዓ ካብሎም ኩሎም ነዚ ኩሉ ዝቆፃፀር ዝነበረ ከዓ ነጋ ሃይለ ስላሴ እቲ ዝለዓለ ሓላፍነትን ዝኾነ ይኹን ዝንቀሳቀስ ነገር ብዘይናቱ ኣፍልጦም ብዘይናቱ ድሌትን ብዘይናቱ ማለት ይገበር ተባሂሉ ፍቃድ ብዘይተዋህቦ ነገር ይግበር ከም ዝነበረ እዩ ዝፍለጥ። في حاجه لازم اشير لها ما شرت لها موضوع قبر مسقل والده اللي كان رئيس الجمعيه واللي تبنى مع ولد اب الفكره بتاعت الاتحاد المشروط. يعني يبدو انه الرجل كان مؤمن فعلا بهذه الفكره، لانه لاحقا هو لما يوم معشه وابراه تسمى شكلوا الحزب الوحدوي او التقدم الوحدوي اللي هو يطالب بوحده مشروطه، انضم لهم قبل مسقل، انضم لهم وصار مسؤول بتاع الفرع بتاعهم في اسمره. يعني خرج من الحزب بتاع الانترنت او الانضمام الغير مشروط وانضم للحزب اللي يطالب بوحده مشروطه. لانه هذا انا بشير لدي لانه الراجل ده لعب دور تاريخي كبير وتجربه، وكان يعتبر من ابرز المثقفين الاريتريين في الفتره ديك، يعني من ابرز المثقفين الاريتريين، وانه كان يمتاز بوضوح رؤيه وكذا. فانضم لناس ابراه تسمى وصار مسؤول من فرع الحزب بتاعه في اسمره. ኣብዚ ብዛዕባ ኣቶ ገብረ መስቀል ወልዱ ክዝከር ወይ ክዝረብ ዘለዎ ነገር ኣሎ። ኣቶ ገብረ መስቀል ወልዱ እቲ ሓድነት ብውዕል ዝብል ይኣምኑሉን ንሱ ክኸውን ዓቢ ድልየት ዝነበሮም ነይሩ። ነዚ ከብርሆ ዝኽእል ከዓ ብድሕሪኡ እቲ ብኣብርሃ ተሰማን ብድጋት መዓሾን ዝምራሕ ዝነበረ ናይ ሊበራል ፓርቲ ሓድነት ብውዕል ዝብል ካብቲ ናይ አንድነት ገዲፎም ምስዚ ሓድነት ወይ አንድነት ምስ ኢትዮጵያ ብውዕል ዝብል ኣካሉ ኮይኖም ናይ ኣስመራ ጨንፈር መራሒ እውን ነይሮም። ኣቶ ገብረ መስቀል ወልዱ ኣብ ናይቲ እዋን እቲ ሉሉይ ኤርትራዊ ምሁር ምንባሮም እውን ክዝክር ደሊ። ايضا في قياده الحزب، يعني احمد حيوتي
كان هو النائب لتلبايرو في السكرتارية. السكرتارية كانت من تلبايرو سكرتير عام، أحمد حياته نائب للسكرتير، طه أحمد مسؤول الخزانة، وحرقوت أباي نائب لمسؤول الخزانة. يعني شكلت السكرتارية من 4-2 مسلمين و2 مسيحيين في كسكرتارية. يعني الحزب كان عنده منظمة شبابية اسمها عند النت، كلنا سمعنا بها. يعني المنظمة من كثرة ما كان تأثيرها قوي، اسم المنظمة الشبابية تقع على اسم الحزب. يعني الناس حسا كلها بتقول عند النت للحزب، عند النت اسم المنظمة الشبابية بتاعت الحزب. المنظمة الشبابية دي في نفس الوقت كانت يعني الذراع العنيف، أو الذراع اللي كان بيستخدمها الحزب في إرهاب خصومه. هذا الحزب يعني بيمارس سياسة، لكن في نفس الوقت من خلال هذا المنظمة الشبابية ارتكبت كثير من الفظائع ومورس إرهاب سياسي ضد كل الناس اللي رافضين للانضمام مع اثيوبيا، وهم مسؤولين عن قتل الشهيد عبد القادر الكبيري. الشرطة البريطانية لقت في المقر بتاعه ما يثبت ذلك، ولقت انه هم اصلا كان الخطه بتاعتهم انه يقتلوا ابراهيم سلطان وعبد القادر الكبير. ما بعرف ما نفذ بتاع عبد القادر ابراهيم سلطان ليه، لكن قتلوا عبد القادر الكبير، وقامت الشرطه باغلاق المقر وايقاف عمل هذه المنظمه. لكن هذه المنظمه كانت تلعب دور غير عادي في هذا الحزب، هو بالدرجه الاولى استخدام العنف ضد الخصوم. حتى هم اللي برضو حاولوا عده مرات يقتلوا ولد اب ولد مريم. حفظ الألغاب يا جماعة، طبعا أخونا قرماي طبعا ما قاعد يقصر. نعم. ኣብቲ ኣባላት እቲ ናይ አንድነት ኣባላት ሰክሬታርያ ነይሮም ሞ እሱ ከዓ ኣቶ ተድላ ባይሩን ኣሕመድ ሓዮቲ ምክትሎም፣ ከምኡ እውን ኣሕመድን ሓረጎትን ሓዲኦም ናይ ሳጹን ሓላፍን ምክትሉን ነይሮም። ስለዚ ከክልተ ስላም ክልተ ክርስቲያን ነይሮም ማለት እዩ። ሰክሬታርያ ነይሮም ኣብቲ ሰክሬታርያቶም። እዚ ማሕበር እዚ ናይ ማሕበር መንእሰይ ወይ ኩሉ እቲ ናይ ዓመፅ ስራሓት ዝካየድ ሓደ ኣካል ነይሮም። ንገዛ እቲ አንድነት ዝብል ስም እውን ናይዞም ማሕበር መንእሰዮም ናታቶም ስም ነይሩ። ስለዚ እቲ ኩሉ ዝተካየደ ሓይሊ ወይ ናይ ቅትለት ተግባራት በዚ ሸነኽ እዚ እዩ ዝካየድ ነይሩ። በቲ ናይ መንእሰይ ብማሕበር አንድነት ዝፍለጥ መንእሰይ ብኡ እዩ ዝከታተል ነይሩ። ኣብ ሓደ እዋን ንኣብራሂም ስልጣንን ንዓብድልቃድር ከቢረን ክቀትሉ መደብ ነይሩዎም፣ ግን ንዓብድልቃድር ከቢረ ቀቲሎም ንኣብራሂም ኣይቀተልዎን። እዚ ድማ እንግሊዛውያን ኣብቲ እዋን ሼክ እብራሂም ከቢረ ምስ ቀተሉ ኣብቲ ናቶም ቤት ፅሕፈት ከይዶም ናይቲ መደብ ናይቲ ኣቀታትላ እንኳ ፅሑፍ ንሳቶም ምዃኑ ነቲ ተግባር ዝፈፀሙ ክረጋገፅ ክኢሉ ብድሕሪዚ እቲ ቤት ፅሕፈቶም ተዓፅዩ፣ ግና ከዓ እቲ ተግባራቶም ኣየቋረፀን። ስጋብ እቲ ብዙሕ ፈተነታት ናይ ቅትለት ኣብ ልዕሊ ኣቶ ወልደ ኣብ ወልደ ማርያም ዘካይድዎ ፈተነታት እውን ብኣታቶም እዩ ነይሩ። ስለዚ እቲ ሰልፊ ብወገን እቲ ፖለቲካዊ ስራሓቱ ዘካይድ ሸነኽ ነይርዎ፣ በቲ ካልእ ከዓ እቲ ናይ ዓመፅ ተግባራቱ ዘካይድ ብመንእሰይ ዝፍለጥ ስሙ ከዓ ብአንድነት ዝፍለጥ ናይ መንእሰያት ምንቅስቃስ ነይርዎ። الحزب طبعا ينضموا له لاحقا، يمكن يكون كنتيباي بتاع الحباب، كنتيباي عثمان انضم في وقت مبكر، يعني في مناطق، نتكلم عن مناطق المنخفضات الإريترية. ولاحقا انضم لهم دقل الجيلاني بتاع البنعامة في سنة 47، يمكن في نهايتها قبل مجيء لجنة الأربعة. فالمشاركة أيضا كان في مشاركة من المنخفضات الإريترية من ما كانوا يسموا بالشماقلة، بيقوا جزء من هذا الحزب، ولأنه هم برضو
رأوا في الانضمام إلى اثيوبيا هي الطريقة اللي ممكن يحافظوا بها على المصالح بتاعتهم، فصاروا جزء من هذا الحزب. والحزب كان عنده أساليب يعني بتاعت عمل، كان المظاهرات، ينظم مظاهرات ومسيرات واحتفالات زي احتفال بذكرى ميلاد هيلة سلاسي أو تربعه على العرش ودخوله لأديس أبابا. كان عنده أيضا إعلام، صحيفة أسبوعية تصدر اسمها اثيوبيا، تصدر كانت بالتجرينيا وبالعربي باللغتين، تصدر مرة في الأسبوع. وكان أيضا من ضمن وسائل عمله أنه بيرسل برقيات بشكل مستمر للجهات، يعني الأمم المتحدة، للوزراء الخارجية الأربعة الكبرى. كان بيناضل بوسائل مختلفة زي ما قلت من ضمنها. وكان بيستفيد أيضا من الكنيسة اللي هي كانت تخوف الناس بأنه يعني تنزع منهم الغطاء الكنسي والروحي إذا هم ما أيدوا هذا الحزب. ድሒሮም ናብዚ ሕጂ ዝዛረበሉ ዘለኹ ብዛዕባ ናይ መታሕት እዩ ክኸውን። ድሒሮም ናብዚ ሰልፊ ዝተፀንበሩ ነይሮም። ንሳቶም ከዓ ከም ከንቴባይ ዑስማን ካብ ሓባብ፣ ከምኡ እውን ዲግለል ጌናሊ ካብ በሪ ዓመር ኣብ ከባቢ 1947 ኣቢሉ ይስብ ቅድሚ ምምፃእ ናይቶም 4 ሓያላን መንግስታት ናብዚ ሰልፊ እዚ ተፀንቢሮም። ካልእ እውን እቲ ብሽማግለ ዝፍለጥ ናይ መታሕት ደርቢ እዚ እውን ተፀንቢሩ። ምክንያቱ እዚኣቶም ረብሓታቶም ምስቲ ናይ መግዛእትን ምስቲ ዝካየድ ዝነበረ ካልእ ኩነታትን ክረጋገፅ ስለዘይከኣለ ረብሓታቶም ንምሕላውን ወይ እውን ነቲ ዝሰኣትዎ ረብሓታት ንምምላስን ናብ አንድነት ተፀንቢሮም። አንድነት ተፈላለየ ናይ ስራሕ መንገድን ናይ ስራሕ ኣገባባትን መደባትን ነይርዎም። ሓደ ካብኡ ሰላማዊ ሰልፊ ምክያድ፣ በዓላት ናይ ሃይለ ስላሴ ዝተወልደሉን ከምኡ ዝኣመሰለን ምብዓል፣ ናቶም ልሳን ዝኾነ ጋዜጣ ብስም ኢትዮጵያ ዝወፅእ ብዓረብን ትግርኛን ዝፅሓፍ ነይርዎም። ከምኡ ዝተፈላለየ መልእኽቲ ናብ ሓያላን መንግስታት ወይ ናብ ኣህጉራዊ ትካላት ይፅሕፉ ነይሮም። ምዝ ተሓዊሱ ከዓ እቲ ናይ ቤተ ክርስቲያን እቶም ክርስቲያን ዝነበሮ ፅልዋ ካብ ቤተ ክህነት ንኸይግለል ወይ ካብ ቤተ ክህነት ንኸይስጎግ ወይ እውን ናይ ቤተ ክህነት ኣገልግሎት ንኸይስእን እቲ ቤተ ክርስቲያን እዚ ዘለዎ ስልጣን ይጥቀም ስለ ዝነበረ ካልኦት ብዙሓት እውን ናብኡ ከም ዝፅንበሩ ወይ ኣካሉ ከም ዝኾኑ ኮይኑ። الحزب الثاني اللي تأسس مباشرة بعد حزب الانضمام إلى اثيوبيا هو حزب الرابطة الإسلامية. طبعا دائما تقدم رواية بتاعت إنه هذا الحزب تأسس كرد فعل لما جرى في بيت قرقيس المؤتمر. ده فعلا ممكن يكون السبب المباشر، لكن بالتأكيد كان في خلفية لهذا التوجه بتاع طلب الاستقلال بتاع إريتريا. زي ما ذكرت في سنة 46 أرسلت مذكرة من مناطق مختلفة، يعني كانت منسقة من مجموعة من الوطنيين تطالب باستقلال إريتريا. يعني هذاك الوقت المسلمين مثلا في كرن وفي أغرداد الاثنين رسلوا مذكرات. الناس الشماغلي هم اللي كانوا موقعين على هذه المذكرات، ما يعتبروا الشماغلي هم اللي بعدين غيروا، كانوا يطالبوا باستقلال إريتريا وهم اللي وقعوا على هذه المذكرات. ونفس المذكرة نفسها تقريبا بسياق قريبة أيضا في مصوعة في أكلوغوزاي وفي أسمرة تطالب باستقلال إريتريا للوزراء الخارجية بتاع الدول الأربعة. فالأرضية موجودة بتاعت إنه الناس تطالب باستقلال إريتريا. لكن التطور اللي حصل بالنسبة للمحافظات الإريترية اللي هي في الآخر طبعا كانت ركيزة أساسية للرابطة الإسلامية هو الموضوع بتاع الشماغلي والتيغري.
يعني مع هزيمة إيطاليا سنة 41 ابتدت مجموعات من القبائل التجري أو مجموعات أفراد أو مجموعات تتمرد على المسألة بتاعت دفع بعض الأتاوات لزعماء القبائل المعروفة دي، وابتدت تحصل خصومات ومشاكل وضريب وسجن وكذا، وابتدت المسألة تتطور للحد انه الإدارة البريطانية شافت انه هم لو استمروا تجاهل هذه المشكلة ممكن تفلت من يدهم، فحاولوا يصلوا لحل وسط، واستعانوا الوقت ذاك بإبراهيم سلطان وبعض الناس الثانيين المستنيرين بحيث انه يصلوا لحل وسط، وبحيث انه يعني تخفف هذه الاتاوات، انه ما يكون في سلطه كبيره لهذول الزعامات بتاعت الشماغلي على الناس بتاعين القبائل التجري. وده نتج عنه شيء مهم يعني عملوه البريطانيين انا في اعتقادي، في انه لما جات الفكره بتاعت سمحوا للناس بانه يعني يشكلوا احزاب، كان القبائل بتاعت التجري دي اوريدي عندها قدر كبير من الحريه، بحيث انه ما يمثلوها مثلا الزعامات ديكي. فشاركوا الناس دي كلهم، شاركوا في المؤتمر بتاع ديسمبر 46 وبعدين في يناير 47 باعداد ضخمه، بحيث انه كانوا هم شكلوا القاعده الثقل الاجتماعي للرابطه الاسلاميه اللي تاسست في ديسمبر 3 ديسمبر 46. هذا الاجتماع الذي يعني لعب فيه ابراهيم سلطان، ايضا نرجع ثاني لهذه الشخصيه الفريده، انه هو اللي قام بصياغه المسائل الاساسيه حسب ما هو يروي، وحسب يمكن اغلب المراجع تتفق في هذه الروايه، انه هو عرض على زملائه، ولو لاحظنا زملائه عرض عليهم كلهم من الناس السكان بين اسمراء يعني المعروفين، يعني سليمان أحمد أخو المفتي وبرهان أحمد الدين، ويمكن باعتبار ذو الأقرب له شالوها، قالوا وافقوا، عرضت المسودة على المفتي وهو بارك هذه المسألة، وبدت من الوقت ذاك الفكرة بتاعت إنه يعملوا حيث يعقدوا اجتماع عام للمسلمين في كرن، وعقد هذا الاجتماع في 3 ديسمبر في مدينة كرن. في هذا الاجتماع تم اختيار أبو بكر المرقني، ومرات تكتب محمد أبو بكر المرقني، جعفر المرقني رئيس، وإبراهيم سلطان سكرتير عام لهذا الحزب، وأجلت باقي القضايا لاجتماع يعقد لاحقا 21 يناير. وعقد هذا الاجتماع لاحقا، واتخذت فيه قرارات مهمة جدا جدا بلغت في وقتها للإدارة البريطانية. أواصل مش كده ولا؟ أتيك على أي دحيروز تمسرته سلفي متأسسار أسلامي نيرو قال ملس جبريك نتي عبيت جرجيش زترأي زبل على جن كاب كندي مخنياتات كاب كندي مخنياتات أيكونني يخون أتي كندي جن أتي ناس النت زحتت زنبرة حيلي ببزحي قدم حجي زحاق سلا زنبرة حادي أتي الناس زي حتى زنبرة تفعل عليه شنخات كابو ستايدبله كخون يخيل تابو زمسا خون توم أبتي نبتن 4 هاجرات الصحاب مسحاف زقبر زنبرة إيرترا نسان خد كون اللي زنبرة مبزحتهم توم دحيروم ناب عند الناس زغيروا بتوم شماغلي ناي متحت زي تسحفه نيرو ازي دحيرو ازي معبل النازي ناي تقرن شماغلن زبل زترأي معبلنا تي كاب جزيت اليانا تحيزو زنبره ازوين ابتي مسرات نايتي سلفي قدنيرو توم شماغلي كابتوم تقري مالت كابتوم توافارو ترس تال نعوز مثلا ببزحي قبل اليوم يورث لزنبره نسدم سلازفتر لهم
ምስሕሓብ ኣብ መንጎ እዞም ክልተ ተፈጢሩ ካብ ግዜ ጥልያናት ሒዝካ እዚ ምስሕሓብ ነይሩ ብድሕሪኡ እንግሊዝ ምስ መፁ እዚ ኩነታት እዚ ምስ ረአይዎ ካብ ኢድ ክወፅእ ስለ ዝኽእል ኣብ ዘይድለ ኣንፈት ክምዕብል ስለ ዝኽእል ንበዓል እብራሂም ሱልጣን ካልኦትን ፀዊዖም ሓደ ማእከላይ ፍታሕ ኣብ መንጎ እቶም ሽማግለን ኣብ መንጎቶም ትግረን ማለት ኣብ መንጎቶም ሰብ ስልጣንን ኣብ መንጎቶም ተዋፈርትን ሓደ ነገር ክግበር ተሓቲቱ እዚ ይካየድ ነይሩ ብድሕሪ እዚ ግን እቲ ናይ 1946 ናይ ምስራት ናይ ሰልፍታት ምስ መፀ እቶም ሽማግለ ክውክልዎም ስለ ዘይደለዩ እቶም ትግረ ኣብቲ ዝካየድ ዝነበረ ናይ ምስራት ሰልፊ ናይ ምስራት ብብዝሒ ተሳቲፎም ስለዚ ኣብቲ እቲ ኣብ 1946 ኣብ ኖቨምበር ዝተኻየደ ጉባኤ ኣብ ከረን ዝተኻየደ ጉባኤ መስራቲ ጉባኤ ናይ ምትእስሳር ኣስላም እቲ ዓበየ ሰፊሕ መሰረቱ እቲ ናይ ትግረ እቲ ናይ ትግረ ሸነኽ ኮይኑ ስለዚ እቲ ምትእስሳር ግን እብራሂም ሱልጣን ወይ ካልኦት ምን ከም ዝብልዎ ብፅሑፋቶም እብራሂም ሱልጣን እዚ ናይ ምስራት ሰልፊ እዚ ከም ሓሳብን ንዕኡ ዝኸውን መሰረታዊ ነጥብታትን ኣቐሚጡ ምስ ዝተፈላለዩ ኣካላት ኣብ ከረንን ኣብ ኣስመራን ይዘራረብ ድሕሪ ምስ ምንባሩ ምስ ሙፍቲ ኣስመራ ምስ በዓል ስሌማን ኣሕመድዲን ከምኡ እውን ካልኦት ብድሕሪ እዚ እቲ ኣብ ከረን ዝተኻየደ ጉባኤ ናይቲ ሰልፊ ተገይሩ ማለት ኣብቲ መጀመርታ ምስራቱ ሲዲ አቡበከር አልሙርቀኒ ወይ መሐመድ አልሙርቀኒ ተባሂሉ ይፅዋዕ ንሶም ከም ናይ ፕሬዚደንት ክኾኑ ከለው ዋና ፀሓፊ ድማ እብራሂም ሱልጣን ኮይኖም ተመሪፆም እቲ ካልእ ዝተረፈ ነጥብታትን ወይ ዝርዝራትን ግን ኣብቲ ዝቅፅል ኣኼባ ንክዝረበሉ ኣብቲ ናይ ጃንዋሪ 1947 ናብኡ ተመሓላሊፉ ስለዚ ከምዚ ኢሉ ማዕቢሉ ዝመፀ እዩ እቲ ኣመሰራርታ ናይ ምትእስሳር እስላም الاجتماع الأول زي ما قلنا يوم 3 ديسمبر الاجتماع الثاني يوم 21 يناير 47 برضو في كرن كان هذا الاجتماع حضوره ضخم جدا يعني حتى الإدارة البريطانية تقدروا ب 5000 وكالة رويترز تقدروا ب 6000 الرابطة قدرته ب 7000 عدد الناس اللي حضروا هذا الاجتماع هذا الاجتماع كان مهم ونقطة تحول مهمة جدا في التاريخ السياسي الإريتري من خلال القرارات اللي اتخذها وبالمناسبة يعني شاركوا ممثلين لحركة إريتريا الإريتريين في الاجتماع العام ده بتاع يناير شاركوا ممثلين لحركة إريتريا الإريتريين في هذا ذاك الوقت يعني اسمه فالاجتماع ده اتخذ قرارات مهمة الأولى من نوعها لأنه اتخذ قرار بأنه أول حاجة المحافظة على وحدة الأراضي الإريترية كما كانت قبل 1935 يعني قبل الغزو الإيطالي لإثيوبيا إنه وحدة هذه الأراضي تكون محافظة على وحدة هذه الأراضي بمعنى إنه وإنهم يرفضوا أي تقسيم يعني إنه بالبلاد تتقسم وإنه المسلمين الإريتريين يشعروا إنه لهم كل الحق في حماية بلادهم من التقسيم معتبرين أن ذلك ضرر بهم أكثر من غيرهم يعني هنا أول قرار إنه هم دايرين يحافظوا على وحدة الأراضي الإريترية يعني الوقت ذاك طبعا الفكرة بتاعت التقسيم كانت راجعة بريطانيا تبنتها في وقت بدري يمكن من 43 و 44 فأول قرار كان إنه هم يطالبوا بالمحافظة وتمسكوا بالمحافظة على وحدة الأراضي زي ما كانت قبل 35 ثاني طالبوا بالاعتراف باستقلال إريتريا وإنه في حال إنه المسألة دي تعذرت لأنه الناس قالت إنه إريتريا غير ناضجة إنه تكون في إريتريا توضع في تحت وصاية دولية لمدة 10 سنوات وتحت إدارة بريطانية أو لجنة وصاية من الأمم المتحدة وبعد هذه ال10 سنوات إريتريا تعطى استقلال دون أي إبطاء أو عراقيل نمرة 3 رفض ضم
أو اتحاد إريتريا مع إثيوبيا أو أي بلد آخر. بعدين في الآخر مجلس الرابطة قرر إنه يعرض قراراته دي على إخوتنا المسيحيين، كاتبين على إخوتنا المسيحيين على أمل اتفاقهم معها. هي دي الأربع قرارات المهمة اللي اتخذتها الرابطة، إنه يعني محافظة على أراضي إثيوبيا، الاستغلال بتاع إريتريا، رفض الضم لإثيوبيا أو أي بلد آخر، وإنه القرارات اللي اتخذوها يعرضوها على المسيحيين الإريتريين على أمل الموافقة عليها يعني. وبعد ذلك طبعا سلموا هذه القرارات للإدارة البريطانية، وعلى ضوء طلب التكسير ما تأخر البريطاني ب 8 فبراير 47 تم التصديق رسميا للرابطة الإسلامية الإريترية في 8 فبراير سنة 47. اوكي. كلاي أخيبا ناي رابطة إسلامية وين صار إسلام على 10 حدن شحن جانوري شحن شعت 104 شوعت النيروز أخيبازي بعينتون بعقنون فليز بلا أخيبا بزح حسب استساتفون أجد ستينت بمقيرو زخونة أبكالسي إرتراويان ما زعق بينيرو توم تساتفوا أحزاب بوجن منجست إنجليز حمش تشيح يكبهالون كله أبت وانتي رويتر أبز زجبو فنوؤو دما بشدش تشيح يقولسو رابطة دما بشوعت تشيح تقولسو تي أقداسي نايزا أخيباز أقداسي زجبرو 4 أقدستينت بتاعت غميتو نسخ أحادة موحس حادنت مريت إرترا كمتي قدمي شحن شعت 135 زنبرو كالأي مالتي ناي ممقال زنص كوينو ناصنت كوهاب جن انتدأ أبز وانزع عقمي يبلومن إرتراويان ناصنتهم كوهابو زبل كوينو بعد قال عائلتي بشحن 4 تناي مقال حساب بإنجليز مسبت الرمنساقو ناصنت انتدأ أصقام خوين إرتراويان أبتغزيتي كركبوه أب تحتي موزيتنت إنجليز ويكا خبرات هاجرات من 10 عمت تصنح دحر 10 عمت قنا ناصنت كوهاب اتي رابعه اتي سالساي اقداسنت بي زخونه يخون عندنت مزخون مس ኢትዮጵያ يخون مزخونه يخون هاجر كبر كم زي بلو كم خا ازي وساني زي ناب احوات كريستيان كقرب بوناتاتهم مسمع كا كعقوب من اخو زبليو ازي انجليزاويان وي محدار انجليز اب ورح خلتين عايش حنت شعت 140 شوعتن بعلي نزي وساني أقداس وساني زي تقبلهم. دي كانت طبعا هي المرة الأولى اللي يضع فيها حزب هدف له تحقيق بشكل واضح تحقيق استغلال إريتريا بحدودها المعروفة في سنة 35. الشيء الثاني طبعا مع أنه الرابطة تحمل اسم ديني وكل أعضاء من المسلمين، لكن الرابطة ما تبنت أبدا لا في أهدافها لا في برامجها أي دعوة دينية، يعني ما في كلام عن شريعة، ما في كلام عن أي حاجة عندها علاقة بالدين في العمل بتاع برنامجها. كله كان برنامج وطني. ثاني شيء الرابطة ضمت في البداية بتاع تأسيسها ضمت بعض ما كانوا يسموا بالشماغلة أو زعامات الشماغلة زي دقلل بتاع البنعامر جيلاني اللي كان عضو في اللجنة بتاعت غرداد، لاحقا. لكن لما الرابطة توجهاتها بقت واضحة ترفض العلاقة بتاعت التبعية بين تيغري وشماغلة والمسألة دي، خرجت هذه الزعامات بتاعت الشماغلة من الرابطة أو جزء كبير منها وانضموا للإنترنت، لكن في البداية كان بعضهم عضو في هذه الرابطة.
እዚ ሰልፊ እዚ ንመጀመርያ ግዜ ካብቶም ዝተመስረቱ ሰልፍታት ኣብ ኤርትራ ብንጹር ፖለቲካዊ ዕላምኡን ሃገራዊ ጠለቡን ዘቕረበ ምንባሩ ይገልጽ። ስሙ እስላም ዝብል ዝተለጠፈ ስሙ ይሃልዎ እምበር ኣብ መደቡ ዝኾነ ይኹን እምነት እስልምና ዝምልከት ነገር ከም ዘይነበሮ፣ ስለዚ ኩሉ መደባቱ ሃገራዊ ምንባሩ ከዓ ንርኢ። ኣብ ምስራቱ እውን እቶም ዓበይቲ ናይተን ቀቢላታት መራሕቲ ወይ እቶም ሽማግለ ኣካሉ ክኾኑ ከለዎ ኣብቲ ድሒሩ ዝመፀ ግን ኣብቲ መደባቱ እዚ ጉዳይ ናይ ትግረን ናይ ሽማግለን ምስ ረኣዩ እዚ ምስ ረብሓታቶምን ምስቲ ዝነበሮም ስልጣንን ዘስእኖም ስለ ዝኾነ ገዲፎሞ ከም ዝኸዱ ሓደ ካብኣቶም ድግለል ጀይላኒ ነይሩማ። طبعا المسلمين كان دافعهم كلهم لرفض الانضمام لإثيوبيا، الخوف من مصير المسلمين في اثيوبيا، ان يتعرضوا نفس مصير المسلمين في اثيوبيا. وده طبعا كانوا بيكتبوه ويقولوه حتى للجان الدوليه، انه احنا ما دارين نتعرض لما تعرضوا له المسلمين في اثيوبيا. ده طبعا المسلمين مثلا في الهضبه لعبوا دور كبير، حكم التعليم وفي تاسيس الرابطه وفي تمثيله وفي قيادتها، لعبوا دور كبير في هذه المساله. وبالنسبه للناس المنخفضات في عاملين كانوا. العامل الاول هو طبعا بتاع العام ده لكل المسلمين. العامل الثاني القبائل اللي هم بشكل اغلبيه، كانوا القبائل بتاعت التجري، هم كانوا يتخوفوا من انه اذا كان اثيوبيا ضمت اريتريا انه هم ممكن يتعرضوا مره ثانيه لشكل من اشكال الاضطهاد. فالرغبه بتاعتهم وتجربتهم النضاليه ضد هذه الاشكال بتاعت الاستغلال من قبل الزعامات دي، ده خلاهم يكونوا ركيزه اساسيه للفكره بتاعت النضال الوطني، لفكره انه اريتريا يجب ان تكون دوله مستقله. እቲ ደራኺ ሓይሊ እስላም ናብ ኢትዮጵያ ክትሕወስ ዘይምድላዮም ብናፅነት ምጥላቦም ሓደ ካብቲ ዓብይ ነገር ዝፈርህዎ ዝነበሩ እንተደኣ ኤርትራ ኣካልና ኢትዮጵያ ኮይና እቲ እስላም ኢትዮጵያ ዘጋጥሞም ዘሎ ፀገም ወይ እውን ዘጋጥሞም ዘሎ ኣብኦም ዝርአ ዝነበረ ትሒትካ ናይ ምጥማቶም ኩነታት እዚ ከጋጥም ወይ ጭቆና ከጋጥም ስለ ዝኽእል ሓደ ካብዚ ፍርህዚ ዝተበገሰ እዩ ክበሃል ይከኣል። ካልኣይ እቲ ናይ መታሕት ትግረ እውን እንተኾነ እቲ እምነ ኩርናዕ ናይቲ ቃልሲ ወይ መሰረት ናይቲ ቃልሲ ናይ ራቢጣ እስላሚያ ዝነበረ እንተደኣ ኤርትራ ናብ ኢትዮጵያ ከይዳ እንደገና እቲ ቅድሚ ሕጂ ዘሕለፍዎ ፀቕጠትን እቲ ቅድሚ ሕጂ ዘሕለፍዎ መከራን ኣብ ትሕትቶም ሽማግለ ደጊሙ ክምለስ ስለ ዝኾነ እዚ ኩነታት እዚ ንኸይምለስ ብትሪ ንናፅነት ካብ ምሕታትን ኣካል ወይ መሰረት ናይቲ ናፅነት ዝሓትት ዝነበረ ሓይሊ ክኾኑ ኣጥቂዕዎም። طيب كويس. انا اعتقد سيد قاعد اطول حسي، عشان كده حاطفوز طوالي للحزب الليبرالي التقدمي. هذا الحزب هو يمكن يعتبر الركيزه الثانيه طبعا للوطنيه الاريتريه. الخلفيه بتاعته تعود يعني ايضا لسنوات، يمكن يكون 44 او غيره. ومركزه الاساسي كان في اكلوغوزاي، وزعيمه طبعا المشهور هو راس تسمى. هذا التوجه اللي كان رافض للانضمام لإثيوبيا، زي ما المسلمين عندهم مخاوفهم، هذا التوجه ايضا كان عندهم مخاوفهم.
كان عندهم مخاوفهم القائمة على إنه لو إريتريا ضمت لإثيوبيا هذا يعني إنه تجرينيا ما في، إنه يقعوا تحت الهيمنة بتاعت الأمهرة، إنه الأمهرة هيهيمنوا على إريتريا، وهم شايفين ما تعرضوا له الناس في تيغراي. في البداية هذا التوجه طبعا كان بينادي بأنه تيغراي نفسها بحكم اللغة والتاريخ تكون جزء من إريتريا، لأنه تيغراي فترة الاحتلال الإيطالي إثيوبيا إيطاليا ضمتها لإريتريا، بقت تيغراي نفسها جزء من إريتريا. ففي البداية تبنوا هذه الفكرة، ثم بعد تخلصوا عنها وتبنوا فقط موضوع استغلال إريتريا. وزي ما قلت دوافعهم كانت لأنه ما دايرين مصيرهم يكون مصير مش بس تيغراي، مصير القوميات الإثيوبية الأخرى المضطهدة، وإنه ما يقعوا تحت الهيمنة بتاعت الأمهرة. الزعيم الأساسي بتاع هذا التيار كان راس تسمى، وبعدين أيضا ابنه اللي كان أيضا يعتبر في ذلك الوقت من أبرز المتعلمين الإريتريين والمثقفين الإريتريين، براها تسمى وسيوم ماشو. والعنصر الثاني البارز طبعا هو ولدها ولد مريم كان معاهم في هذا الحزب. الحزب من البداية أول في البدايات كحركة كان في جزء من المسلمين معاهم، حتى في المذكرة اللي رفعوها في سنة 46 لوزراء الخارجية طبعا في مسلمين وقعوا معاهم، لكن بعد ذاك بعد الاجتماع بتاع بيت قرقيس المسلمين حتى الحزاي مرقوا ومشوا في الاتجاه بتاع الرابطة الإسلامية، فبقى تقريبا يعني ما في مسلمين، قد يكون في 2 3 لكن العناصر المشهورة من المسلمين مرقت. بس الحزب من البداية يعني كان عنده رؤية واضحة، لما قلت رسل ممثلين يعني قبل ما أسسوا الحزب كمجموعة وكاتجاه حضروا مؤتمر الرابطة وعقدوا هم نفسهم عشان يكونوا حزب خاص بهم، عقدوا في فبراير مؤتمرهم بعد دقيقة، وحضروا أيضا ممثلين من الرابطة الإسلامية. والحزب أيضا وضع بشكل واضح استغلال إريتريا، مطالبة استغلال إريتريا كهدف له، وأبدأ استعداده ومن البداية يعني بدون ما يكون في شيء معلن بقى فيه نوع من التنسيق بينه وبين الرابطة الإسلامية. نعم. لو تكلمنا ايضا طيب واصلت انا كالآي ايوه تي كالآي قصيلو زمس عبي سلفي ناي سلفي الليبرال بارتيو بشحن 944 اب كل غزاي ناتو مراحي عبي قد مراحي دما راس تسمى كم زنبريو ازي اتوم وين لكع كمتم اسلام كاب اثيوبيا ناتوم فرح نيروم سوخا انت دا ايرترا مس اثيوبيا خوينا توم تغرينيا اب تحتي امحارا كوت كسلو زخونو سلازي اتي نتغراي زغاطموم زنبره شجر نعاتاتهم وين كغاطموم سلازي خير اب مجمرتا بغزيه طليان من انتخونه تغراي كاب ايرترا تغزا سلازنبره تي تغراي مس ايرترا زبل مخلتيو ات امريكا حيزم وتحطو دحارغن ازي وين غديفمو ابتي ني ايرترا حانتي ايرترا طرح زبل ابو توكيروم كاب كندي مراحتي ويلوليات مراحتو نايزي سلفزي راس تسمى ودوم ابرها تسمى كم اون سيوم معشون ولد اب ولد مارياومن وين يركبوهم اب مجمرتا ولاوين ابتزي ناب منستات الصحاف زنبرنا تنحيلات منستات الصحاف زنصحافلو زنبرو ملختات زي صحافلو اب زنبرو اوان اسلام متاتوم نيروم كاب تخبابي دحريو جن دحريتي ناي بيت قرقش اتوم اسلام ناب تي ناي بتسار اسلام كويدوم إذا سلفزي رابطة إسلامية ومتسار إسلام تي أخيبو أب كرن مسكادة بأبتقوا بقى بوكلتهم
ተራኺቦም ነይሮም ስለዚ ኣብ ኩሉ ምንቅስቃሳቶም እውን ሓቢሮም ነቲ ናይ ኤርትራን ኤርትራውያን ወይ ናፅነት ኤርትራ ዝድግፍ ምንቅስቃሳቶምን ንጥፈታቶምን ከካይዱ ይሰማምዑ ነይሮም ከምኡ እውን ንሶም ጉባኤኦም ኣብ ዓዲ ቀይሕ ኣብ ዘካየድሉ እቲ ናይ ራቢጣ እስላምያ ወይ ምትእስሳር እስላም እውን ብደረጃ ወከልቶም ኣብቲ ጉባኤ ተሳቲፎም ነይሮም ስለዚ ከምዚ ኢሎም እዞም ክልተ ሸነኻት እዚኣቶም እቲ ንናፅነት ዝብል ሕቶ ወይ ናፅነት ዝብል ዓላማ ሓቢሮም يكايدو نيرو. ايضا ما يميز الحزب ده الطريقه اللي اختار بها قيادته. يعني اختار القياده في اقتراع سري. في اقتراع سري تم اختيار انتخاب راس تسمى رئيس ومعشه زودي نائبا للرئيس وسيكون معشه سكرتير عام. يعني ده وبعدين لجنه اداريه للحزب من 29 عضو دي كلها تمت بالانتخاب. واتخذ المؤتمر يعني قرارات ايضا انه قريبه لقرارات يمكن بالذات في الاول طالب بالاعتراف باستقلال الكامل لاريتريا مع احتفاظها بحدودها الحاليه في البر والبحر والرفض التام لاي اتجاه لتقسيم اراضيها. الحزب التقدمي الليبرالي سيعيش في سلام كما في الماضي مع السكان الإريتريين في المنخفضات والذين تربطهم بهم صلات جغرافية سياسية واقتصادية لعدة قرون. ما قرره الحزب التقدمي سيتم تسليمه لممثلي كل الأحزاب في إريتريا لتحقيق كل المعاملات التي تعد ملائم لأمن وتعليم وتقدم البلاد. كما الحزب كمان قرر أنه يعتمد على في تمويله على عضويته فقط، يعني ما يتلقى من أي جهة. والحزب طبعا بحكم أنه تمويله ضعيف ما كان عنده صحيفة. وأنا ما ذكرت المرة اللي فاتت طبعا الرابطة كان عندها صحيفة اسمها الرابطة أيضا بالتجرينيا وبالعربي زي ما صحيفة إثيوبيا برضو بالتجرينيا كانت وبالعربي. لكن حزب ده حزب الليبرالي التقدم ما كان عنده صحيفة ناطقة باسمه. اوكي እዚ ሰልፊ እዚ ፍሉይ ዝገብሮ ኣብ ምምራፅ ናይ መሪሕነት ካብቲ ዝፍለየሉ ናይ ኣመራርፃ ኣገባብ መሪሕነቱ እዩ። ብምስጢራዊ ምርጫ መሪሕነቱ ከም ዝመረፀ ንሳቶም ከዓ ራስ ተሰማ ኣቦ ወንበር ማዓሾ ምክትል ከምኡ እውን ኣብርሃ ተሰማ ምክትል ማዓሾ سكرتير ካልኦት ባይቶ ናይዚ ሰልፊ እዚ ድማ 29 ኣባላት መሪፆም ካብ ዘዕለፍዎ ፖለቲካዊ ውሳኔታት ኤርትራ ካብቲ ዝነበራ ቅድሚ ሕጂ ዝነበራ መሬት ጨርሽካ ትሕዝቶ መሬታ ከይልወጥ ከምኡ እውን እቶም ምስ ናይ እስላም ኣሕዋትና ብሰላምን ብምክባርን ብቁጠባዊ ምትእስሳርን ሓቢርካ ምንባር ዝብል ካብቲ ውሳኔታቱ እዩ ነይሩ። እዚ ሰልፊ እዚ ምወልኡ ካብ ኣባላቱ ጥራይ ብምንባሩ ስጋብ ክንዲ ቁጠባዊ ሓይሊ ኣይነበሮም ብስሙ ናቱ ልሳን ዝኾነ ጋዜጣዊን ኣይነበሮን። ኣብቲ ናይ الرابطة الإسلامية كي يذكركو زي حلفكو باسم رابطة تزارب بعربيان بإنجليزي بتجرينيان التي وصل الرابطة تبل مسحة نيراتهم لك كمتهم عندنا إثيوبيا تبل زنبرتهم رابطة إسلامية وبتسار إسلام كام الرابطة تبل نيراتهم بخلتي قام قعدات كام حتى منيرة. ضيفنا طلع ما اعرف ودي يقول له مثلا طلع ما موجود. سقاب زاتو قرما انتاي حتوتات لهم ويتوت لك انا لا عرفت غرب عرفت قرما ما تغرب كعرف اوكي ما عرفت حموش تسيع عدله يبون خابها له وصل قرما يفتح ساعه 5 دقائق كما نرجع الضيف. قال اسرح يا دكتور نبيل. ها؟ قال اسرح
أنا مش أقدر فيه ولا قليه اوكي ساكن مدرس قاشان. أي مثلا حانتي نجر كابتي ويدا قاشانا يبصحوا يخون بر بدحرزيتي أبتي ناي نرابطة كابتن مجمرتا مفنجال زقات مايا نسخاتي بناي متاحت زفلت شنخون بناي مبراق وي بناي قمادم قيح بحر زي أب كلتياتهم أب حديون እንታይ ትረክብ ራቢጣ ነቲ ናይ ኣስላም ሕቶ ወይ ንረብሓታት ኣስላም ከምቲ ዝግባእ ደው ስብል ስለ ዘየላ ካብኣ ክንፍንጨል ተገዲድና ዝብል ወይ እውን ናህና ክንገብር ተገዲድና ዝብል እውን ትርኢ እዚ ምስቲ ያሲን ክብሎ ዝፀንሐ ኣብ ምንታይ ሰማማዕ مرحبا بك أستاذ ياسين. اوكي معلش انا ياسين اسف كبلو صنحه من تاي السمامع رابطه انترفو تسم انت زي كوينو مستي ناي ديني ني اسلام وين مسلمنا زقومه خم زي كونه سلازي كلتيهم شنخات ناي معرابن ناي مسراقن وي ناي ربحاتنا اسلام دو تبل يلان كاب زبل كاب ناي مفناج اليوم مخنيات كم زنبري يجلس اوكي تفضل ياسين. شكرا. طيب نجي للحزب تاني ايضا كان مهم، هو الحزب الموالي لايطاليا. ايطاليا طبعا كمستعمره كان عندها تاثير، وهذا التاثير بالذات في مجال معين كان قوي. يعني في اخر الثلاثينات كان 40% سنة 35 40% من القوى العاملة الإريترية كانت شغالة في الجيش الإيطالي. 40% من القوى العاملة الإريترية في إريتريا اللي هي 60,000 كانت بتعمل في الجيش الإيطالي. سنة 41 لما الجيش الإيطالي اتهزم وجدوا الإريتريين زي العشرات الآلاف نفسهم بدون مرتبات، بدون معاشات، بدون تعويضات، وما في جهة يسألوها. فأسسوا في البداية أسسوا جمعية للمحاربين في مارس 47، جمعية المحاربين القدامى، عشان تعتني بشؤونهم. وتدريجيا بقت الجمعية هذه تتكلم لما بقت تتكلم في السياسة، وحصلت احتجاجات من الرابطة ومن حزب الانضمام أيضا، يعني الرابطة الإسلامية وحزب الانضمام. ضغطوا البريطانيين فاضطروا ديل يأسسوا حزب، يعني يأسسوا حزب. عقدوا أيضا اجتماع في كرن أيضا، وأسسوا حزب باسم حزب الموالي إريتريا الجديدة الموالي لإيطاليا، وأسسوه في شهر 7، لكن الموافقة والتسجيل جاءهم في سبتمبر 47 بعد ما الإدارة طبعا اشترطت عليهم بعض التغييرات بسبب احتجاجات الحزبين الوطنيين، لأنه اعتبروهم مجرد تابعين لإيطاليا. فطلبوا منهم إنه الحزب يكون مقره في أسمرة، وإنه يعني ما يقبلوا غير الإريتريين، أساسا ما يدخلوا إيطاليين يعني، والبطاقات اللي يصدروها لازم يوروها للإدارة. على كل حال هذا الحزب تأسس باعتباره حزب يعني موالي لإيطاليا. وبعد ما عرفوا طبعا خلاص إيطاليا ما في طريقة ترجع، اتبنوا في فترة الوصاية الإيطالية إنه إريتريا تكون
يعني قبل الصهيونية تكون في وصاية إيطالية، وده نفسها لاحقا طبعا عشان يكونوا جزء من الكتلة الاستغلالية كان لازم يتنازلوا أيضا، خدتوا لهم شرط يتنازلوا من كل هذه المسائل ووقفوا مع، وكانوا مدعومين لكن طبعا من إيطاليا ومن التجار الإيطاليين، وكان عندهم صحيفة اسمها نور إريتريا. والحزب ما كان يعني ما كان صغير، يعني كان عنده صحيفة اسمها نور إريتريا برأسه واحد سوري كان عايش في أديس أبابا. الحزب زي ما قلت تمويله كان بيجي من إيطاليا، وقاعدته الأساسية الناس اللي كانوا في الجيش الإيطالي وبعض الموظفين أيضا اللي كانوا موظفين مع إيطاليا اللي كان عندهم حقوق مع الإيطاليين. وصار لاحقا طبعا هذا الحزب يعني لأنه مبرراته مرتبطة بمسائل معينة، طبعا في التاريخ الإريتري بعد ذاك ما بقى عنده أي تأثير أو وجود، يعني الآخرين يمكن استمروا بصور أو أخرى يعني، لكن هذا الحزب الموالي لإيطاليا انتهت يعني فترته مع فترة بعد سنوات التكوين. فالقيادات بتاعته في فترة من الفترات ترأس إدريس حسن نايب، تسفايزكي وعمر بادوري، يمكن الفترة الأطول عمر بادوري كان رئيس هذا الحزب. وفي الآخر زي ما قلت كان في صالح جزء من الكتلة الاستغلالية وجزء من الجبهة الديمقراطية اللي شكلت بعد القرار الفيدرالي. فمصيره مشى مع ارتباطه مع الإيطاليين مشى، لكن في الاتجاه الوطني، وبقى داعم للأحزاب الوطنية الاثنين الكبار بالذات. تي سالساي نريو سلفي تي ناي برو إيطاليا ويمس إليان رباعي الحزب الرابع. أيوة الرابع مش الثالث. الرابع وصلنا. اوكي الحزب الرابع هو برو إيطاليا. هذا زي سلفزي طاليان كم قبزاتي متنا إيرترا اب موداتا 30 ወይ بشحن 930 4 كم 100 كابتي ناي سرحتنياتات قلبت اب وتدرنا ناي طليان زنبره ينير. ስለዚህ طليان ابتي ناي كلاي وقعلم تسعيرو كابتي بوتا مسلقسه زي كله وتهدر ازي ويابتي ناي طليان وتدرنا عسكرنا زنبره بزي زخونه يكون علي ويون دموز زرخبلو اب ጎልጎል ተሪፉ። ስለዚ ኒ ኣብቲ መጀመርታ እቲ ማሕበር ነቲ ናታቶም ጉዳይ ዝግደስ ብዛዕባኦም ሕቶታት ዘቕርብ ኮይኑ ጀሚሩ ኣብ መወዳእታ ግን እቲ ሰልፍታት ኣብ ምስራት ምስ መፀ ከም ፖለቲካዊ ሰልፊ እውን መፂኡ። ስለዚ ሓዳሽ ኤርትራ ምትእስሳር ምስ ጣልያን ዝብል ኣብ ከረም ب9 ወይ بسبتمبر 1947 ተመስሪቱ ድሕሪ ገለ ወራቅቱ ከም ግቡና ብምሕዳር እንግሊዝ ኣቕሪቡ ድሕሪ ገለ ለውጢ ምግባር ተቐባልነት ረኺቡ ማለት ገለገለ ነጥብታት ክህሉ ዘለው ነገራት ወይ ክግበሩ ዘለዎም ነገራት ድሕሪ ምስ ተነግሮ ከምኡ እውን ዋና ቤት ጽሕፈቱ ኣስመራ ክኸውን እቶም ኣባላቱ ኤርትራውያን ጥራይ ክኾኑ ሰዓብቱ ወይ ጣልያን ኣባላቱ ጣልያን ክኾኑ ከም ዘይብሎም እዚ ሰልፊ እዚ እውን ደገፍቱ ካብቶም ኣብ ኤርትራ ዝነበሩ ሃፋትም ጣልያንን ካልኦትን እቲ ናይ ገንዘብ ድጋፍ ዝረክብ ነበረ። ኣብቲ መጀመርታ ሞግዚትነት ናይ ጣልያን ይሓትት ኣካል ናይ ጣልያን ይሓትት ምንባሩ ድሕሪኡ ግን ጣልያን እውን ክምለስ ከም ዘይክእል ምስ ኣረጋገፀ ሞግዚትነት ናይ ጣልያን ነዚታት ክሓትት ጀሚሩ። ብስሙ ዝዛረብ ሓደ መፅሄት ነይርዎ ወይ ልሳን ነይርዎ ብርሃን ኤርትራ ዝብል ብሓደ ሱርያዊ ኣብ ኣዲስ ኣበባ ዝቕመጥ ዝነበረ ብናቱ ንሱ ከዓ ፀሓፊኡ እዩ ነይሩ። ከምቲ ዝበልክዎ ደገፍቶም ጣልያን ክኾኑ የብሎምን። ካብቶም ቀንዲ መራሕቲ ናይዚ ሰልፊ እዚ በዓል እድሪስ ሓሰን
نايب ابتمودة أتاوين عمر نايب إدريس وحسن وعمر بادوري تي ننوح جزية كم مراحين عايزي سلفزي زخونة يفلت بحيرو جن إذا سلفزي مستي نايت ليام كونتات إنما هنا نسمسو سلواوين عبد حبرة السب سقاب كنت تسلوا ذي والله أبزي كون اللو درجة أبز بس حلو أبتن كالت نبرا سلفتاتوين نابوتات إندا تبتات نفيد. طيب الحزب الخامس هو الحزب الوطني في مصوع، والبعض بيشير له الحزب الوطني الإسلامي في مصوع، اسمه الرسمي حزب الوطني في مصوع. الحزب ده تأسس أول مجموعة انشقت من الرابطة الإسلامية، يعني الرابطة شكلت في يناير اجتماع الكبير كان، وهم ديل في مارس إبريل قرروا ينشقوا ويشكلوا حزب لوحدهم. الحزب ما كان في خلاف يذكر في برنامجه وفي طرحه مع الرابطة الإسلامية الأم اللي انشقوا منها. الفرق إنه هم يعني بيطالبوا بوصاية بريطانية، يعني يطالبوا بوصاية بريطانية قبل استقلال إريتريا، ما بيخطوا الاستقلال بتاع إريتريا أول وبعدين لو بقى ما ممكن يكون في يعني الوصاية، لا، وصاية بريطانية بعدين استقلال إريتريا. ويعني حتى البريطانيين يعني ما كانوا مقتنعين بالسبب، انه ده سبب انه ينقسموا به، يعني انه ينقسموا بهذا السبب بين الرابطه، لانه الاختلاف بسيط جدا. دقيقه يا جماعه. تي قصيلو نريو تي هاجراوي سلفي مسوع وين حدا وان وين اسلاماوي متأسسار مسوع تباهلون يصوعيو جن تي قد سموت هاجراوي سلفي مسوع زبل زياتهم كابتوم قداموت كاب متأسسار اسلام وي مسلم ليج زي تفنجلو يوم اب تمجمرتا اب ابريل 1947 يوم تفنجلهم اب بروجرامهم مستيناي مسلم ليج ادي وي متأسسار اسلام ادي وي تخندي سلفي بزح اليوم نجرات اي نبر النسخه تحدث كم في اللي زقمطو قدمي ناصنت ايرترا حتيتكا دحاد ناصنت ايرترا كون زي انت دا زي كون كوينو موغزيتنت انجليز مطلاب زنبره بتي مسلم ليج عدن نساتهم كن قدمي اتي ناصنت محتاتهم قدم موغزيتنت ناي انجليز حاتيتهم دحار اتي ناصنت اب كالأي درجه بمقماطهم يو ازي في اللي زي انجليزاويان وين انتخونو كم مسرتاوي ناي فللي مخنيات كون بوجنا انجليزاويان عقبت اي نبرو من زس زفلالي ايكونن إلهم يمزير يونيرهم. حتى انه البريطاني ما صدقوا لهم يعني بقيام الحزب بدون تصديق الا في 12 نوفمبر، يعني مع مجيء اللجنه بتاعت الاربعه الكبرى 12 نوفمبر 47، لانه ما كانوا مقتنعين بالاسباب اللي يقوم بها حزب جديد فيه. الحزب ده طبعا في مصوع، يعني محلي في مصوع، ومودعوا في امام اللجنه بتاعت وزراء الخارجيه بتاع الدول الاربعه انه عندهم 25,000 في دنكاليا مؤيد، لكن اللجنه الاربعه الكبرى ما اقتنعت بالكلام ده، لانه ممثلين دنكاليا الجو ما ذكروا ابدا انه هم عندهم علاقه بهذا الحزب. فالحزب هو حزب محلي، والرابطه الاسلاميه طبعا قالت عليه انه هذا الحزب اسسه الناظر محمد نور نائب مع قرايبه وكده، لكن بعدين طبعا بنلقى عنده برضه تاثير، يعني ما مش ساكت يعني هذا الحزب. وهو انضم كمان ظل يطالب باستقلال اريتريا، وانضم للكتله الاستقلاليه، يعني استمر بقى طرف من الكتله الاستقلاليه، وبعدين من الجبهه الديمقراطيه في فتره ترأسوا
سراج إبراهيم بادوري، وسكرتير العام بتاعه كان أحمد عبد القادر بشير. ኣብቲ መጀመርታ ከምቲ ዝበልክዎ እንግሊዛውያን ዕጉበት ስለ ዘይነበሮም ፍቃድ ውን ኣይሃብዎም። በዚ ምክንያት እዚ ከም ሓደ ሰልፊ ክኸውን ፍቃድ ዘውህቦ ብቕዓት የብሉን ኢሎም፣ ድሕሪኡ ግን ቅድሚ እቲ ምምፃእ ናይ 4 ዓበይቲ ሃገራት ልኡኻት ናይተን 4 መንግስታት ልኡኻት ኣብ 12/11/1947 ኣፍቂዶምሉ ቦታዊ ሰልፊ እዩ ነይሩ፣ ኣብ ምፅዋዕ እዩ ነይሩ። ግን ንሶም ናብቶም 4 ምልኡኻት 4 መንግስታት 25,000 ኣባላት ኣብ ዳንካልያ ከም ዘለውዎም ገሊፆም፣ ግን እቶም መንግስታት ውን ነቶም ናይ ደንከል ወከልቲ ኣብ ዝረኸበሉ ናይ እዚ ዓይነት ሓበሬታ ወይ እዚ ዓይነት ኣባህላ እዚ ትክክል ኣይነበረን ወይ ንሕና ሃገራዊ ሰልፊ ምፅዋዕ ንውከል ኢና ኣይበሉን። ካብ መሪሕነታቱ ስራጅ ባዱሪን መን እዮም እቶም ክልተ ውን ነይሮም? سراج بادوري ومن؟ أحمد عبد القادر بشير السكرتير العام. سكرتير تغلال سكرتير أحمد عبد القادر بشير كوينهم صلوا ግን ኣይነበሮምን ክበሃል ኣይከኣልን። ፅልዋ ነይሩዎም ከምኡውን ኣካል ናይ ቅፅሪ ናፅነት ኮይኖም እውን ተንቀሳቂሶም። طيب حأشير إشارات سريعة للأحزاب اللي قامت لاحقا كلها مع بعض. طبعا في كان حزب إريتريا المستقلة اللي انقسم، وجزء بقى إريتريا المستقلة اللي دارت وحدة مع اثيوبيا، وجزء آخر إريتريا المستقلة ترأسه ولد آب ولد مريم. في الحزب بتاع الرابطة الإسلامية المستقلة بتاع محمد عمر قاضي، هذا يعني أيضا ما في تحديدا تأسس 200، لكن محمد عمر قاضي كان مع حزب الأندنت، وهو لأنه داير الوحدة المشروطة أسس هذا الحزب، وظل للنهاية يدافع عن فكرة الوحدة المشروطة. في فترة ما تحالف طبعا مع الحزب بتاع الانضمام لأثيوبيا. الحزب الثاني اللي انشق أيضا من حزب التقدم الليبرالي هو الحزب التقدم الوحدوي الليبرالي الوحدوي اللي ترأسه سيوم معشو، وكان فيه وبرها تسمى. ده انقسم سنة 50 وابتدى يطالب بوحدة مشروطة مع اثيوبيا، لكن رأس تسمى الأب وبعض أبنائه استمروا في نفس الحزب. في أيضا ثاني انقسام كبير حصل، هو الانقسام اللي حصل في الرابطة الإسلامية الإريترية عندما انشقت مجموعة من المخافضات، مجموعة كبيرة. بعدين نشوف تأثيرها كان مهم لما نشوفه في انتخابات إريتريا. هذه المجموعة اللي طالبت أيضا هذا الانقسام تم عشية يعني المجيء بتاع لجنة الأمم المتحدة بتاع تقصي الحقائق، مش لجنة الأربعة الكبرى بتاع تقصي الحقائق في 50. دول طالبوا بأنه يريد المنطقة بتاعت المخافضات تكون دولة مستقلة، يعني بعد وصاية بريطانية يعملوا دولة مستقلة في هذه المنطقة. طبعا هذا المشروع هو مش يعني المشروع البريطاني زي ما هو، لا، لأنه بريطانيا كانت دار تضم إريتريا للسودان، هم لا، ما كانوا إلا للسودان، هم ما كانوا دارين انضمام للسودان، دارين يشكلوا دولة براهم. وده طبعا بعدين كان عكس في حاجات تانية، لكن باختصار هي دي التنظيمات الصغيرة لأنه أنا شايف طولت أخذت أكثر من ساعة. التنظيمات الصغيرة اللي انشقت من التنظيمات اللي كانت أساسية اللي أصلا قامت قبل مجيء لجنة الدول الأربعة الكبرى. وأعتقد أنا أكتفي هنا، وإذا حدا في شيء ممكن الناس إذا في أسئلة أجاوب عليها. شكرا جزيلا يا جماعة. ካብዚ ቀፂለ ተን ብርክት ዝበላ ነናእሽቱ ሰልፍታት ከልዕል እየ። ቀፂሉ እቲ ነፃ ኤርትራ
ከምኡውን ሊበራል ገስጋሲ ፓርቲ ሓድነት ዝብል ብወዶም ራስ ኣብርሃ ተሰማን ብመዓሾን ዝምራሕ ብሓድነት ምስ ኢትዮጵያ ብውዕል ዝብል እዚኣቶም ተፈጢሮም ቀፂሉ እቲ ኣብ እውን ነፃ ራቢጣ እስላሚያ መዓዝ ከም ዝተመስረተ ኣይፍለጥን ግን እቲ ኣብ ኣካል ናይ አንድነት ዝነበረ መሐመድ ዑመር ቃዲ ብኡ ተመስሪቱ እዚ እውን ብውዕል እቲ ሓድነት ዝጠልብ ዝነበረ ምስጋብ መወዳእታ እውን ውዕል ብሓድነት ብዝብል መርገፁ እዩ ቀፂሉ እቲ ዝተረኽበ ካብኡ ቀፂሉ ቅድሚቲ ናይ መርማሪት ሽማግለ ሕቡራት መንግስታት ቅድሚ ምምፅኣ ብገለ መዓልትታት ግን ዓብዪ ምፍንጫል ዓብዪ ፅልዋውን ዘለዎ ኣጋጢሙ ንሱ ከዓ እቲ ኣብ ብስም ናይ እስላማዊ ምትእስሳር ምዕራባዊ ቆላ ዝብል እዚ ምፍንጫል እዚ ኣጓኒፉ እዚ ሸነኽ እዚ ዓብዪ ፅልዋ ነይርዎ ድሕሪ ከምቲ ካልእ ምስ ኢትዮጵያ ብውዕል ዝሓትት ዝነበረ ዘይኮነ ድሕሪ ናይ እንግሊዝ ሞግዚትነት ግን ናቱ ነፃ ሃገር ንኽትህልዎ ዝሓትት ነይሩ ስለዚ ብጠቕላላ እቲ ናይቲ ሰልፍታትና ኩነታት ኣብ ኣርባዓታት ኣብቲ ናይ ምምስራቱ እዋን ዝነበሮን ስጋብቲ ናይ መወዳእታ እዋኑን እውን ነዚ ሕፅር ኣቢለ ነዚ ዝገለፅክዎ እዩ ዝመስል ነይራ ንውሕልኩም እንተደኣ ኮይነ ይቕሬታ እዩ اوكي انا حنتي في عندي سؤال استاذ ياسين بالنسبه للانشقاقات التي حصلت طبعا هو اول انشقاق حصل يمكن في جسم حزبي موحد وقوي كان في الرابطه الاسلاميه فكثير فالاتجاهات اللي انشقت في بعض المراجع بتلقى انه بيقولوا انه ولو انه ما اذكر دلوقتي يا اتجاه بالضبط لكن بيقولوا انه الدافع لانشقاقنا من الرابطه الاسلاميه هو لم تكن يعني تقف مع قضايا المسلمين اي لم تتبنى قضايا المسلمين او الاسلام هل كلام من هذا الشكل كان؟ تي حتى انتهي زبل تعب من مقال زترخبيه ابتم مقالاتنا ايرترا ناي سلفتات تي مجمرتان عبن ابلع لي رابطه اسلاميه اي ترخيبو زخا قال كابتوم شنخات ايونايوم يبزي كذكرو اي كيلن دن ابقل موكسيتات ابترخبو حدا كابت مخنياتات نايزوم تفعلوا شنخات كاب الرابطه اسلاميه ادز تفليو الرابطه الاسلاميه ناي اسلام كنتاتن اسلاماوي قداياتن تغوسياتو تخيد الله كاب زبل كاب زقربو كسي نيرو يبهال سلازي سقاب كندين منن يوم بعلمن كم يوم زمسلو مستي قال تاخذ استاذ ياسين انت دا الله خوينو زي اذا ابقل ريفرنسات زركب من يوم نيروم كم برقص كان تايتي زي تغوسيو تحاليفو زبلو شريعة سلازي تقبردي ويسنتاي. طيب الجهة الحزب اللي انقسم من الرابطة هو الحزب الوطني بتاع مصوعة وحتى البريطانيين بيعتقدوا انه السبب هو انه ما جابوهم في القيادة وهم يقولوا ان احنا حتى للجنة بتاعت الأربعة يقولوا ان احنا الاجتماع ده استمر 3 ساعات بس بتاع الرابطه، ما ممكن في 3 ساعات تحسم كل هذه القضايا. المندوب بتاع بريطانيا قال لهم لا ما 3 ساعات، احنا عندنا هنا استمر يومين. فاتضح انه هم اصلا جو متاخرين في المصوعه. وحسب التفسير يعني بعض الاداريين البريطانيين انه هو مشكله انه ما جابوهم
ما جابوهم الناس دي في القيادة، عشان كده ده السبب. طيب في جهة ثانية الرابطة الإسلامية في مصوع بتاعت محمد عمر قاضي، هي دي الكلام اللي انه ما عبرت الرابطة، هي الجهة اللي قالت ما عبرت الرابطة عن مصالح المسلمين. هنا من الاشياء هنا محمد عمر قاضي يعني لو كان في امكاني كنت وريتكم الرابطة الإسلامية ناشرة إعلان في سنة 47، إعلان في جريدة اثيوبيا بالعربي بتاعت الحزب بتاع الانضمام، ناشرة إعلان ترد فيه على محمد عمر قاضي، تقول هو الراجل ده أصلا هو قال إنه في 47 ذاته إنه هو قال طلع من الهيئة بتاعت الحزب، وبعدين قال هو طلع من اللجنة. فأنحنا بيقولوا ما بنعرفه، يعني ما بيعرفوه ذاته، هو اللي قاعد يقول كده ده، يعني ما بيعرفوا عضويته في الإعلان. يعني أنا عندي في الكمبيوتر، يا ريت لو كان أقدر كان أوريكم الإعلان نفسه الناشرين هو يعني دافعين فيه، فيقالطوه فيقولوا له في الآخر أنت يعني هل نحن غيرنا، يعني لما أنت غيرنا أهدافنا ولا أنت اللي غيرت الرؤية بتاعتك وكده. فهو محمد عمر قاضي اللي حاول يعني ومجموعته يقولوا انه المسلمين، انه الرابطه ما بتعبر عن مصالح المسلمين. قد يكونوا في اعضاء معاه كانوا في الرابطه ومروا، لكن هو الرجل الاساسي اللي هم ناس الرابطه ينكروا ويشككوا انه ذاته كان عضو معاهم في اعلان زي ما قلت نشروه في جريده اثيوبيا بالعربي اللي بتاعت الحزب الانضمام. اوكي اب እቲ ዝተፈንጨለ ወገን እቲ ሃገራዊ ሰልፊ ምፅዋዕ ዝብል ሓደ ካብቲ ቀንዲ ምክንያታቱ ብዙሕ እኳ ካልእ እንተተባህለ ኣብ መሪሕነት ብዘይምምፃኦም እዩ። ንሱ ከዓ ደንጊዮም ስለ ዝመፁ ኣብቲ መሪሕነት ክመፁ ይከኣሉን። ግን ንሳቶም ነዚ ዋላ እውን ክገልፅዎ ከለዉ እዚ ዝተኻየደ ጉባኤ ኣብ 3 ሰዓት ዝተኻየደ ጉባኤ፣ ስለዚ ኣብ 3 ሰዓት ከመይ ጌርካ እዚ ኩሉ ነገራት እዚ ክግበር ይከኣል ኢሎም ከም ውዲት ዘለዎ ገይሮም ከቅርቡ ምስ ደለዩ ነቶም ነቲ ልኡኽ ናይተን 4 መንግስታት እንግሊዛውያን ጌጋ ከምኡ ኣይኮነን 2 መዓልቲ ዝወሰደ ጉባኤ እዩ፣ ስለዚ እዚ ትክክል ኣይኮነን ኢሎም። እቲ አራቢጣ አልእስላሚያ ነፃ ራቢጣ እስላሚያ ዝብል ብመሐመድ ዑመር ጋዲ ዝምራሕ ግን እዚ ሓደ ካብቲ ዝበሎ ንረብሓ ናይ እስላም ደው ዝበሉ ኣይኮኑን ኢሉ ከም ምክርያት ዘቕረቦ ነይሩ። ኣብዚ እውን ኣብ 1947 ብዝወፀ ምልክታ ኣብ ኢትዮጵያ ብንጹር ንሕና ዲና ካብቲ መስመር ኣልጊስና ወይስ ንስኻ ኢኻ ኣልጊስካ፣ ካልኣይ እውን መዓስከ ኣብቲ ሰልፍኸ ስጋብ መዓስ ነርካ ዝብል ኣብቲ ዝወፀ ምልክታ የመልክቶ። ኣነ ኣጋጣሚ ኮይኑ ሒዘዮ ክመፅእ ኣይከኣልኩን ወይ እውን ኮምፒውተር ስታይ ከብለኒ ይክእል እምበር እዚ ምልክታ እዚ ኣብ 1949 ኣብ መፅሄት ኢትዮጵያ ተገሊፁ ንረኽቦ። ስለዚ እቲ ነዚ ሓሳብ እዚ ዘቕረበ ንረብሓ ከም ናይ መፈናቀሊ ምክንያት ገይሩ ዘቕረቦ እቲ ናይ ነፃ ራቢጣ እስላሚያ ብመሐመድ ዑመር ጋዲ ዝምራሕ ዝነበረ እዩ። ንሱ ከዓ ራቢጣ እስላሚያ ንረብሓ ናይ እስላም ደው ስለ ዘይበለት ግን ናይ መፈንጨሊና ምክንያት ኮይኑ ዝበለ። ኦኬ استاذ زين لك ግርማይ ኣለኻ ኢዶም ደልዓሉ استاذ زين ኣለካ። ኦኬ ግርማይ ኣዮ የቅሬታ ክብል እሞ ድሕሪ 10 ደቃይቕ ኢንኮንቪኒየንስ ሓያል ስለ ዘለና ኣብዚ ዘለና ቁሩብ ክዛረብ ዶ ፍቀደለይ? እምበኣር እንታይ ሽሙ ክንገብር እቲ ትዕተበር ሙዳኸላ ሙዳኸላ ቅድሚ ሕቶ ይመፅእ ሕጂ ውሰታ 10 ደቂቃ ትኹን። ግርማይ ኣይሰምዓኩምን እየ ነይረ ሶሪ። እቲ
تي هاشمو نعم. زين العابدين ولد يسوس مداخلة لني بلالو. هو على سفر ونجم ضعيف، ومفروض كان يكون المفروض كان معاقب، يكون معاقب. ايوه، وولد يسوس يعني موجود في منطقة ممكن استثناء ندي فرصة قدامك أستاذ زين بعد ايوه. التشريح. استاذ زين نستسمحك يعني ولد يسوس نديه لانه موجود في القاهرة، ممكن النت شبكة العالم الثالث ممكن تقطع في اي وقت، والكهرباء ايضا معاها. ولد يسوس سمعني؟ حرك يغني يغني لي سمع له خي هو سمع له اوكي سمع بزح يغني لي دحري دقائق في طقمات لنا مالتنا يتكي شبكة كم قاطامي سرح امتي هلا طبو ينام فينا جن كان استيسل زلو سيك دحري هو تعدل هو وسبك هو سيد اللقو مالتي لذلك كلاتنا بخبابي نحن بحنساب زلنا عقوسات مخوانا تميزانا وقراربا ناي حو ياسين عبد الله أقداس مخوانون كنزارب همتين لا تزاربكم كلهم مالتي بحلفي تي قداي تاريخنا يتلفتها تجمع مرؤو بعمقت زي تأتوا مخوانو ونكر ذكالي مالتي لذي بتعمي ولا بوجني ياسين عبد الله كتر خيبوخ زارب مخالو بتعمد أبويو غلطي فاي ركبني مثلا أبقد نير خوينو صاب حجة زي تقلقله إذا استزجن أقداس مخانو مو توم زيادة خط حفلو زخلو خاء نتي أرابيك قانقوا كم ببزخلو نزخلو زنبري مالتي أواجات ناي تسلفتات ناي أي تترجمن أي تسمعن سلزي جنا أبي سرح زوجد ليو قداي مقانون رئي مالتي برقد على مسقط الفايد الصحافو حقازي كمون كالود الصحافو قالوا مالتي بحلفي جوزيف دينوسا زبحان من البات كنباب زلو يفلو مالتي the path to the nationhood زبل أقداس صحف صحيح له سناي نير بعثات كتاب 5 عامة مرت كان هاي لويد إلينغتون زبحال بيسكور صحفون مأتوي صبق كم زلو نفلتنا مالتي قل كم ياسين عبد الله عبد قداي ذاتيو بصفحة كنقر بصفحنا بصبه لذي حقوسات مخوانا نمقلاتي مالتي تحدى نقر أبتي قرار هذا نبرة بزحنا قد سنقرات الله نستقبل اللزل لنا مالتي نسخاء تخطاب حجي زي عوتنا يحد الناس كاب قل الناس تسلفتات جميرو أقداس الناس كم برينا نسمع عمتنا ننبف كأخذ لك زي مالتي كابتوم أبوتاتنا يميرو أذكر اليوم مخانو مخان زح بحادخ نبريو يلو نداد اللي يخلو فتوم حاد النت ويك أقداسي نتبرع زي مبصحو كمان نداد شاق علي زنبر مالتي أنا ياتو كابزح نقرات خول فنان يرو تي ناس النت مدنقواي يخون يحر ناس النت تعي سلفتات دو محدرة زي مقبارنا كله زر قدائي مالتي سلزي تا استيت حريا زلا عن قفاي لسبكت نعا زقب أمقان الرأيكا أما نسناي حدنت كن رأخل لنا تدليتهم قديت لنا ثاني مالتي حاو ياسين درهو بحلتاب حريدهم مبلاع راس تسمى السلاماي كوين كاس أسليمو راس تسمى مستبهله زائر تراونت اندحر السلاماي تراي كوينو أنا شاشي غيري كقالة سلاء مبالو تتحدث ناس بنتي
ኤርትራውነት ኣብ ምጽናዕ ከኣኒ ብዙሕ ሕርፋን ከም ዝነበሮም 6 ማዕረፍ ኮኑ ምድላይ ክሳብ ሕጂ ዘይዕወትና ከማን 50 እናበልና ብስታይና ይነብረሉ ከማን ትድልየት ቀጻሊ ምህላው የካ ማለት እዩ። ብዝተረፈት ህዝቢ ብንኣብነት 1947 47 ክልተ ሲሶ ዝኸውን ንናጽነት ዝድለ ህዝቢ ወንባሩ ንፈልጥ ማለት ነቲ ፓርቲሽን ዝበሃል ከም ዘይደለ ከዓ ከም ዘበርዓኑ ከዓ ንፈልጥ ማለት እዩ። በቲ ጉዳይ ነቲ ፓርቲሽን ምስ መፀ ተላዕለ ሓድቃን ናይ ህዝቢ ይርአ ነይሩ እዩ ማለት እዩ። ክልተ ሲሶ ናይ ህዝቢ ናጽነት እዩ ዝደሊ ኢሎም እንግሊዛውያን ሓደ ሰርቬይ ገይሮም ምስ ረኸቡ እንደይ ረብሻ ተረኺቡ ኢትዮጵያ ዝያዳ ኣብቲ ክበሃል ዝነበረ ማለት እዩ ማርቆስ ኣቡነ ማርቆስ ብሓይሊ ንሰብ ምውጋዝ ኣብ መርዖኦም ኣይትኸዱ ኣብ ቀብሮም ኣይትውዓሉ ተባሂሉ ሰብ እሞኻ ክርስቲያንን ብሃይማኖት ብኣምላኽ ዝኣምንን ህዝቢ ከሎ ነዚ ክትብሎ ካብ ቤተ ክርስቲያን ከተርሕቆ ዘይምኽኣል ምንባሩ ክንዝክር ከለና እቲ ብድልየት ናይ ህዝብና ክንደይ ቻሌንጅስ ከም ዝነበሮ ዘርእየና እዩ ማለት እዩ። ስለዚ እዚ ተበግሶ እዚ ዝያዳ ክኸይድ ብሕልፊ ከዓ ሓውያሲን ኮነ እቶም ኣሕዋት ገና ክገብሩ ዝነበሮም ዝግብኦም እውን ከቕልብሉ ይግባእ። ናይ በዓል ረሂም ሱልጣን ክሳብ ሕጂ መጽሓፍ ከይተጻሕፈ ምንባሩ ሕጂ ብዝቐረባ ግዜ እምነቱ ተስፋይ ማለት ዝጸሓፋ እውን መበገሲት እምበር ኣኻሊት ከም ዘይኮነት ከዓ ይረአየካ ማለት እዩ። ምክንያቱ ነቲ ክብሎ ፀናሕ ዶኪመንት ክረኽቦ ይክእልን እቲ ኩሉ ሬድዮ ናይ ራቢጣ እስላምያ እቲ ኩሉ ድልየታት ናይ ራቢጣ እስላምያ ኣብ ራቢጣ እስላምያ ሕጂ ከይዝክሮ ነቲ ፅሑፍ እስላምን ክርስቲያንን ነይሮም ክርስቲያን ኣብ ራቢጣ እስላምያ ተሰሊፎም ነይሮም ይብል ማለት እዩ። ግን አራቢክ زي مفلات لحركة أبتي صحف مسلني جيجا تجبرت كتكون تغيلها أرابيك كفلت الله أبال مستبعله زسمبدو 5 نوبر خير يكملت أجي ولا رابطة إسلامية نابلت كلا حزبي مثل الله فخا نتي ياسين كبلت أنت دليتني حد النتكاب عن تبو منبارو زحبري سلذي مصنعت بزح زليو قدايو يغنيلنا بصوت ابزلو كم زبلكو حجي خركبو سلذي كلو مالتي خاله قدايات سلامتا يمحنا حلالف لنا بحبار كنا مالتي يغنيلي نتعدل. اوكي. الاستاذ ولدسوس كان يتحدث اولا بيقول بيشكر الأستاذ ياسين نحن الموجودين هنا بيقول طبعا هو ورفاقه يعني مرتاحين للتقديم الجيد والمسؤول. نحن اليوم طبعا محظوظين كون أننا يعني نستمع إلى الأستاذ ياسين وهذا الموضوع هو موضوع مهم جدا وهو أيضا دوره في هذا الموضوع أن يجري بحث وحتى الوثائق التي تكتب باللغة يعني ترجمة الوثائق التي توجد يعني عمل الترجمة هو عمل كبير لكن لا بد منه. وأيضا حتى ممكن أنا أذكر بعض المراجع برضو مهمة حتى الناس لو تمكنت أن تقرأها لكتاب لجوزيف بينوسا The Path to the Nation اسمه طبعا الطريق إلى الأمة. أيضا ليلود إليسون ولكن ياسين هو من الأخوة الذين يمكن أن يتحدثوا في هذا الموضوع يعني بعمق نتيجة للتطلعات يعني لمطالعته لهذه المسألة.
وفي الكلام الذي ذكره اليوم، الوحدة التي لم نحققها حتى اليوم، يعني كم بذل من أجلها وكان النضال من أجلها كبير ومنذ وقت مبكر، وعدم تحقيقها بالشكل المطلوب حتى الآن هذا كان السبب في كثير من مشاكلنا. حتى تأخير الاستقلال يمكن سببه هو هذا. رغبة الوحدة كانت منذ القدم ولا زال، فبالتالي يعني الوحدة التي آبائنا كثيرا تحدثوا عنها، فعندما يعني عندما تم يعني وصف رأس تسمى أسمرون بأنه أسلم، فهو كان بيقول إذا كان أنه هذا يؤدي إلى وحدة إريتريا واستغلالها، أنا ممكن ألبس العمة. وعندما يعني وأيضا يجب أن نفهم أنه الإريتريين يعني عدد كبير منهم بمقارب 2/3 من الإريتريين كانوا من دعاة الاستغلال. وهذا طبعا عندما أظهروا هذه النسبة، البريطانيين استاءوا الإثيوبيين، فبالتالي عملوا بكل ما لديهم من خلال الكنيسة لقلب هذه المعادلة. وهذا إن دل يدل على أنه التحدي كان كبير بالنسبة لدعاة الاستغلال. يعني مسائل كثيرة لم تكشف حتى الآن، حتى لم تكتب عن هذه الحركات السياسية أو الأحزاب السياسية وقادتها مثل إبراهيم سلطان. حتى الكتاب الذي كتب عنه ممكن هو كان مدخل لدور من أدوار الزعيم إبراهيم سلطان. وحتى يعني بالنسبة للرابطة الإسلامية عند تأسيسها، حتى كانوا أعداء مسيحيين هناك، لأنه وهذا إنه كانت تستوعب الكل، لكن نتيجة إنه العدو يعني كانت نقطة إنه العدو الذي ينتسب إلى هذه الحركة عليه أن يتقن أو يعرف اللغة العربية، فعدم معرفة هذه اللغة يمكن أخرت المسيحيين من أن يكونوا جزء منها. حتى يعني وهذا يعني حتى الاسم يعني هو مجرد اسم وليس له صلة بطائفة أو معينة. ففي هذا الموضوع نحتاج إلى دراسة عميقة، وهذه الدراسة وتقديمها للأجيال ولمعرفة إنه ما بذل من أجل الوحدة يعني والتحديات التي واجهت والثمن التي دفع من أجل أن تكون الشعب الإريتري إنه هو متداخل في بعضه، ويعني وله انتماء لإريتريا. فهذه المسائل لم تنال حظها حتى الآن لكي يعرفها الأجيال السابقة، وإن كانت حتى الأجيال الموجودة وللمستقبل. فنحن يعني أملنا كبير في أمثال الأستاذ ياسين، حتى لو أنه المسجد وآخرين كتبوا يعني لا زال يعني نطلب الكثير والكثير، وهذا الموضوع يطلب الكثير والكثير لأنه هو لحيويته ولأهميته، وهو يعني مرتبط بوحدة الوطن وبناء الوطن. أختصر بهذه الكلمات حتى الإخوة الموجودين معي برضو عندهم نفس الرأي ويشاطرون نفس الفكرة، بيقول الأستاذ والديسوس.
آه، نور عبد الشقيق. زين العابدين الزين. يا قرماي شكرا. تفضل يبا تفضل. استاذ زين حترجم معك و... مداخلتك والتعقيب الاستاذ و... ياسين. وانا يمكن يعني ما اخفيكم المشكله. انا عندي مشكله في الدهر، وكل ما قاعد اعمله هم ضد نصيحه الطبيب بتاعته، والايام هذه انا تعبان جدا، فبالتالي حاتحرك كده امشي برا وارجع شويه. فيا ريت من مساعد. الزين طبعا ما حيبخل، لكن برضو الاخوه الاخرين. تفضل الزين. جميل، شكرا قرماي، شكرا. اولا شكرا ل حوار الوعي مشترك على هذه اللقاءات القيمة اللي قاعد ينظمها، وأنا جدا معجب بهذا الأداء وبهذا الجهد اللي قاعد يبذل. شكرا لكم كلكم القائمين على هذا العمل. الأمر الآخر هو طبعا تعليقي على ندوة هذا اليوم. أخونا وأستاذنا ياسين محمد عبد الله قدم مادة دسمة جدا، وأتمنى أن نراها في شكل كتاب. هذه التفاصيل اللي قدمها ياسين يعني هي تفاصيل قيمة جدا يعني، وحتخلينا يعني نفكر في العمل السياسي الإريتري بطريقة مختلفة، باعتبار هذه التجربة يعني ما الناس ما درستها بعمق يعني. فمن الحاجات الجميلة اللي لفتت نظري وأتمنى ياسين يعلق عليها، هو تحدث مثلا عن التعليم وعن المدنية وعن الوظائف والتصنيع يعني كعمل، العمل يعني كشكل وظائف أو تصنيع. لكن كان في شيء آخر مهم جدا، يعني إنه الإريتريين يعني توحدوا في الجهة في مسألة العسكرية. عندما تم تجنيدهم اختلطت قبائلهم وأقاليمهم ودياناتهم في هذا الجسم العسكري. وكثير من الأمم المؤسسة العسكرية تلعب في تكوينها دور مهم جدا يعني، بالإضافة إلى التحديد الجغرافي اللي أكسبته إيطاليا لإريتريا. أيضا عسكرة الإريتريين مش كل شيء سلبي، هو أفادت في هذا الشيء. أنا أقول يعني شايف الزمن ضيق جدا، إشكالية الأطماع الإثيوبية عبر التاريخ يعني، ووجود وكلاء من الإريتريين لها، هذه إشكالية كمان واحدة من الإشكاليات تاريخية وحالية هي يعني. أيضا ما درست قضية الإرهاب اللي مارسته المنظمة الشبابية لحزب الوحدة مع إثيوبيا، لأنه كان دورها يعني أو خطورتها كانت كبيرة، وقتلت في فترة وجيزة يعني عدد كبير من الناس وعناصر مهمة جدا في الحركة الوطنية الإريترية من المسلمين والمسيحيين. هذه أيضا يفترض أن تدرس بشكل دقيق وجميل يعني. أيضا يعني الالتفات إلى أنه لو مؤتمر بيت قرقيس نجح كان حيشكل خطورة، بما معناه أنه كانت ستبدو الوحدة مع إثيوبيا رضائية. هذه أيضا لفتة جميلة، وأتمنى أنه يفصل فيها الأستاذ ياسين أو يعلق عليها يعني. أجمل شيء كان في الندوة هو تقديم الأحزاب السياسية الإريترية في سياقاتها التاريخية والقاعدة الاجتماعية التي كانت ترتكز عليها. هذا الشيء نادر ما تراه وتسمعه يعني، وكان الأستاذ ياسين موفق في هذا العرض بالنسبة للأحزاب السياسية الإريترية، ونتمنى أنه التنظيمات السياسية الموجودة حاليا تستفيد من هذا الأمر يعني في إكساب أو طبع الحراك السياسي الإريتري بفهم للسياق التاريخي والقاعدة الاجتماعية اللي يرتكز عليها. وشكرا. ترجم مداخلتك أستاذ زين. جميل. حراك أنا انتهي بحال انتهي زلزلنا بحال سيرو ياسين لو مشيتنا بحق مسات زخونا قرار بيو عاربو نتي تاريخ ونتقول داينا أما سارتانا بوليتيكاويان بارتيتات بإريترا أربعتات تقرار بتاع مساتينيرو كمون عمق زبالة أقرار بيو عاربو እዚ ጉዳይ እዚ بعمقት ክፅናዕ ዘለዎ ኮይኑ ይስምዓና። ኣነ እውን ኣብ መልክዕ ናይ መፅሓፍ ወፂኡ
اب ቋንቋታት ናይ ኤርትራ ካልኦት ቋንቋታት ናይ ኤርትራ ከም ትግርኛ ንኣብነት ኣብ ከምኡውን ብእንግሊሽ ክትርጎም ያሲን ተዳብ ዓረብ ኣውፅይዎ ወይ ሱ ብእንግሊዝ እንድሕር ኣውፅይዎ ኣብ ዓረብን ኣብ ትግርኛ ክስትርጎም ትፅቢተ እዩ ንዓይ ኣነ ምክንያቱ ኣገዳስነቱ ንህሉ ኩነታት ይኹን ንመጻኢት ኤርትራ ብጣዕሚ ኣገዳሲ ስለ ዝኾነ እንታይ ኢሉ ነይሩ ያሲን ትምህርትን ኡርባናይዜሽን ኣብ ከተማ ምቕማጥ ዕድላት ናይ ስራሕ ዝተፈጥረ ብጣልያውያን ንኤርትራውያን ኣብ ነናሕድሕዶም ኣቀራሪብዎም ኣብ ሓደ ኤርትራዊ ሃገራዊ ስምዒት ከምፅኦም ክኢሉ ዝብል ግምት ኣሎ ኣብ ብዙሕ ፅሑፋት እውን የጋጥም ኣነ ከዓ ብፍላይ እንታይ ኢለ ኣብ ዕስክርነት ወታደራት ምስ ኮኑ ኤርትራውያን ኣብ ግዜ ጣልያን ዝያዳ ተቀራሪቦም ዝብል እምነት እዩ ዘለኒ ወላ ብዙሕ ሃገራት እውን ኣብዚ ሚሊትሪ ኢንዱስትሪ ወይ ካብቲ ሚሊትሪ ኢንስቲትዩሽን ሓደ ካብቶም ኣገደስቲ ኢንስቲትዩሽንስ ኣብ ምውሃድ ወይ ድማ ኣብ ምቅርራብ ወይ ድማ ኣብ ሓደ ህዝቢ ምዃን ተራ ዝፃወት ኢንስቲትዩሽን ምዃኑ ይኣምን እየ ኢለ ኣብ ኮሜንት ማለት ነቲ ናይ ዕስክርነት ክሳብ ክንደና ተራኽም ዝተፃወተ እዚ ጉዳይ ናይ ህርፋን ናይ ኢትዮጵያ ኣብ ኤርትራ ብታሪክ ፅቡቅ ኣይተታሕዘን እየ ዝብል ኢለ እየ ዝኣምን ብኤርትራውያን ከዓ ውክልና ወይ ድማ ወኪላት ናይ ኢትዮጵያ ኮይኖም ከገልግሉ ዝፅንሑ ናቶም ተራ ክምመ ኣለዎ ምክንያቱ ሓደ ግዜ ወላ ብሽም ቤተክርስትያን ይኹን ወላ ብሽም ሓደ ብሄር ሓደ ኣውራጃ ሓደ ቦታ ይንገር እዩ ግን እቲ ህዝቢ ድዩ ከምኡ ነይሩ ወይስ ውሱናት ሰባት እዮም ነይሮም ከምዚ ኣመሰለ ዝምባለ ዝነበሮም ኣነ ከምቲ ዝርዳእኒ ወላ ያሲን እውን ከቅርቦ ከሎ ውሱናት ሰባት እዮም ውክልና ናይ ሓደ ብሄር ወይ ናይ ሓደ ሃይማኖት ወሲዶም ዝዛረቡ ዝነበሩ ግን እቲ ብሄር ከምኡ ይነበረን እቲ ብሄራት ናይ ኤርትራ ነፃ እዩ ነይሩ ካብዚ ብዙሕ ክስታት ሓደ ግዜ ዝቐርብ ስለዚ እቶም ወከልቲ ናይ ኢትዮጵያ ኮይኖም ከገልግሉ ዝፀንሑ ክምመዩ ወይ ክፍለጡ ኣለዎም ባህላ እየ እቲ ግብረ ሽበራዊ ኣሰራርሓ ናይ አንድነት ብሕልፍ በቲ ናይ መንእሰያት ሸነኽ ዝግበር ዝነበረ እውን ሓደ ክስነት ዘለዎ ክፍለጥ ዘለዎ በዓል መን እዮም ተቐቲሎም ብኸመይ ተቐቲሎም ምክንያቱ ኣብ ክርስትያንን እስላምን እዩ ዝቕተል ዝነበረ ሰብ ኣብቲ ግዜ እቲ ነቲ ናቶም ፕሮጀክት ዝቃወም ስለዚ እዚ እውን ክምመ ክልል ኣለዎ ባህላ እየ እንታይ ነይሩ ያሲን ናይ ቤት ጊርጊሽ ጉባኤ ተዓዊት ነይሩ እንተዝኸውን ኢሉ እቲ ኣብ ኢትዮጵያ ምፅምባር ወይ ሓድነት ምስ ኢትዮጵያ ከም ሓደ ብድልየት ናይ ኤርትራውያን ዝተገብረ ወይ ዝተሰርሐ ምገበሮ ነይሩ ከምዚ ዓይነት ሓደጋ ነይሩ ባህላ እዩ እንኳዕ ዝበርዓነ ወይ እንኳዕ ዘይተዓወተ ዓይነት እዩ እቲ ኣቀራርባ ሓቂ ድየ ፅቡቅ ተረዲእካ ኢለ ሓቲተዮ ማለት እዩ ዳሕራይ እንታይ ዝያዳ ኩሉ ካብ ኩሉ ዝመሰጠኒ ንዓይ ነቲ ናይ ኣርባዕታት ሰልፍታት ከቕርቦ ከሎ ያሲን ኣብቲ ታሪካዊ ኩንነትን ኣብቲ ማሕበራዊ መሰረታት ክሳብ ክንደናይ ምትሳር ከም ዝነበሮ ፅቡቅ ገይሩ ኣቕሪብዎ እዚ ድማ ከምዚ ኣመሰለ ትንተና ከምዚ ኣመሰለ ኣቀራርባ ኣድላይ እዩ ባህላ እየ ነዚ ሎሚ ዘሎ ፖለቲካውያን ምንቅስቃሳት እውን ብዙሕ ክሕግዞም ምኽኣለ ነይሩ ኣብቲ ምስቲ ኩንነቶም ዝያዳ ክላለዩን ክፋለጡን ምክንያቱ ከምቲ ዝረኣየኒ ዘሎ ኣነ ሕጂ ብዙሕ ፖለቲካውያን ውድባት ካብቲ ማሕበራዊ መሰረታቶም ይኹን ካብቲ ኣብቲ ታሪካዊ ኩንነት ዘይተመርኮሰ ብዙሕ ምንቅስቃሳት ኢኻ ትርኢ ሓደገኛ ዝኾነ ከማን ምዕባለታት ትርኢ ነዚስ ክሳብ ክንደናይ ከምዚ ሓሰየና ጥራይ ክሕብር ደልየ ተቀራርባ ዝመሰጠኒ ንዑ قريبس ካብኡ ክንመሃር ኣለና ባህላ እየ ويغني. شكرا أستاذ زين وأتمنى تتابع يعني تعقيب الأستاذ ياسين والترجمة إن شاء الله. أستاذ ياسين أتمنى تعقيب على مداخلة الأستاذ عمار وبالمناسبة هو نقل تحيات الأستاذ الغاية قرزقهير تولدي والأستاذ الغاية تسفى دقيقة المتابعين معه الندوة الآن فأتمنى تعقيب على أستاذ عمار وأستاذ زين عبد الشكاي مع بعض. نعم أول طبعا شكرا لأستاذنا والديسوس عمار
هو دائما ينصح يعني بالمسألة دي، وحتى معاه يعني في إنه وبيشعر إنه يعني في أجزاء كثيرة من تاريخنا مهملة. وأنا في اعتقادي إنه يعني هذا الكلام صحيح، إنه نحن هذا التاريخ يعني مرينا عليه كده مرور الكرام. ودراسة التاريخ أنا في اعتقادي تتطلب أولا يعني من أجل معرفة ما حدث بالضبط، ولو إنه إحنا ما ذكرنا ما حصل بالضبط معناته ده يعني إنه نحن لن نستفيد منه، يعني ما حناخذ أي دروس، ما حنكون استفدنا، وكأنه كل مرة نبدأ من جديد. فدراسة هذا التاريخ مهم جدا جدا. ويعني يمكن هو ذكر وقبل كده أنا هو كتبني لبعض حول مثال تاريخ إبراهيم سلطان ودور إبراهيم سلطان في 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 تاريخنا. يعني إبراهيم سلطان الدور اللي لعبه، والناس كلها بتشير طبعا بتقول إنه إبراهيم سلطان البريطاني وكثير من الناس يعني إنه هو كان أهم شخصية سياسية إريترية، إنه لعب دور غير عادي، إنه وينسب حتى لولد آب، إنه ولد آب قال ينسب له إنه قال إنه وحدة إريتريا الفضل فيها 90% يرجع لإبراهيم سلطان. فأنا بعتقد إنه يعني إبراهيم سلطان كمثال، إبراهيم سلطان هو الأب بتاع إريتريا. أنا في اعتقادي هو يعني أب الوطنية الإريترية، هي the father of Eritrea يعني لما نقولها بالإنجليزي. شكره كده ساي لا، لأنه لو ما دور هذا الرجل يعني دور عجيب جدا جدا، مش لعبه لصفاته الشخصية بس، للظروف اللي توفرت له. يعني دوره في موضوع تحرير التيغري، إنه هو منتسب لمنطقة فيها أغلبية المسلمين، إنه هو إنسان عاش في الهضبة وخلق علاقات قوية مثلا مع مسلمي الهضبة وزعاماتهم. ده كله يعني إضافة للجسارة بتاعته في ذاك ذكائه وفهمه السياسي خلاه يلعب دور محوري. يعني لما يقول واحد زي ولد آبل 90% له خلاص، وإذا ما في زول لعب دوره. فأنا بعتقد يعني واحدة من الأشياء في تاريخنا اللي احنا ما بنقولها بالواضح وما بتكون واضحة، إنه هذا الشخص بيشكل رمز للوطنية الإريترية. فده كان مثال يعني في اثنين. موضوع الانقسامات اللي حصلت مثلا في الثورة كمثال، لو احنا درسنا الانقسامات اللي حصلت فترة التحرير المصري يمكن جزء منها كان جنبناه. ما في حد فينا يعني أنا عملت سنوات طويلة في الإعلام وبفتكر نفسي بفهم حاجة، اكتشفت إنه لما اطلعت على وسائل كثير إنه أنا ما بعرف تاريخ إريتريا. فكتاب يعني المسقط كتب ومين كتب زي ما ذكر والجاسوس ونتفق، محتاجين يمكن لمئات الكتب عشان نغطي هذه التجربة من كثرة. إذا كان نحن بساكت واحد زي كاريفاكسيس عنده آلاف الصفحات عن إريتريا، آلاف الصفحات في أوراقه. البريطانيين يمكن ما أقل من 10,000 إذا ما أكثر 10,000، يمكن أكثر من 10. فده كله إضافة للكتب. فإحنا محتاجين فعلا نكتب 1 و2 و3 و4 عدد ضخم، عدد كبير من الناس حتى نستوعب نفهم هذا التاريخ، لأنه ما بس من أجل المعرفة، من أجل إنه إحنا نأخذ الدروس المفيدة. فشكرا الأخ والدسوس. وأنا كمان زي ما هو يطلب من الآخرين أيضا أنا بعرف قدراته ومعرفته الواسعة ومتابعته، برضو نرجو منه أن يكتب بأي كانت اللغة، وبعدين يمكن الترجمة للغات الأخرى. فشكرا له. الأخ زين طبعا. ياسين عشان أترجم لتردك على ولد يسوس. أوكي سوري شكرا يعني أيوه بس عشان أترجم قال كنا نقر ني ولد يسوس يمسجنو ياسين كل شعب ما ترانا عبي حون عبي تقال سيني عبي معادي 5 ساعات ينقرنا مالتو ركباتهم كل شعب سبهم عددات ويدما مهارز يكون معدنات كم زغرب له ينقر كوموني سماعي مساحي بلون ولديسوس تقادل ولديسوس
أبي كفال كابت تاريخنا كسب حجي تنقرني زلو كسب حجي أي تلعلني زلو كسب حجي أي تتنكفني زلو إلو إلى زعمن أنا وأنت ما خالك عيلو عمل كيتو مالتيو دحرا انتي بالحاو ياسين تاريخ مصنعسي بشارنت زي بلو بعتوبنت بصبع قامت زي تتحزي مهاري كوننيو طعمونا يكوننيو سلازي نعانا هم إرتراويان أزيد لأن نزل تاريخ نازي بصبو غير بصبو عقباب كنسنعون كنمهارون كندقاقمون كما بالنظم أول ديسوس حجي تاريخ ناي شيخ إبراهيم السلطان أمسيو تتراسوس تساوتو أنا وني سامعي مسؤول كم زعم السلة والكسب ويكا وكم زعم السلة مراحي كسب كندينا يترى خمسة ساوتو بتاريخنا حسب حجي أي تنقرن ينيرو أبز قرب أول حجي مصحف تصحيف له بزح مصحف تصحف له بزعبو ترى زي كونس بزعبا تاريخ إرترا بملو جن كاب في الله بزعبا تاريخنا ناي الشيخ إبراهيم السلطان مغنياته بزحت كم أبونا إرترا إلهم يمسكروا له ولا بعابئوا مسوزك على الزنبرة بتسايو أبو ولد مريم كوميلي يمسكروا له السبع زي ويزي مراحل زي الليل زنبرة تي هجراوي ركباتو مس كريستيان هجراوي ركباتو مس أسلامنا يكبسا سود ما تحت كوينو سوز فترة هواهو سوز فترة مسمعات سوز فترة موهدات اللي نجرا ينبرن أب تاريخنا إرترا تاريخنا إرترا سبوق جنا كنردو كم زعم السلو مرحتي تراه هو هبو مالو كفلت الله مالو كل اللي سمسة سوت تاريخ بزح دوكمنت زلنا بعد ترافاسكس حجنا أبنت أشحت جلسات زي تصحف حسب جمع صحفتي صحيفهم قديفهم على كومون أبتي بريتش لايبراري أشحت دوكمنتس على أي تسأل الله حساب حجي سلازي نحنا حدا مصحف وي كلتا مصحف ناي على مسجد تسفايو هون ناي كالوت صحف حساب حجي سبوق يو كتابع زلو صحوفات يو جن كا أخولا يكونن كسب حجي بزح مصحفتي يدلينا له عمق لنا وبعمق نتي تاريخنا إرترا زي صنع يغني اللي والدسوس نتي ذهب كان مخرطاتنا ذهب كان نادا. شكرا جزيلا. تفضل ياسين. طيب ايوه نعم. شكرا اخ زين. طبعا انا اتفق في موضوع الجنديه. يمكن انا عندي مسوده كنت بشير فيها لانه للمجالات المختلفه من ضمنها انها جندت عشرات الاف الايطاليين، لكن اعتبرت ايضا المجال بتاع التجنيد برضو التفاعل بيكون اقل من المجالات الثانيه. هو اكيد مهم، لكن ايضا بحكم العسكريه يعني، وتاثيره بعدين ظهر. طبعا هذا التاثير ظهر لما شكلوا الجمعيه بتاعت المحاربين القدامى، ولما شكلوا الحزب بتاع اريتريا الجديده. يعني يعتقد انه تركيبه الحزب ايضا كانت متوازنه، مسيحيين ومسلمين كانت متوازنه نتيجه لانه الناس دي عملوا كلها. هذه المساله طبعا عندها تاثيرها، يعني تاثيرها ما ادري 2 3 واحده من العوامل اللي عملت على موضوع توحيد الاثنين. وزي ما قلت نتيجتها كانت هذا الحزب اللي كان تركيبته حتى لو انقسم في فتره ما مرقوا منه ناس، لكن كان ينظر له باعتبار انه يعني ما في غلبه طائفيه، نتيجه لانه الناس دي عملت مع بعض في اطار الجانب الثاني. طبعا كان زين الاشياء اللي قالها كان يمكن تاكيد، ويعني اهميه انه نحن نتعمق يعني في دراسه هذا التاريخ. ما بعرف انا اذا فاتت عليه حاجه، لكن هذا الموضوع بتاع الجيش طبعا التجنيد ده دوره في سياق التوحيد الإريتري
طبعا أنا أتفق فيه تماما يعني. إذا زين ذكرني إذا في حاجة، معلش أنا آسف. لا، كنت عايزك تعلق برضه ياسين على الإرهاب اللي مارسته المنظمة الشبابية، حجمه كان قدر شنو؟ لأنه مصادر تشير له بأنه كان كبير يعني، وأنه كان يعني زرع الإرهاب في أوساط الإريتريين يعني. يعني نعم. قضية كان طبعا دوره كبير، وزي ما ذكرت أنت المسألة ما كان عندي يعني ما مسألة طائفية بس ضد الوحدة مع اثيوبيا. يعني الدليل على ذلك انه الذهاب تعرض، حاولوا يقتالوه يمكن 7 مرات، فما كان عندها علاقة. كانت المسألة مسألة إرهاب سياسي يعني موجهة ضد يعني أنا أتذكر في واحد ما أعرف أتذكر اسمه بيشير إنه يعني عدد القتلى نتيجة للأعمال الإرهابية في إريتريا فاق عدد الناس اللي الصراع في الفلسطينيين واليهود يعني قبل تشكيل الدولة اليهودية، فاق العدد بتاع القتلى ديلا. فبيقول ليه البريطانيين المفروض يجيبوا يعني قوى مؤثرة بحيث توقف هذا الإرهاب. الضحايا بتاع إنه كانوا طبعا في كل أنحاء إريتريا، قتلوا من كل المسلمين المسيحيين، والإيطاليين طبعا تعرضوا بشكل خاص لعمل بتاع إرهاب غير عادي. قتل كثيرين منهم يعني في مزارعهم في أماكنهم في الشوارع، قتلوا بسبب إنه دايرين يعني يهربوا وكذا. وفي فترة من الفترات طبعا كانوا أيضا لأنه بيأيدوا استغلال إريتريا وكذا. فالإرهاب ده هو طبعا متسق بحركة الانضمام، واثيوبيا عندها دور. كان يعني كثير من الإرهابيين ديل كانوا بيمشوا يتعالجوا في تجراي ويرجعوا، يعني يمشوا يتعالجوا ويخشوا الاثيوبيين يعالجوهم اللي بيكون جريح ويرجع، وكان أيضا تجيهم أسلحة وجيهم تمويل. فلعبت هذه المنظمة دور كبير للحد إنه اسمها تقع على اسم الحزب الأصلي. هي منظمة شبابية جزء من الحزب، لكن اسمها تقع على الحزب الأم يعني الحزب اللي هم فرع منه. أبتي أنا أبتناتي كومنت قبل كله حاو ياسين تايلو أب عسكرنت ويد ما أب military institution كل شيء ترى اللو تبع الله حق هايها جن أنا أتوكرو زي ما هبي مخنيات أب أزركب موسى ويد ما أب مونجو بعسكرنا زنبري موسى كسب كندتي ميزان زلو خويني عاي تسمع عن مخنياتو تفاعل انتي تبلو قرمين تفاعل interaction مالتيو كم عب نجار يوسف تكون أو ويد أي أقدسنا تحبكون سلزي إيه تزي كوينو تبع الله بزوحات يوم إريتراويان بعسكرنا الزخود وبزوحات إريتراويان كأ أبزي صراحة زي تسمبيروم تلاليوم تفاديتهم أبو بحنسام نيروم جين يبل ولا دحرايون تلي مستشنفو أبتي أم مسارتها نايت بوليتيكاوي مسرحنا إريترا ترى تساوي توم شعو وتهدراز نبرو هذا بارتي ني اللي زدقف إريتريا الجديدة حدث إريترا زبل ويدماتي ناي قدايم تواجاتي وي حربينياتات المحاربين القدامى ترى تساويتو زي مسرح زي يا إليه عم من تبع الله هايلو دحرايا بتناي محبر من سيات عند النت زرقو حزن بري قبر شبراوي كمي خمس نبري أو يبلي سامع مساحات تبع الله حبيت راي تساويتو السدمة حادي هايمانته ملكع كن هو يبلنان مغنياتو تمزق التلوز نبرو هابكلتو هايمانوتات يوم تراي امبي ني حادنت وين عندنت مسيوبيا يبلو سلز نبرو يقتل نيرهم
ካብ ክልቲኡ ወገናት ብቐሊሉ ክንሪኦ ንኽእል ኣቶ ወልደ ማርያም ካብ ቅትለት ን4-5 ግዜ ዲሒኑ ዝበሃል ዘረባታት ኣሎ ስለዚ ከም ሓደ ኣብነት ክንወስዶ ንኽእል ኢና እቲ ጉዳይ ድማ ንሓደ ሃይማኖት ዝምልከት ወይ ሓደ ሃይማኖት ዘጥቅዕ ኣይነበረን እንታይ ደኣ ነቶም አንድነት ምስ ኢትዮጵያ ዝቃወሙ ንዕኦም ታርጌት ገይሩ ዝፍፀም ዝነበረ መቕተልቲ እዩ ነይሩ to the extent ይብል ኣብ ገለገለ ፅሑፋት ኣንቢበ ኣለኹ እቶም ኣብ ኤርትራ ዝተቐትሉ ኣብቲ ግዜቲ ብግዜ እንግሊዝ ካብቶም ኣብ መንጎ ፍልስጤማውያንን እስራኤላውያንን ኣብ ኣርባዓታት ገና እስራኤል ከይተመስረተት ኮላ ዝተቐትሉ ይበዝሕ ነይሩ እቲ ቁፅሪ ይብሉ ስለዚ ግብረ ሽበራ ኣብ ዓድና ወኣብኻ ግብረ ሽበራ ነይሩ ማለት እዩ ናይ ዛዮኒስት ሙቭመንት او ياسين ايبالون نز ጉዳይ እዚ እቲ ግብረ ሽበራ ኣብ ዓድና ክሳብ ክንደናይ ከም ዝነበረ ዘመልክት ሓደ ሓበሬታ ኮይኑ ረኺበ يعني باليقني لي اوكي استاذ ياسين انا عندي معلومه صغيره ممكن يعني تفيد في هذه المساله وعاوز اقولها. نعم تفضل. أنا يمكن كنت أعتقد محظوظ جدا سنة 1982 قابلت الشيخ إبراهيم سلطان في الخرطوم وبالتحديد في فندق الكرامة كان نازل هناك عشان أكون دقيق للمسائل هذه وأنا قدرت أتوسل إليه لأنه أنا كنت قاعد وأنت ممكن تعرف الترزي محمود إبراهيم كنا في الدكان بتاعته فأتى إلينا الدالة وعامر الأمين كانوا معي وقالوا لي هل تذهب تقابل الشيخ إبراهيم سلطان؟ قلت له في حد يأبى هذه الهبة؟ فأنا قابلته حوالي الساعة 8 وسألته بالتحديد قلت له يا شيخ إبراهيم سلطان لماذا سميتم الرابطة الإسلامية حزبكم الرابطة الإسلامية؟ لأنه أنا يعني في ذلك الوقت كان إحساسي إنه هذه المسألة يمكن هنا يعني أدرت أو إثيوبيا يمكن لعبت فيها كان هذا المسائل. فبالتحديد يقول الشيخ إبراهيم سلطان نحن ما عندنا علاقة بأمور بتاعت الإسلام والشريعة وإلى آخره. كل ما كان يعني لدي في اهتماماتي يقول إذا كان أنا عاوز يكون لدي تنظيم يعني قاعدة عنده قاعدة عريقة وبالتقرأ قال لها أنا إسلام مني التسميت إلا تقرأ من حنتشي ما قل لي إنكو أفقرها. فالحقيقة أنا يعني بعدين لما سألته قال حتى لما جبنا المرقني وإلى آخره كل الهدف هو إنه على أساس إنه من الشماغل ناخذ القاعده الكبيره. فدي المعلومه اللي ذكرها لي الشيخ ابراهيم سلطان وما ذكر سبب اخر والاسباب الاخرى كانت واضحه بالنسبه لنا والسؤال ايضا يعني نتيجه للناس اللي كانوا هناك يعني ما كان يتسع لاكثر من كده بالنسبه لي المجال. هذه هي معلومة أيضا إنه تقريبا من حنتشي ما قل لهم كو أفقر رابطة إسلامية من إيبل. أنا أنت أخذ لوز أني حين إشتي حبريتا أبشحين شعدت 280 كلتن سامر أب كارتوم نيرا قد أمو خينو كلتا بصوت الدالة عامر الأمين احنا شيخ ابراهيم سلطان الله رابوخن كيدينا تخيد دوم سانا لو نزي خبز قابير هي بخميدي كيد مساخون كده بس أنت بقيسنا عشان من تخون قاب حجي تسميه اللي خون أبكارتم فندق الكرامة يبحالتي هوتيل حريف اللوز نبري. أنا حتى له النيلي شيخ إبراهيم إذا سلفنا هكا مزخل هاجرها وتحسدو نمنتاي رابطة إسلامية الكايو. أنا شعب أمرويز نبرزي قدايزي إثيوبيا بزوحيا تصاوت اللوني رازبل أبحنقولي له أنا إذا سمزي رابطة إسلامية أنت زيبل تسفح مسرتاتنا تقري كما يجي خاف
كان تحت إجري نايتهم شماغل لخصحبهم سلزي እዚኣቶም ልዕሊ እስላም ክኾኑ ስለዘይክእሉ እዚኣ مين استتغمنا الله هنا وبتجري قال أنا بتجري الزت اللي تزربه أنا رابطة إسلامية من ديبل إلا شماغلة من إلا تجري من حنت ما شماغلة مكون هسه ما لسه كم يجي رخاب تحكي وسدهم كالي مخنياتات ولا حنتي مسلمنا يكون مسجل يكون بالتححز أي نبرون نتي ببروغرامنا وقابو بروغرامو إنجليزي وات بروغرام أبتوان تعدمه دحان نيروما شيخ إبراهيم سلطان من صبو غيرو إنجليزي كبسا إندستريال كنجبرو ولا قطباو شنو خوي قال سلي نيرو كبسا إندستريال كخون متحت حرشاك خون كلتيو كمالالا زي قطباوي بروغرام ناي بلا شيء اللي ما ذكرته حتى تطرق لمسألة اقتصادية قال حتى في برنامجنا الاقتصادية قال إنه الكبسة كنا واضعينه إنه يكون منطقة صناعية والمنخفضات تكون منطقة زراعية وتكون اقتصاد متكامل من الجهتين. فهذه المعلومة حبيت أضيف أستاذ ياسين وتفضل. أستاذ قرماي برضو في بروفيسور أمريكي وباحث كتب كتاب عن الرابطة الإسلامية في إريتريا وخلاصة الكتاب بأنه الرابطة الإسلامية كان هي عمل وطني سياسي بحت ما كان له علاقة بالطائفية ولا خلاف يعني. أنا داير حتى جوزيف بونيشي اللي ذكره ليش اسمه طبعا دارس تاريخ موجود الكتاب. تفضل أستاذ ياسين. أيوة شكرا أخ قرماي شكرا على المعلومة دي. أنا داير أضيف حاجة يعني إنه الرابطة نفسها مش كان العامل الديني القوي المحرك لها يعني نجيب أبو بكر المرقني عملوه رئيس الرابطة في فترة معينة قام انضم لحزب الانضمام وهو كان أقوى رجل دين في إريتريا انضم لفترة ما في ناس مشت عليه يعني كان خلاف بينه وبين ابراهيم سلطان ومشى هناك واضطر يرجع اقوى رجل دين يعني كان في اريتريا الوقت ذاك المرقني بالاسره عريقه وكذا وحد ما هو اضطر يرجع مره اخرى. الرابطه يعني حتى لو جينا في الجانب الثاني زي دقلل الجيلاني كان في اللجنه بتاعت غرداد لما شعروا انه عنده ميول يمكن كده وكده يمشي قاموا فصلوه. تخيل انت ذيل بيكونوا كانوا يعتبروا تجري وهو يعتبر نفسه الزعيم بتاعه فصلوه من اللجنه. لما فصلوه رفض يسلم الممتلكات والحاجات المعه الوسائط فالبريطانيين خوفا منه تحصل مشكله اجبروه انه يسلم الحاجات المعه. فالنفوذ بتاع الرابطه وبتاع ابراهيم سلطان كان وصل لمرحله انه خلى النفوذ الديني والنفوذ القبلي بتاع ورا النفوذ بتاعه هو اقل من النفوذ واقل من النفوذ بتاع الرابطه. فانا بعتقد تفسيره صح وهو الكل كان بيتفق انه الرجل ده كان بيتبع تكتيكات ذكيه. كمثال البريطانيين يقولوا شنو مثلا في كتاب بتاع تيرفاكسس حول اريتريا مستعمر في مرحله الانتقال يقول الرجل ده ذكي اكتشف حاجه قال الفترة اللي كان بيسافر فيها برا اكتشف انه مصير اريتريا حيتحاسب برا مش في داخل اريتريا فخلى الناس قال جايطين وهو مشى وصل وحاول يقابل مين فاكتشف المسألة دي وتحرك بشكل سريع وكده. ده إضافة بس للكلام بتاعك وشكرا على المعلومة اللي أضفتها. اوكي اي كل ثاني هو اتي ناي مسلمنا قد هاي أبسل في متأثر إسلاميين حياة لا ينبرر نتزحيله أبو بكر المرقني ناي خاتمية أنت شنو سيد أبو بكر المرقني وي محمد المرقني كوني خل أبال نيرو عندنا نتي سلفي قدي هو ناي مسلمنا قد هاي انتزخون تزعل عدا خبتهم زلعلوا ناي مسلمنا مرحتيو نيرو قرماي اتي رئيس الرابطه تعلاوي شمو ابالي كونن رئيس الرابطه ابتدى ريحنا تبكر انت صحيح له
محمد ابو بكر المرغني يزبها شمو تعلاوي شمو الرسمي. لا بس الناس تقول في كرن انا جزاوتي كرن سيد بكري، سيد بكر المرغني يزبها، لكن الاسم الرسمي هو محمد ابو بكر المرغني. بس كان رئيس مش مراحينا يسلفي ينيرو بدحريو جن نتسلف قديفو تفنجلو أكلنا إثيوبيا أكلنا عندنا كوينو اتحاد مخنيات في اللي مس إبراهيم سلطان يو نيرو تخبخت برونز خالص لذي كمو وندقلل سلسترطروتي الرابطة الإسلامية نسونا أردش ما قل حلافي نيرو كابتو مش ما قلنا أردش لزخوني كابو تي نبرت كركب سندات وين كركب مستحدثة أبيو تنقداي شكر نخيفتر إنجليزاويان أقديدو متنبرت ناي الرابطة الإسلامية الرابطة الإسلامية كباكم زلو أبزي زرقين نانتايو اتينا إبراهيم سلطان أبوشتي الرابطة لعلي كله منبارو سلازي هو ازي كريو زخيل تيناي تدراخي ويتي حيلي وين تي كندي زواري نايزي ناي تسلفي تي بسمو وسيد كاب تحت سمو خاص لمنا اتخاذ يكونه تي ناي بعل ابراهيم سلطان لقنتن برتعن زختلو زنبرو زتفعل سلتتاتن ايونتي سلفي حيال سلفي كون زخالون نقدمت كدفو زخالن كازي من يدلو داويت أسقدوم تفضل. مرحبا حوار جزانا حمل لهم عند علكم فقايشنا كلهم زيادة أنا مسجنا خبوز اللي حاونا ياسين بتعمي أجد أسيز وأنا تاريخ بعمقة تردد له مجلس سمعنا أنت وأنا قنات يا أنا فتلي رجيتين حتى وين علم مسوق لحيا تاريخنا من 4 من 5 راح يكون تاريخ ساب حجي ذكاء دلقوا تاريخنا كله بمولو قدم جميلنا حساب حجي كنزارولو كنمهارولو زكبا تاريخنا أو نبر زي كونه كنبرولو زي كونه كنمهارولو زكبا سلزي أبزي ساعات زي نحنا عم منتهي كونتات هلنا نفلتي بحما كونتات بالتعم أبحادي سرقار زكونه مري زكونه إنتنا زين فلتولو انتهي إنتنا مودقنا زين فلتولو كونتاتنا أنا زين هاي 4 5 سنبرنا يا بوتاتنا قالسي جينا يجي بالتعمي بحق حياة قالسي فهمتاي كل تاتا تجيرو موداتا تي زعل كثري طب رئيس مالاو حيلتات عبيت حيلتات زعل مسوطو تريرو بتر حيزن مرر وزيو نمرو نصانه كمتكا تايبلو نيلو افدجين حزبي خفيتو مخقالس قاليسنا خا هنا كلها نزم حجي ابزي كبا جميركا مالتي ወይ ካብ ትሕቲ ቁርተይ ዘለዉ ኩላና ታሪክ እዚ بعمقت كم نحاونا ياسين قاتزي تنتنا هذا كله الفلطين زي غيرنا خنا بقى تقاليسنا زي تبهال زي تقدم مسوء تخفلنا نقولهم تم عرمشش نقولوا تي ابدي زخفاف لنا زنبره ابزي 4 5 نقولوا تي قاعد تاي بهذا يقولنا نقولوا شعر ناسي نسالنا تعودنا قل إيش تاريخ زخفة تاريخ مثلاً هذا له كنعقبه أي كألنا فلمتاي أنت بدحرتنا أنت بعجلنا أنت بسنتنا نحنا إحنا تاريخ مسرح لنا فعدي كبا جميل
حجي نحن خير 30 عام 33 عام وين نهله هونا ياسي انتهاي تاريخ تبنا نايزي زدنا وقت ودينا زلراسي انتهاي تاريخ من كساسات الله مودوات الله انا بهلا انزي دول بلزي انتهاي تاريخنا تم كساسات يا تنسي هم جرس أبغي سناناس تعودنا حج خان إحنا خان زهزبنا خان إحنا نخلده تسفهم كونون نخلده إذا من كساسات الوقت تاريخنا انتهيو حجي قديت صدقت كذا معلش تقلص أنا ندخل تاريخنا على حجنا أي 30 عام دحرنا صارنا دحريو استسوى حزبنا دحريو طفئ حزبنا دحريو كهاسة مسألتنا أكو بزح نحن هاجر الناس أوصينا أكو أبس سدت نازلنا هاجر كمان كنا كلاين نقدر انتهى تاريخ تبنا. اوكي. سؤاله طبعا بالاختصار اولا يشكر الاخ ياسين للسرد التاريخ الشيق الذي قدمه، هو تاريخ الأربعينات، وتاريخنا طبعا لم يتوقف عند ذلك إلى حتى هذه اليوم. أيضا بعده يعني كان تاريخ الكفاح المسلح، وتاريخ الآباء والأجداد هو تاريخ بطولي، ونتاجه كان أيضا تاريخ الأبناء الذين نادلوا من أجل الاستقلال وتم إنجاز الاستقلال، ولكن لم نحافظ عليه. ما هي الأسباب عدم يعني التي أدت إلى الإخفاقات التي نعيشها اليوم وإلى الانكسارات التي نعيشها؟ ماذا تقول في هذا الشيء؟ وإن كان إلى حد ما يعني يعني يريد أنه رغم وجود التنظيمات وما تعيشه المعارضة هي أسبابه. السؤال شوية يحتاج إلى موضوع ممكن تربطه وترد عليه تماما. طيب كويس، شكرا أخ داوود. أنا داير أتكلم عن تجربتي أنا في التعامل مع الفترة دي اللي هي تعتبر فترة التكوين بالنسبة لنا كيسير، الفترة اللي بدأت تتكون فيها الشخصية الوطنية الإريترية. أنا أصلا ما كنت بهتم بهذه المرحلة على الإطلاق، أنا كنت بهتم في الوضع الحالي، التحديات اللي بتواجه إريتريا، ده كان الاهتمام البحثي. وجيت أمر مرور بسيط كده بالمرحلة دي، وكل مرة كل ما أقرأ ألقى فيها أشياء كثيرة مرات أشبهها بما حصل في الثورة مثلا. فبالتدريج اكتشفت إنه إحنا محتاجين للتحديات الحالية، للتحديات المستقبلية المحتملة لما مرينا به، محتاجين يكون عندنا فهم للفترة ديك، محتاجين يكون عندنا فهم واضح ونشوف الدروس اللي ممكن نستفيد منها. عشان كده بديت أترك الأشياء اللي كنت أهتم بها وأركز على هذه الفترة بتاعت التكوين، لأنه بعتقد أنا ما بس التحديات بتاعت 30 سنة هذا النظام وما حصل لنا، التحديات ممكن تكون ليه قدام. الجانب الثاني طبعا اهتمامنا بما يحدث الآن لا يمنع من أنه نحن نهتم بهذه المرحلة، لأنه ده التاريخ واحد، أنت عشان ما تفهمه يجب أن تفهمه كله. فده السبب بتاع الاهتمام بتاع الأخ داوود، بأنه يعني أسلط الضوء على هذه المسألة اللي هي بقت أعطيت عنوان لهذه الندوة يعني. أنا تيناي هاجراونت التهانسلو موائل أبو كزارب وين بزح ناتي كابز قدسلو نتبتاتاي نبرندن
نزي ناي لومي شجر زن نبرو زلنا شجر نعو كتمتن نعو خدسسم زعبو خصنعن ابز تبقس كله جن ناي قدن دحريت تمليسه اتي ناي مهناس هاجراو الناس زنبر موائل ابو نخيز زقددكا نجرات سلازرخبكو يبزعبو الزارب زلخو اذا مالتي ازي لومن نبرو زلنا صباح وين ان امته بزعبو صبوخن كيدوي صبوخن سرحابو انت دا خوينا اتي نايت مالي كنفلطو الو نازبل عقبت ابو سلوز بصحكو يزي ناي لومي ززاربولو زلخو ወይ ትናይት ማለት ዝዛረቡ ዘለኹ ስለዚ እቲ ናይ ሎሚ እንዶ ንግበር ናይት ማሊ ይጽናሕ ዝብል ናይ ሎሚ ክገድፎ እሞ ናይ ሎሚ ገዲፈ ናይ ጽባሕ ናይት ማሊ ዝዛረብ ኣይኮንኩን ዘለኹ እንታይ ደኣ ንናይ ሎሚ ክዝዛረብን ናይ ሎሚ ናይ ጽባሕ ክዛረብን ናይ ግድን እቲ ዝሓለፈ ንዕኡ ደቂቕ ኣፍልጦ እንተደኣ ዘይብልና ነዚ ሎሚ እንነብሮን ፅባሕ ንጥምቶን ብዝግባእ ክንነብሮን ናብኡ ገፅና ክንጓዓዝን ስለ ዘይንኽእል እየስን እዚ ግን እዚ ናይ ሎሚ እውን እዚ ናይ ዝሓለፈ 30 ዓመት ብዛዕባ ወይ ንዛረበሉን ወይ ኣይንግደሰሉን ማለት ኣይኮነን ንዕኡ ንክንግደስ እየ ንድሕሪት ተመሊሰ ዝርኢ ዘለኹ ምክንያቱ ኣብ ኩሉ ምንቅስቃሳተይ ኣብ ኩሉ ዝገብሮ ተመሊሰ ንድሕሪት ክጥምቶ ዘለና ነገራትን ከጽንዖ ዘለና ነገራትን كنصنعوا زلنا نقرات سلازرية يغني الليل عندهم. أستاذ ياسين في سؤال جانا محاول من الماسنجر بيسأل عن المصادر مصدر معلوماتك لأن السوريين يعني حاولوا يزوروا في التاريخ ده. اوكي المصادر طبعا انا استند الى واحد الارشيف البريطاني استند الى وثائق الامم المتحده الوثائق تحت الأمم المتحدة بما في ذلك التقارير زي اللجنة الأربعة اللي كانت بتقابل مختلف التنظيمات والزعامات وكذا في تقاريرهم التقارير بتاعت اللجنة اللي أرسلتها الأمم المتحدة تقارير مفوضة الأمم المتحدة وبعض الكتب زي المسجد وغيره يعني تخست نقاش وغيره ففي الوثائق الريفرنس يعني موجودة وكثيرة يعني أغلب تاريخنا يعني الواحد لو جاء شاف الارشيف البريطاني يعني يلقى إنه الحياة السياسية اليومية في بتاعت إريتريا كانت مسجلة يوميا يعني التقارير البرقيات ما كان يحصل في إريتريا ما كان يعملوا له السياسيين الأحزاب وكذا فهذا الارشيف البريطاني ارشيف ضخم جدا زي ما قلت تقارير الأمم المتحدة كثيرة جدا يعني من اجتماعات الجمعية العامة للتقارير اللجان الدول الأربعة الكبرى كده فالارشيف مادة متوفرة أنا يمكن عندي واحد تاريخ كتاب واحد عامله اثيوبي اسمه شمت ده بيستند على بعض المعلومات بتاعت منه من أوراق نجا هيلي سلاسي نجا هيلي سلاسي ده العقيد ده هو اللي لعب الدور الرئيسي في إريتريا يعني هو عقيد وأرسل كممثل اثيوبيا من 43 كانت تحاول ترسل مندوب وكانوا البريطانيين رافضين وسمحوا لهم في 46 في مارس 46 جاء وابتدى يلعب دوره ده عنده أوراق بتاعته موجودة في أديس أبابا في الإرشيف في اثيوبي مستند اليها اسمه شمت زي ما قلت بروفيسور بيذكر فيها يعني حتى في اشياء ما تذكروها الاريتريين وانا ما بعرف يعني مثلا بيجيب رسائل ارسلوها ولد اب وبرات سما وحمد عمر قاضي للامبراطور هيلي سلاسي مثلا دي ما في مصادر اريتريه وانا ما اقدر اتاكد من مصداقيتها فانا كل الاشياء الكلام اللي قلته ده مستند فيه لوثائق بتاعت البريطانيين لوثائق الأمم المتحدة لوثائق الأحزاب نفسها عندها وثائقها يعني حسب ما نقول مثلا قرارات الحزب الليبرالي التقدمي دي قدموها في ورقة للجنة الأربعة الكبرى لما نقول
القرارات بتاعت الرابطة الإسلامية قدموها للإدارة البريطانية وموجودة في مخطوطة باعتبار إنه وحدة مسيرة. دي هي المراجع بتاعتي. شكرا لك أستاذ جرماي. كي حبريتاتك كابيخا ترخبو زبليو نيرو تحتو منشي ناي حبريتاتي قدامي ناي عد انجليز ارشيفيو كوبون ناي سندات ناي حبرات منقستات سبساب لوخ حبرات منقستات بفلا يبتنا عد انجليز سندات سقاب معالتاوي مالاختطاط وي بوستس سنوديو كابو يرخبو كوبون مصحفتي ناي كم ناي عالم سجد ناي دكتور تخستنقاش دكتور تخستنقاش أبزي كال أبناي كالوت زرخبوه وين أبناي نجاه أبتيناي كمون تناي حبرات منقستات الأخرى تابع شعات ميتن 46 إذا كله سندات زياوس عكركب زكالي وتناي كورنيل نجاه هيدا سلاسة وين ناتو ملقتاتن ناتو سنداتن علو نجاش أب سنداتو كاب ناتو يتكسيو أب سندات إرثاويان كترخبو زي تخيل سندات وين علو أبزيناي تخسته نجاش كم أول سندات نايتن سلفتات لاي تي ناي ليبرال قسقاسي سلفي كم أول ناي مسلم ليج أبتمس ناي حبرات منقستاتن ناي أربعة لوخات نايتهم أربعة حيالا منقستات زنبرة من الآخات صدوا زنبروا من الاختطاط إذا كله كابتي منشتات ناي كاب منشتاتي. يا أستاذ إسماعيل الأحمد. أهلا، مساء الخير مرة ثانية. ياسين، بصراحة يعني ممكن في حوار هذا، يعني في حوار لوعي المشترك تعتبر ندوة نموذجية يعني في الصراحة، يعني لأنه فيه جديد، يعني لأنه أي دراسة سياسية، تاريخ سياسي، يعني النهج يعني مهم هو يعني. فأنا شايف نهج جديد يعني في محاولات السرد أو كمان دراسة أمورنا السياسية، يعني سواء كان في الأربعينات ولا غيره يعني. وأنا بصراحة يا هذا الندوة هذا تستحق يعني منصة بتاع الجامعة، يعني يا ريت هذا يكون في جامعة قرن أو كمان في جامعة غردات الناس تدرسه وتسمع منك يعني. فالشيء الجديد هو النهج هذا، يعني فتح باب جديد، يعني كيف نتناول المادي، يعني المادي السياسي يعني. ف يعني يعني النقطة المهمة هو كمان زي ما يقولوا التيكهم، يعني النخبة بعد النخبة في الأربعينات كانت تتعامل يعني مع العامة، يعني دور العامة أو كمان مزاج العامة أو الشعب كان يؤخذ في الاعتبار يعني. فهذا الدور بتاع شكرا برضو أخونا قرماي، يعني الشيخ إبراهيم سلطان، يعني لما تبنى هذاك النهج، معناها يعني مش استقلاله بس، يعني اللي كان محتاج له الشعب في إريتريا مش استقلاله بس، يعني مش استقلاله بس، استقلال كمان يجسد التغيير. يعني الثورة اللي حصلت اللي قادها الشهيد يعني إبراهيم سلطان ثورة اجتماعية، يعني حتى كمان في مرتفعات، إذا قلنا نتعمق مثلا يعني في مطالب الحزب الليبرالي التقدمي، يعني مثلا يعني مسير ثقافة وتقرينيا وحاجات زي ده، يعني معناها اللي كان يهمهم هو الشعب، يعني هو الشعب ومستقبل الشعب، مش مجرد بس استقلال يعني. فأنا أشكرك، يعني أشكرك إنه أتيت لأول مرة، يعني أول مرة
يعني يكون نهج جديد يعني لتقييم ودراسة التاريخ يعني. فيعني طبعا بعد الناس لما تحضر هذه الندوات يعني الظروف الراهنة هي اللي تدخل يعني. طيب ده تاريخ، وبعدين حس ايش نعمل مثلا الاخ اللي كان سأل قبلي يعني قبلي، لكن يعني هذا النهج هذا هو يوريك كمان ممكن تمده او كمان يعمل سبيجلين يعني ينعكس على البلد الراهن يعني على النخبه السياسيه الحاليه اليوم يعني اليوم يعني يعني اعتبار المزاج الشعبي يعني مزاج القاعده مزاج المواطن العادي هو مهم يعني هو مهم. الناس تدرس كثير من هذه من هذه الناحيه يعني. فانا قبل ما اطول يعني طبعا الاخ زين شويه تطرق في النقطه اللي كانت احدث بها عن النهج هذا والمزاج الشعبي والتغيير وحاجات هذا مهم هو. وانا اشكرك جدا. ويعني يعني طبعا يعني في العبور يعني انا عاوز اخلص يعني التاريخ الإريتري زي ما تفضلت يعني الأرشيف بتاع الإنجليزي وأرشيف الإيطالي وأرشيف الإثيوبي ديل الثلاثة هم الدارس الجديد أو كمان الباحث الشديد مفروض يهتم بهم يعني. وفي كنز في بريطانيا يعني اللي موجود فيه. وإن شاء الله يديك يطول في عمرك ويديك القوة وتأتينا زي ما أتمنى الأخ زين بكتاب يعني حول هذه المسائل القديمة. وشكرا جزيلا. شكرا لك أستاذ ياسين. ايوه هل ممكن ناخذ اثنين اثنين؟ انا دي كده ظاهره لكم الصوره دي لا ما ظهر. كده ما ظاهره. لا ما ظهرناها بالصورة. انا الكاميرا وين المفروض تكون بتاعتي؟ نبيل حجزه بتكنيك ياسين طيب كرايم انت سكرين كده ظاهره. كده أنا أعمل لك كوهوست، تقدر تشارك بالكوهوست دقيقة ثانية. هيرين صعدا ورقتي لا هيرين. ايوه حجزه نبيل. أنت الآن كوهوست أستاذ ياسين ها عمل لها مشاركة في الشاشة. لان هي ما في الاسم شو ما في موبايلي. ما في اللابتوب نفسه. لا في لا انا ما شغال من اللابتوب ما خاشي من أوكي. اللابتوب. كنت حملت عليكم لو من اللابتوب. فانا كنت داير اوري شنو للناس اللي بيسالوا من الوثائق. كنت داير اوريهم يعني دي جريده بتاعت اثيوبيا بالعربي بتاعت حزب الانضمام جريدته صوره منها كمثال يعني انه الوثائق متوفره. يعني الناس زي المصورين حاجات كثيره جدا يعني احنا ما عندنا. مثلا عندك القانون الاساسي بتاع حزب الانترنت بالعربي في كتيب مثلا. فالوثائق موجوده. بس انا حتى ارد على الاخ اسماعيل اظن اللي حترجمه اول. أوكي ممكن أستاذ جميل يترجم السؤال بتاع المداخلة والتعليق مع بعض. تفضل أستاذ ياسين. نعم ما في تفضل. ترجمه. لا حيترجم الاثنين مع بعض. تفضل أنت ترجم. خلاص اوكي. طيب انا اشكر طبعا استاذ اسماعيل على تعليقه وعلى يعني الاشارات بتاعته. و يعني زي ما ذكر هذا التاريخ يعني تاريخنا ده يتطلب جهد غير عادي. ونتفق معه فيما ذهب اليه. واتمنى انه انا ايضا اكون في حسن ظنه وفي ضغط زين واقدر انجز شيء حول هذه الفتره يعني من التاريخ بتاعنا. تقريبا ما في حاجه ثانيه غير انه اشكر الاخ اسماعيل وانه انا اتمنى ان اكون. شكرا لك أستاذ جرماي.
ايوه أنا إسماعيل هنا تترجمة إسماعيل ترجم لنا كترجمة اسماعيل اللوندي. اسماعيل عليكم اسماعيل عليكم ترجمة الخطأ والتعقيب. تعرف قرما يعني شوية خنحجز يعني أنا زبلوز اللي سي بحصيرو زي سمعنا له مشت سي أبنتاوي الحركة زي جزاسي كابز كل جزء قم نجار زلوا إذا قرب جنسي خم أبنتاوي أبركتو يزوسدو إلى الله خابو حليفو خانم يعني أنا أبنتاوي زخون انتايو حدش أجابنا أصلا ፖለቲካዊ ታሪክ ስለ ዘተኣታተወ እያ ንሱ ከዓ እንታይ እዩ እዚ ኣብዚ ዝተቐሰ ኩነታት እዚ ያኔ እቲ ኣገዳሲ ነገር እዚ እቲ ፖለቲካውያን ዝነበሩ ወይ ከዓኒ ልሂቃን ናይ ፖለቲካ ዝነበሩ ክንደየናይ በቲ ናይ ህዝባዊ ድርኺት ወይ ከዓ መዛጅ ወይ ከዓ ዝነበረ ድልየት ናይቲ ህዝቢ ዝነበረ የማልኡ ነይሮም ስለ ዘርእየና يعني ምክንያቱ እቲ ዝድለ ዝነበረ ሽዑሲ يعني ነፃነት ጥራሕ ዘይኮነሲ እቲ ዝተገብረ ለውጢ ምናምነት እዚ ሼክ እብራሂም ሱልጣን ዝመርሕዎ ትግረ ሽማግሌ ዝነበረ ለውጢ ንክቅፅል يعني እቲ ነፃነት ንክቅፅል መዛጅ ምንባሩ ተረዲኦም ልዕኡ ክእክብ ዝኽእል ምግባሮም እዚ ብዘይመጠን ኣገዳሲ እዩ ኢለ ካብ ሓሊፈ እውን እዚ ኣፕሮች እዚ ወይ ከዓ እዚ መርሆ ናይ ኣፀናንዓ ፖለቲካዊ ታሪክ ክትመሃረሉ እዩ ዘለና يعني ምናልባት ቅድመይ ሓቲቱ ዝነበረ ዳዊት ይመስለኒ እቲ ሕጂ ኣብ ከምዚ ዓይነት ተረኽቦ ክንረከብ ከለና ወይ ከዓ ኣብዚ ሚይጥ ክንረከብ ከለና እቲ ሕጂ ዘለናዮ ኩነታት ፀቕጢ ናቱ እዩ ዘገድሰና يعني ግን እዚ ናህይ እዚ ወይ ከዓ እዚ መርሆ እዚ ሎሚ ምሸት ዝሰማዕናዮ ኣፀናንዓ ናይ ፖለቲካዊ ታሪክ يعني ምዚ ሕጂ ዘለናዮ ከማን ይዋሰብ እዩ يعني ምክንያቱ ኣገዳሲ ዝገብሮ እንታይ እዩ እቲ ህዝቢ ዝደልዮ ነገር እቶም ልሂቃውያን ወይ ከዓ ፖለቲካዊ መራሕቲ እቲ ተረክታ ናይቲ ዝመርሕዎ ዘለዉ ህዝቢ ኣብ ታሕቲ እንድሕር ደኣ ዘየስተባሂሎምኒ ምስኡ ኢንተራክት ወይ ከዓ ምስኡ እንድሕር ደኣ ዘይተዋሲኦም ቁም ነገር ክገብሩ ኣይክእሉን እዮም ስለዚ እዚ ናይ ብሓቂ ዓብዪ ኣበርክቶ እዩ ኣብ መጨረሻ ኢለሲ እዚ ታሪክ ናይ ኣርባዕታት ድዩ ናይ ኤርትራ እንድሕር ደኣ ዘሊኻሲ እዚ ዓነቲ ምህርቲ ተበርቢሩ ዘይውዳእ ሶርስስ ኣብቲ ያሲን ዘሎ ቦታ ኣብ ዓዲ እንግሊዝኒ ኣብ ዓዲ ጣልያንን ኣብ ኢትዮጵያን እዩ ዘሎ يعني እዞም መንእሰያት ናይ ታሪክ ከፅንዑ ፖለቲካ ከፅንዑ ዝደልዩ ሰባት ኣብ ሰለስተ ቦታ እዩ ኣድራሻ ክኩዕክዎ ዘለዎም ኢለ እያ ሽኩረን ወዲ ኣለኹም اوكي كحساي جي لا قبل كحساي دبوس نيرو بس دبوس نيرو ودغ نيرو وين وابيلو له اوكي استاذ دبوس ودي غيمبر صبوق كمال كمان تيغو مجمريا صنع كحساي حنسب بس نيرو غد مخا نيرو حساي حنسب قد ما كان يعرف ودي قرأتها تفضل دبوس مجمريا ناس غزا خمت لموت سلام دحر مبال نزي مدب زي مقربكم كما سكني دالي تسيلا خا قمتي صوت زبلو نياسين زقربو ورقت بطعمي أقداسي مخانو قلسي دالي مالتي بس مخانيازي كما سكني دالي إذن زي صحف ويكا لوم زقربو كلمة حجي قال نطار سمع زنبري زي تتح هذا نقر كلاقب كيلو ولاية حسب مالتي أبزي ترافيسكيس بيبرز بحال بعد إنجليز أبزي بودلين لايبراريز بحال بزح دوكمنت سالو حجي حد أوان كاو كوبيس قبر كون تايري قبيلة التجري زمل رئي مالتي أقات عمل لومي سقيل ورقاتي قنصل نيرس كوبيس قبر كو أنا كوم زبر رئي أبزر بخاقا لومي قبيلة التجري الكامالتي
مساء تحايزو قرماي زبلاون تحبريت أبو خلا الوايو كالون تاي سمعيكم حبرة حلف كله محمد سعيد ناودسي كابو يحب أنيرو كان قاس كله بتناي تاشمو ምናልባት አብኡ ምስ አንድነት ይኸይድ ነይሩ ክኸውን ኣለዎ ዝብል ንእሽቶ ወረ ሰሚዐ ሳብ ክንደይ ሓቅነት ዘሎ ኣይፈልጥን እየ ስለዚ ናተይ ሕቶ ኣብቲ ቀቢለት ትግረ ክትብል ከለኻ እቶም ትግረ ንብሎም ዝነበርና ጥራሕ ድዮም ወላ ሽማግለ እውን ምስኦም ተሓዊሶም እዮም እቲ ቀቢለት ታሽም ዝብል ምክንያቱ ኣብኡ እንታይ ኣሎ በደና ሳዲ ገለ ዝብል ኣሰራርዓ ናይቲ ሕብረተሰብ ኣሎ ስለዚ ኣብቲ ድሕሪ ራቢጣ ልእስላሚያ ምቋሙ እውን ጀላኒ ዝበሃል ገዲፍዎ ኸይዱ ከኣልካ ማለት እዩ ስለዚ ናተይ ሕቶት መፅእ ኣብዚ እቲ ድሕሪኡ ዝተረኽበ ናይ ደቂ ባፅዑን ዝበልካዮ ሽሙ ኣይሓስኮን እንደገና እውን ናይ ምዕራባዊ ቆላ ዝነበረ ምፍንጫል ኣብዚ ናይ ትግረን ሽማግለን ዝብል ዝተመርኮሰ ኮይኑ ዶ ርኢኻዮ እቲ ምፍንጫልሲ እቲ ምክንያት ክጠቅፅ ፀኒሕካ ብዙሕ ማለት ብሩህ ኣይኮነን ዝብል ነይሩ ስለዚ ምናልባት እዚ ናይ ደርቢ ፍልሊ ዘለዎ ኮይኑ ዶ ይስማዓካ ወይ ከምኡ ምልክት ዶ ይህበካ ክብል እየ ዝተረፈ ብዙሕ ነገራት ዘላዓዕል ስለ ዘቕረብካ ደጊሜ ታንክ ዩ ቨሪ ማች ወዲ ኣለኹ የቀኒየለይ ፆት ኮሊፎክ شكرا استاذ قرماي. اوكي اولا الشكر والتحيه للقائمين على هذا العمل وايضا اشكر الاستاذ ياسين على ما قدمه من ورقه قيمه ورقه تاريخيه ومن خلال هذا التقديم تم ربط أشياء كثيرة ممزقة ومتباعدة عن بعضها البعض. أيضا أنا كنت أتسبح في بعض المكتوب لتراباسكس فمريت على قضية التجري وأيضا تحدثت أنت عن مسألة التجري وأيضا كنت يعني سمعت تسمع أنه محمد سعيد ناود عندما كان يقود الحركة الوطنية كان يختفي من والده لأن الوالد كان من مؤيدي الانضمام أو الشماغلة. أيضا تطرقت إلى جيلاني دقلل وتركه للرابطة الإسلامية ضمن هذا المفهوم التي ذكرته ألا وهو التجري والشماغلة. أيضا هل تفتكر أنه انشقاق الذي حصل في المنطقة الشرقية له ارتباط بمسائل التجري والشماغلة أم هو انشقاق قائم لحاله؟ طيب شكرا جزيلا أخ دبوس. أنا طبعا ما قلت قبيلة التجري، قبائل التجري، قبائل التجري يعني التجري وفي تقسيم كان زي ده ممكن اسميه بقطاع قبلي بين قبائل كان يطلق عليها هذا الاسم وقبائل كان يطلق عليها وكان تطلق على نفسها الشماغلة. ده التقسيم اللي كان في إريتريا انه بين القبائل التجري والشماغلة. وترفاكسس بالمناسبة بشار الاخ دبوس لانه قرأ ترفاكسس الاثيوبيين يتهموه بانه هو العمل الهندسه المساله بتاعت التجري والشماغلة وانه هو لعب دور كبير في الموضوع لانه هو كان في الفتره دي مسؤول من المديريه الغربيه وبالفعل هو عمل دراسه واهتم بالموضوع بتاع التجري والشماغلة. فقبائل التجري هي دي 90% يمكن كانوا من الناطقين بالتجري في المنطقة الغربية 90% كانوا. فالعملية بتاعت التحرير دي اللي قام بها لعب فيها دور أساسي كانوا معه آخرين طبعا إبراهيم سلطان. أنا بعتقد
عملت الأساس للوطنية الإريترية، عملت الأساس للرابطة. حتى لما قرروا الناس مجموعة كبيرة منهم إنه ما ينفصلوا من الرابطة، أيضا كانوا رافضين الانضمام لإثيوبيا، لأنه كان عندهم دافعين، الدافع كمسلمين ودافع ثاني كان أقوى من دافعهم كمسلمين، هو إنه يتمسكوا بالحرية بتاعتهم والتحرر بتاعهم. ما يتعلق بحمد سعيد ناور، طبعا محمد سعيد يعني جاء طبعا السودان عمره 7 سنوات، الفترة دي يعني لما عملوا الحركة 58 ما أعرف إذا كان لسه أبوه كان في الفترة ديك وهو في برسودان، كان لسه عند النت يعني، لأنه محمد سعيد جاء السودان عمره 7 سنوات، يعني جاء من إريتريا عمره 7 سنوات. فأنا ما بعرف، ما سمعت بالرواية دي، لكن أتشكك فيها يعني. ده ما يتعلق بقبيلة التجري. قبائل التجري هي مش قبيلة واحدة، قبائل كثيرة جدا كانت بتتعرض لنوع من الاضطهاد وكذا، وتحريرها كان مهم ما بالنسبة لها بس، أنا بعتقد للوطن الإريتري، لأنه شكلوا بعدين قاعدة متينة يعني. حتى الانقسام حصل سنة 50، الانقسام اللي حصل بتاع المنطقة المنخفضات حصل 50، لحد 50 كانت حاجات كثيرة أنجزت، لأنه سنة 47 لما جات لجنة الأربعة، لو كان الوقت ذاك التجري ديل ما محررين وكان حيتكلموا الشماغلة باسمهم، وكان نقى هيلي سلاسي في من 46، كان يمكن انه يكون الغلبة للاتجاه المطالب بالانضمام لإثيوبيا. لو لاحظتوا اللجنة بتاعت الأربعة دي التقارير بتاعها أغلبية الإريتريين حوالي 52% ما كانوا دايرين الانضمام لإثيوبيا. لو كانوا لقوا أغلبية الانضمام ممكن كانت غيرت. وتحرير التجري خلى التجري يجوا هم مش بس في الرابطة، يجوا يقابلوا اللجنة. قبائل التجري دي زعماء الجدد اللي انتخبوا زعامات قبائل التجري دي قابلوا الرابطة قابلوا اللجنة بتاعت الدول الأربعة الكبرى وطالبوا بالاستقلال بتاع إريتريا. عشان كده أنا بعتقد العملية بتاعت تحرير التجري ويعني ورفع الظلم الواقع عليهم كان في صالح إريتريا ككل. شكرا. عبتي زبلكو ناتي زربا داين يقني اللي نتي كله تزبلكو جن كوبات قبيلاتات تجرن كومون قبيلاتات شماغلن يلي سلازي تجري زبل ብዙሓት قبيلاتات يوم كومون تشماغلون كومو بناتهم درجة يكون تبزح مبل ترافاسكس ኢትዮጵያውያን ከም ዝጥርጥርዎ ናይዚ ናይ እዚ ማሕበራዊ ነፃነት ወይ ማሕበራዊ ሓርነት ናይቶም ትግሬ ካብቲ ዝወርዶም ዝነበረ ናይ ማሕበራዊ ምዝመዛ ትራቫስክስ ድሕሪኡ ወይ ከዓ ናይዚ ጉዳይ እዚ ሃንዳሲ ይበሃል ምስኡ ከዓ እብራሂም ኣለዎ ማለት እዩ። እዚ ምንቅስቃስ እዚ 9 ካብ 100 ካብቶም ናይቶም ትግሬ እዮም ናይቲ ስለዚ 9 ካብ 100 እዚ ምንቅስቃስ እዚ ምስቲ ሃገራዊ ምንቅስቃስ ክኸውን እንከሎ እቲ ዝለዓለ ቁፅሪ ዘምፅእ እውን ንሱ ይከውን ዝኸውን። ኣብዚ ኢትዮጵያውያን ወይ ነጋ ሃይለ ስላሴ ኩሉ ፃዕሩ ዝነበረ ንሕቡራት መንግስታት ይኹኑ ወይ ንኻልእ ይኹን ክረኽቡ ዝኽእሉ እቶም ትግሬ በቶም ሽማግለ ተወኪሎም እዩ ዝግበር ዝነበረ ፃዕሪ ኣቐድም ኣቢሎም ግን ኣብ እቲ ናፅነቶም ማሕበራዊ ናፅነቶምን ማሕበራዊ ሓርነቶምን ስለ ዝተኣወጀ እዚ ንገዛእ ርእሱ ከፋቲ በሪ ነቲ ናይ ናፅነት ሕቶ ኮይኑ ምክንያቱ እቲ ዝበዝሐ ቁፅሪ ብክስታይ ዝሓትት ንሳቶም ኮይኖም ጥራይ ኣባል ናይ ራቢጣ እስላሚያ ኮይኖም ዘይኮነ ናቶም ወከልቲ ሃልዮሞም ሓደስቲ ናቶም ወከልቲ ሃልዮሞም ነቶም 4 ልኡኻት ናይተን 4 ሓያላት መንግስታት ዝረኽብዎም ዝነበሩ እውን ንሳቶም እዮም። ስለዚ ኣብዚ እቲ ህዝቢ ብብዝሒ ንናፅነት ይብል ከም ዘሎ ኣብ ቅድሚቶም ሓያላን መንግስታት ብሳላ እዚ ናይዞም ትግሬ ምንቅስቃስ ተራእዩ ወይ ብሳላ እቲ ሓርነቶም ኣቐዲሙ ስለ ዝተረጋገፀ ስለዚ እቲ ናይ ኤርትራ ናይ ናፅነት ኣንፈት እቲ ናታቶም ናይ ማሕበራዊ ሓርነት ነፃነት ግደ ነይርዎ።
ሽማግሌ ብስሞም እንተዝዛረቡ ነይሮም መብዛሕትኡ ህዝቢ ኤርትራ ነቲ ካልእ ወሲኽካ አንድነት እዩ ዝደሊልካ ብምሉእ ንሙሉእ እቲ ኣብቲ ኣርባዕተ ልኡኻን ናይተን ኣርባዕተ መንግስታት ኤርትራውያን ከምቲ የቀድም ኣቢሉ ዝበሃል ዝነበ ብዝሕ ናፅነት እዮም ዝደልዩ ዝብል ዘይኮነ ካልእ ምኾነ ነይሩ እቲ ቁፅሪ ግን ሳላዚ ናይዞም ትግሬ ማሕበራዊ ሓርነት ምርግጋፁ እቲ ጉዳይ እቲ ቁፅሪ ካልእ ኮይኑ እንታይ ናይ መሐመድ ስዒድ ናውድ ቀዳይ ነገር ብወዲ 7 ዓመት እንከሎ እዩ ሱዳን ከይዱ ድሕሪኡ እውን እቲ ናይ 56 ምንቅስቃስ እውን ኣብኡ እንከሎ እዩ ስታይቢሎ ስለዚ ኣብቲ እዋን እቲ ከምኡ ክብል ወይ እውን ኣብኡ ነይሮም ድዮም እዚ ዝፈልጥዎ ነገር የብል ግን ብዙሕ ሓቅነት ዘለዎ ኣባህላ ኮይኑ ኣይስማዓንን እዩ استاذ قرمي ان شاء الله حنختم بالامين عبد الله اخر واحد 5 نفر 5 نفر اوكي ناخذ 2 عشان نختم. ايوه اكيد الامين عبد الله اخر واحد. الامين عبد الله انا مطر الشك خوين. ايوه استاذ كحساي. اوكي كما يمتيهم مجمريا مرحبا. حوار كم عينت أقداسي مهارن ننوح وان نزي بسولن نزي فلات انزغوني متصارفن مكاسسن زغون زنبر تاريخ بخمزة أقباب حدا نحوارن زتصاري زبره مقربكم مسقانا يقبأكم قتيلة ياسين محمد عبد الله كم عينت استمهرو بعمقت ببسلت أبيت مرتታት بكاريكلم درجة كم مهارز قبأو أرستيها بخمز عقبتها قريب كايو كم زغن رئيه لنا قنا يكونن تومنا أشتس زو عبيتون حدش ليسن مهارز لنا إنا نمثل تزي مسقانا نكبرن عها قتيلة انتهي لخي جمرون فتهو أبناي ألم سجد تسفاي مصحف أب 400 قال إندي سدقات أبرها دحري ناي مرجع بايتو لومي نحنا حزب إرترا بتواهدو كاثوليك كنيشا اسلامي كستاناي نجاجا لنا صقطنا إثيوبيا نابص حنا عمق مسكدغن كل قديفنا بحبار برث العنا هنك على سينايلوم كومو ها خوينو تغزيتي سلازي حجون دحريو نزو كل تاريخ زحلفنايو دق عندنت دق رابيطيا ويكا دقي برو ايطاليا ويكا دقي ኤርትራውያን ከይበልና ኩሎም መንእሰያት ብረት ተዓጢቆም ንመግዛእታዊ ስርዓት ናይ ኢትዮጵያ ደምሲሶም እዮም እዚ ከዓ ነቲ መሰረት ዘራጉለ እዩ ከብዚ ከዓ ከይዘከርኩ ሓልፍ ኣይደልን ኣነ ካብዚ ገለ ክሓተን ዝደሊ ነገራት ኣለዋኒ እዚ ሃይማኖታዊ ፍርሂ ብክልቲኡ ሸነኽ ዕብለላ ዝመስል ዘፍርሆም ዝነበረ ነገርሲ እንታይ ጭቡጥ ስለ ዝነበረ እዩ ከም ንፈልጦ አቡነ ማርቆስ መንግስቲ ጣልያን እዩ ናብ አሌክሳንድሪያ ወሲዱ ጳጳስ አቅቢእዎም ቅድሚኡ ኤርትራዊ ጳጳስ ኣይነበረን ስለዚ በሃገር ደረጃ ቀዳማይ ጳጳስ ናይ ኦርቶዶክስ ኮይኖም ቀዳማይ ሙፍቲ ኤርትራ እውን ተሆነ نبكايرو وسيدو طاليان قدامي مفتي إرترا أقبيهم سلازي نزي خلط هايمانوت سادسي بمعرى مسولو زحلو ولا إز مسل جن كن ريو هلنا قدنا هايمان ما رحت هايمانوت هابزي أو نماركوس يهون نقش دميتروس كم أون ناي سدرابيت مرقاني عندنا تقبلو رينا يوم إتان كالوت هايمانوتات كاثوليكن بروتستانتن كنتاي قدن يرون ولا قا كم على باغريس سايلو عند عديهم إثيوبيا يبلس لزنبر زيادة كالاي تحتين أب كبابي سمهار مسنخيل زيادة أب حرقي قون مسوعن أو ما نيتحبر تسب قرط اللي كابتخال فليز ولا إيه قن أنا كم زلن حبريتها قال شان احنا يزغف فالزون عند عديو عند النت زبل كم زنبر يتفلت
نزيعة قربت اللي أبرك مبلكالنا له كل لاي كاباتاتهم جن قال فلوتا سدرا بيتاتن مرحت هايماتن كي ترغوس نيروم يمزبال بإصر زبالة من تام بزوح بزيها هاي بالعلكة يغني اللي شكرا لك أستاذ سدسي. حتى أنا رايده حاتو نبغى اوكي انا سي حتصير حطي ولا بختار حتى يعرف فقدنيات تخونكم مالتي سخاتكم ولا ولد عمر كزارب كل ستايل مير مسلكا عرب كزرب كل سي تزرب كل حد كان دسمبودو سبات يسمبودو نيرو ويسمبيدون تزربا وصاب بيلو نيرو اوف كورس عندما يكونن نصونكا كلتي فقدنيات تخونكم زياسي ولس عمار كم عادي متن مالت فقدنيات تخوينو تاسكا دربي تبلو زربا يكونن حجينا شارع زربا بالتاريخ نا شارع زربا خم تاريخ يتمصنها نزغا خمزن اليومو زعبا زيا نص فقدنيات تخوين نص فقدنيات تخونكم مبريت زبلا زيا صبط ديرا بنيوم كوستوم تغرينيا توم كريستيان كبل مخانو فوتي جن قرم مبريت خبلا صبط يا بنيوم عرب سمعهم صمبر ثانك شكرا. حتى خاني من ولد استعمار ولا ني لا نولد عمار يا نص فقدنيات تخوين نسوق عشان يكون معلش فقدنيات تخونكم لتيهم فقدنيات تخونكم ولا تخونكم ادمي أستاذ ياسين دي حرر لها نوع حياتته السندية عشان بكا قدفة كمان تخون كا قدفة أوكي اوكي ما ادري ولد يسوس ممكن يرد اذا موجود. هو ما ضيفنا لكن ما جايب نضيف عشان يسألوه هو. ايوه معلش ممكن في مناسبة ولد يسوس يكون في ضيف ممكن نسأله هذا السؤال. وإن كان ممكن مسألة خوف، هل هو يعني خوف من اللغة العربية أو خوف من عدم فهمهم؟ يعني استسنبادي كاب زي مفلاتهم دي ويس كاب تاقوانقوا ديو تمسنباد نجزارسو كبرهو يخيلي ولديسو السقم يلا نحطه بزخون يقوم. طبعا أشكر الحوار بس كحساي مش؟ أيوة بتاعت كحساي. أشكر الحوار لتقديم الأستاذ ياسين. وطبعا سمعنا يوم يعني يسرد تاريخنا الذي كان يعني يتلاعب به الجاهلين والمتجاهلين، لكن اليوم سمعنا كلام جيد عن حقائق تاريخنا. اليوم نحن طبعا يقول في أحد كتاباته المسجد بيقول إنه من هو القائل أنا ما بتذكر، لكن اليوم بيقولوا نحن نتصارع على مسائل طائفية ومسائل ومسائل أخرى، ولكن عندما يشتد الظلم سوف ننادل مع بعض الموحدين، وهذا الذي حصل. فبالتالي حتى في ذلك الفترة كانوا ينوهوا عند اشتداد الظلم الناس سوف تتحد لإزالة الظلم الواقع عليها. الإيطاليين وطبعا هم الذي أعطوا يعني الأب أن يعمد الأب ماريقوس، وأيضا أن يرسل مفتي ديار إريتريا إلى القاهرة. لكن هذه الاتجاهات كلها أيضا يعني بطرق مختلفة يعني وقفت مع الإثيوبيين. حتى سؤاله يعني حتى في سمهر، ولو أنه أدري أنه هي تركيبة اجتماعية مختلفة، كانوا واقفين مع الأندنة أو مع الوحدة. ما هو السبب الذي دفع الناس في سمهر أن يكونوا جزء من أو أن يتحدوا أو يكونوا أعداء في الانضمام؟ جميل. طيب شكرا أستاذ كحساي.
وزي ما ذكر طبعا المفتي وماركوس الاثنين، المفتي كان مشى وكان في القاهرة وقال اشتغل محامي ورجع بعدين، لكن طبعا كان موقفه مختلف، كان من البداية مع استقلال إريتريا، يعني ما كان زي ماركوس. الأب ماركوس طبعا الإيطاليين عينوه يعني على رأس الكنيسة الأرثوذكسية في إريتريا بعد ما الأب، أنا حاسس ناسي اسمه، رفض إنه الكنيسة الإريترية تفصل من الكنيسة الحبشية وتربط مع كنيسة الإسكندرية، فقاموا عينوا ماركوس وربطوا الكنيسة الإريترية مباشرة بالكنيسة الإسكندرية، فصلوها من الكنيسة الحبشية في الوقت ده كان اسمها الحبشية، فصلت وبقت الكنيسة الإريترية مرتبطة مباشرة مع الكنيسة في الإسكندرية. لما احتلوا إثيوبيا وضموا تيغراي لإريتريا جعلوا الأب ماركوس هو رأس الكنيسة في تيغراي وفي إريتريا، بقى هو الرأس بتاع الكنيسة في تيغراي وفي إريتريا. كان ماركوس يحدي دخول الإنجليز، يعني حتى المعارك في كرن كان واقف مع إيطاليا، فالتقارير البريطانية تقول إنه هو راح تيغراي لما المعارك كان في كرن، وكان بيقول إنه إيطاليا ما حتتهزم، يعني كان لآخر لحظة واقف مع إيطاليا. وبعدين طبعا اجتهد مع الامبراطور هيلي سلاسي وزار اديس كذا مره حيعدي ما يعرف عنه، ورجعوه للمهنه بتاعته، وعرفنا بعدين لعب دور غير عادي، دور كبير جدا جدا في الموضوع بتاع الانضمام، لانه كان عنده مصلحه شخصيه عشان يحتفظ بمق، وعنده مصلحه انه الكنيسه الاراضي اللي صادروها من الايطاليين بريطانيا ابد ترجع لهم، والحكومه الاثيوبيه كان وعدام ترجعها. بالنسبه لسمهر الشخص الاساسي اللي كان في الاندنت وفي الانضمام هو صالح كيكيا باشا. الراجل ده طبعا كان عنده مصالح غير عاديه في اثيوبيا وتجاره كبيره في اثيوبيا، وكان مرتبط بالاثيوبيين ارتباط قوي، وكان عنده نفوذ يعني، بس ما كل الناس اللي كانوا في سمهر كانوا مع الاندنت. الدليل على ذلك طبعا ما في زول فاز غير صالح كيكيا من الاندنت، فاز واحد من الرابطه الاسلاميه المستغله، من الرابطه الاسلاميه الاريتريه، من الحزب الوطني، كان في تشكيل في المواقف. لكن صالح كيكي بحكم اضافه لانه بعض التجار في مصوع كان ايضا غيره هو عندهم مصلحه، يعني ناس مصوع بشكل عام، مصوع تختلف عن الاقاليم المنخفضات الاريتريه، مرتبطه باثيوبيا ومرتبطه بالهضبه الاريتريه بحكم التجاره، بحكم استخدام ميناء مصوع، فعندهم مصلحه. البعض كان في انه تكون في العلاقه، حتى لو لاحظنا محمد عمر قاضي انه دايرين الوحده لكن دايرين يحطوا شروط، وواحدين عن طريق صالح كيكي دايرين الوحده غير الانضمام غير المشروط لاثيوبيا. ففي عوامل اقتصاديه كانت ساهمت في انه كثيرين من ناس سمهر انضموا للحزب بتاع اندنت، لكن العامل الاساسي زي ما قلت والمسلم الوحيد اللي حضر يقال مؤتمر بتاع حزب الانضمام هو صالح كيكي، وهو الوحيد الفاز في الانتخابات باسم الاندنت. لكن المفتي لم يقف في اي وقت من الاوقات مع اثيوبيا ابدا. اوكي حاوك حساي غني الليلة حتوخا لكعيو أبا ماركوس بإليانيوم بألكسندريا ترايخوم تا بيت خريستيان ناي تراوين متسسارا بإثيوبيا زي كونه مس ناي جبسي مس ألكسندريا نيرو كومون مفتي تراوين كم أبو تما أب كايرو تماهيرو أبو كم طبقا يسرح در منباروني إرترا تملسو جن أب كله جعزو فتسوم كابتيناي هجراو مسمر ويكاب إرترا ناسنت الجيسو أي فلت أبا ماركوس مستليان حيال سسار نيرو متي ناي إرترا بيت كهنت دما زمدن أومس ألكسندريا خوينو كاب إثيوبيا نسا خوينو ستايب بال نيرو
بدحريون طليان سقاب زوصوين ولا تناي أب كرنز سقاب أبتناي كرنز نبروق مستليان يوجينهم نيرم طليان كم زي سعر أزي مرقص أزي إني إثيوبياويان دس زبل ستاي نبرنت مستمرسو جن كوينو جن أي كسروا من بماركوس ناي تجراين ناي تبيت خنت ناب متسارو مس إثيوبيا كوينو نعوم كان أي تجراين ناي إرتران باتريارك جيروم كوفا بيلومهم نصهم وين تي أبتنا إنجليز جزيوين تي ناي بتليان زتوسد نبرت ناي بيت كنات وي ربحات يزوين مركاو ربحات نقوله زي إنجليز كمرسلهم سلا زي كعلة تي ناب إثيوبيا جزكا مزنبال ترأيوناتهم مالتي سلازي كله مس ربحان مس زتعساسري نيروتي ناب إثيوبيا جزكا مزنبال ويكاب إثيوبيا مرحب بزعباتي ناي مسراقاو جماجم زبلتاي هو لكعيو صالح كيكيا باشا إيوتي مس عندنت وجنو زنبرة كلهم نايتي كبابي أحزاب كن مس عندنت نيروم كبهال أي كالن ولاوين أبتي زتجبره ناي مرجع أب زتخايدلو نجزء عرسو صالح كيكيا باشا مستيم توادادرتو ناي الرابط عزنبرو تواداديرو بزحنا دمسي ناي هزبيك ركبا أي كالن أبتي ناي بارلمان ناي أبناء إرترا أسمبليا ناي متاو كالي إذا خباب زي مبزحتو جزية متسسارو بنجد مس إثيوبيان مس كبساتات ناي إرترانيو مس كابت خال مستناي كال ناي متاحت متسارات متدري خايو فلي زبالة سلازي كتباوي رقحيتات نيرو ولا محمد عمر خادي يكون بوعلك بلهم كله ولا كيكيا باشاوين عندنت كون كله ناي كتباوي ربحتاتهم كتباوي متسسار ناي كبابيهم كله مس إثيوبيان مس كبساتات ناي إرتراني بس نقد ستأساسر زتتحازن سلازخوني أبتي ناي مفتقين كاب مجمرتو سكاب موداتو أبتي مستي ناي إرترانا سنة دويلي يوديو سوري حنت دايبرهات هلا من البات صبوق غير دي يقربكوا ولا حليفوا مسلني إذا خلتي هايمانوتات إلى أنا بطاليان سي ربحة رخيبي وتحدي ناتو باباس رخيبو تحدي ناتو مفتي رخيبو زتماطاطنا እዩ እቲ ድሕሪኡ ዝመጽእ ናይ ሃብና ሃይማኖት ዕብለላ ንኸይህሉ ዝመጽእ ምፍርናሃት ምፍጥጣታት ኣብ ዝሕብረተሰብ ሲ ወይ ንኸምኡ ዓይነት ዘምሰሉ ምኽንያት ሲ ብጭቡጥ እንታይ እዩ ወይ እንታይ መሰረቱ ያ ነራታ ሓንቲ ሓንቲ ከዓ ንቀባይል ናይ ሰምሃር ክዝክር ከለኹ እቲ ኮምፕሌክስ ናቱ ስትራክቸር ሕርጊጎን ድሕዳር ኢና 300 መስጊድ ኣለዋ ሓንቲ ከተማስ ሓንቲ መስጊድ ገለ እዘን ባዕሉ ስትራክቸር ናይ ትንዳታት እዩ ዘመልክት ካብዚ ንኣብነት ሼኽ አልአሚን ኢንቫይሮንመንት ድሕዳር ኢናዮም ካብቶም ቁጥሪ ሓደ ደጋፍ ናይ ሃይለ ስላሴ ነይሮም ከም ኣብነት ክንሪኦ ከለና ምዚኢታት ሕጂ ነቲ ኮምፕሌክስ ናይ ስትራክቸር ሲ ከመይ ይመስል ንዑ እየ ጥራሕ كبرها دليل نيرة قريتها عند حد هو أتا قداميتي أنا خي كون تخكلاي ترجمكم أوكي ده حنا كلت أتوم لك عنا إيطاليان انتاشمو نيروهم أبا ماريكوس إيطاليان وين سقاب زودق مسؤول دويلهم بدحريو جن حديتي إيطاليان بتاليان زتوسد نبرتات نيرو زي كابت بيتا كناس سلازخانة إنجليز وين كمال سلوم سلازخانة على مس إثيوبيا وجينو اتخال أي إثيوبيا مستليان مو قالوا مدسي بلا سلازينا برجن باتي ذهبتهم ناي تجراين ناي باتي ذهبتهم بوتاون إندجينا مسقطتو كبلو خيلو اتي ناي حرقيقو ناي مسراقن متأسسارو
مس إثيوبيا وين جلجلتهم ربح زلوا مس إثيوبيا دو كلوا زخار مخات بعب خستايز تمطو كم بعل كيكيا باشا كم بعل عمر غادي زياتهم أبتي نقداو متسارو كيكيا باشا عبي قباو تكالات ينيرو بإثيوبيا سازي أنصار إثيوبيا تون قبل هيكلي قد انا يتنكالوت هايمانوتات ونحتيت يا نيري ما كاتوليك والساعة تملست اوكي يعني طبعا إذا رأينا الأرثوذكسية يعني وقفت مع الأندنة، وأيضا بعد المسلمين وقفوا مع الأندنة، والبعض الآخر مع الرابطة الإسلامية. ولكن المفتي زي ما ذكرت أنه كان يعني الخط الوطني كان واضح لم يتزحزح منه، فما كان موقف الأديان الأخرى مثل البروتستانتية والكاثوليكية وإلى آخره. هل في شيء؟ ايوه دقيقة، ايش الاتصال ده؟ أستاذ ياسين؟ أستاذ ياسين خرج يعني. ايوه خارج، استنى شوي هتصل بو ثاني. ودي يقول له مثلا قرماي أبونا ماركوس مس إثيوبياون أبو قدامي مسرح بزح شجر نيرو ميو مغنياتو إثيوبياويان كتشدر على كايلو من نيرو ميم السها بعدين عها سلطان هيبوكا كتشدر على كايلو مم أنا أيشدرني كل تجزية قبعات كل تجزية أمكات يلن مس إثيوبياون بزح شجر نيرو من قند عن أوكي نقول فون عجمبر أستاذ كحساي ياسين تمام أستاذ ياسين تمام سلم. انا بدي اقول حاجه الاخ كحساي من كحساي ابتزتقصو سقاب نايكرن وق سقاب دحري ز كله قاعد تخون كله انصار مس انجليز مس انصار انجليز مخان مستليان دو مبال برقص انصار اثيوبيا دو مبال يبتوان هم هو اظن من الكاثوليك والبروتستانت برضه مش كده؟ ايوه طبعا الكاثوليك والبروتستانت كانوا مع اثيوبيا. يعني لو شفتها تلبايرو كانوا بروتستانت، قبل مسقل ولده كان كاثوليك. يعني الزعم جزء من الناس اللي كانوا متزعمين في الفتره ديك، لانه هم الناس اللي كانوا متعلمين اكثر من غيرهم. حتى راس الكنيسه الكاثوليكيه الاريتري كان مع اثيوبيا، كانوا مع اثيوبيا. الكنائس الواحد كان بيستغرب يفتكر انه الكاثوليك حيقيفوا مع ايطاليا والبروتستانت ممكن يقيفوا ايضا مع ايطاليا او مع الاوروبيين. لا، الكاثوليك بالذات كانوا المسؤول بتاع الكنيسه كان واقف ايضا مع اثيوبيا. ده على الاقل في بدايه الاربعينات يعني انا بعرف. استاذ قرماي؟ اوكي، اب مجمر كاربعتات كاثوليكن بروتستانتن ون مس من اثيوبيا يوم دويلهم نيرو حدا اتو قبر مسقل ولدو تخبتهم زلا على مهورات إرتراويان صلواوين زنبرهم كاثوليك يوم نيرهم كمون تدلا بايرو كاثوليك بروتستانتي نيرو مراحي كاثوليكاوت بيت كريستيان مستليان دو كبليوتي تثبيتات وي ون زنبره وي كوكو يكون زخيل زبحال زنبره جن مس إثيوبيا يموجينهم نيرو ولا تي مراحي نايت كاثوليكاوت بيت كريستيان. اوكي استاذ باشاي؟ باشاي والامين مع بعض. برهان رده ثلاثهم. استاذ باشاي؟ اوكي كما كانهم سلامات. مرحبا حلو. بتعمل صبغ معلتي ياسين محمد عبد الله صبغ قرار بقريب كلنا حدا خفت انا زفتو تاريخي مغنياتو تاريخنا ندحر زين نفلط كوينا بعد كنبلا نخيل لينا بقليل كان دشنفنا صلاتنا. لذي تاريخنا كنفلط قدني كل جزء بزح سبات أقل أبيرهم يريوه مالت
نت تاريخ أبتذكر كان مختزارهم كلها نالبات كاوهم لتخبلوا تاريخ بزح أو خستاين نمبر قال زبلوا جن تاريخ أزياء قداسي مبشا أنا انتهي زبل نزوم أب تاريخ منفعة لكم سبات تراخيبكم سي أو تقداسنتنا فلوتون زلكم سبات ما إيرترا تاريخ صبوغ غيركم كمزي انسايكلوبيديا تركة بلو نولد ولا زخون كتقمطو مخنياتو نا انديفيدوال صحافه بزح سبجكتيف زخونه ነገር ስለትረኽበሉ ከም ተዓንቶ ዓማር ዝብሎ ዝነበረ ምልኣት ዘይብሉ ክኸውን ይኽእል ዘንበብናዮ ዘበለ ኩሉ ግዜ ጎደሎ ንረኽበሉ ኣለና ብዙሕ ጎደሎ ንረኽበሉ ኣለና ሰብ ግን ዝከኣሎ እዩ ዝገብር ኦፍ ኮርስ እንተ ዝከኣሎ ገይሩ እንተ ዝምባለ ጥቅዕዎ ሸራፋት ኣለዎ ማለት እዩ መፅሓፍቲ ዝቐርብ ዘሎ ስለዚ ንስኻትኩም ከም ቲም ኮንኩም ከማን ኣብኡ ትግደሱ ሊቃውንቲ ከም ስርዓት ከተቕርቡልና እሞ ንሱ እዩ መከላኸሊ ዝኾነና ንፀላእትና ማለት እዩ ታሪክ እዩ መከላኸሊ ዝኾነና ምክንያቱ ሕጂ ብዚ እዋን እንታይ እዮም ዝብሉና ዘለዉ ፀላእትና ሽግሮም ኣብቲ ሃገርነት እዩ ኣብቲ ኤርትራዊ ሃገርነት እዩ ንባዕሉ እቲ ሃገርነት ናይ ኤርትራ ትርጉም የብሉን ኢሎም እዮም ዝምክቱና ዘለዉ ታሪክና ግን ከመይ ከም ዝኾነ 80 ዓመት ጥራይ እኳ ሕጂ ካብኡ ጀሚርካ ክትጠቕሶ ዝፀናሕካሲ ክሳዕ ክንደይ ላዕልን ታሕትን መኸተን ከም ዝነበሮ ክርዳእ ክኢልና ኣለና ማለት እዩ ንክርዳእ ዝደለየ ማለት እዩ ሓደ እቲ ንዓና ኣብ ታሪክና ብሎ ኩሉ ሻዕ መግዛእቲ ኣብ ሓደ ከም ዘምፅኦ እቲ ኣተሓሳስባናን ሳይኮሎጂካል ሜክኣፕ ናትና ፎርሚዳብል ከም ዝገበሮ ከምቲ ዝበልካዮ እውን ኣብ ጭቆና ወተሃደራት ኮይኖም ኣብ ሓጎታትና ዘምፅዎ ሓድነት ኣስላማዮም ክሳነኦም መፈቐዶ ኢልያን ገዝኦ ነበር ዓድታት ክዋግኡ ሓደ ካብኦም ኣነ ቪክቲም ኣብ ሓጎይ ኣብ ሊብያ ዝጠፍአ እዩ ስለዚ ከምዚታት ኩላትና ኢና ታሪክ ኤርትራውያን ዘለና እዚ እውን ናብ ሓድነት ከምፅኣካ ዝኽእል ታሪክ እዩ ጭቆና ንባዕሉ ሓደ ማለት እዩ ከምኡ ፌደሬሽን እውን ተፈቲና 10 ዓመት ዝኣክል ነፍስና ከነመሓድር ምኽኣልና እዚ ሓደ ታሪክ እዩ ግን ምክንያት ነይርዎ ንሱ ክፈርስ ዝኽኣለ ተዘይኮይኑ ግን ንሕና ንነፍስና ኣመሓዲርና ኢና ብፖሊስ ጦር ሰራዊት ዘይብልና ብፖሊስ ደረጃ ሓፂር ስረ ገይሮም ዘርከብናሉ በዓል ንሕና ማለት እዩ ሙሉእ ኤርትራ ዘካይድዎ ዝነበሩ ብሰላም ለይትን መዓልትን ይገይሽ ነይሩ ህዝብና ድላ ይገብር ነይሩ ማለት እዩ ብዓብዩ ከዓ ሰውራና ድማ ንዓና መሬትና ዘይንፈልጥ ሙሉእ መሬትና ከም ንፈልጥ ገይሩና እዩ ግን ኩሉ ሻዕ ንዓና ሓደገኛ ዝኾነ ነገራት ይገጥመና ማለት እዩ ሓደገኛ ዝኾነ ነገራት ካብ ግዳማውያን ይገጥመና ብዓብዩ ከዓ እቲ ኣሜሪካዊ ሃፀይነት ንዓና ካብ ቅድም ሒዙ ክሳብ ሕጂ ፈፈው ዘብለና ዘሎ ንሱ እዩ ማለት እዩ ነዚ ክንገጥሞ ንሕር ኮይና ከምዚ ክትብልዎ ፀናሕኩምን ዘቕረብካዮም ብምሉእ ታሪክናትና ብጣዕሚ ኣገዳሲ እዩ ክንፈልጥ ይግባአና ከምቲ መኒ ክጠቕሶ ዝፀንሐ እውን ኣብ ካሪኩለም ኣትዩ ምእንቲ ተምሃሮና ክመሃሩሉ ማለት እዩ ሓደ ነገር ኣሎ ክሓቶ ዝደልኹ ኣነ ግን እንታይ እዩ ሕጂ እውን ኣብ ሓደገኛ ዝኾነ ነገራት ኣለና ኣቦ ሓጎታትና ቀደም ነቲ ፍልሊ ናይ ሃይማኖት ብጥበብ ይሓልፍዎ ነይሮም ንኣብነት ከምቲ ዓንቶይ ዘቕረብካያ 6 ብ6 ወይ 50% ገይሮም ክሳብ የቀራርብዎ ነቲ ነገራት ኣብቲ ዝመርፅዎ ሽማግለታት ከምኡ እውን ብሓባር ኮይኖም ስጋ ናይ ምብላዕ እዚ ዝከኣሎም በቲ ዝነበሮም ዓቕምታት እዩ ማለት እዩ ዝገብርዎ ዝነበሩ ከምኡ እውን ናይ ሕጂ ግርማይ ዝጠቐሶ ናይ ኣራቢጣ ኣብ መንጎ ትግረን ሽማግለን ኣራቢጣ እስላምያ ምባልኩም ስንታይ ማለት እዩ ተባሂሎም ከብሉ ከለዉ እቲ ብጥበብ የቕሪበዮ እምበር ናይ ምስልምና ወካሊ ኮይነ ይኮንኩን ኢሎም ክምልስዎ ክኢሎም ማለት እዩ ሕጂ ኸ ኣብዚ እዋን ዝተሓቶይ ሕጂ እዚ ኣብዚኣ እያ ማለት እዩ ኣብዚ እውን ሰባት ኣለዉ እዚ ናይ ትሽዑ ግዜ ዝነበረ ጥበብ እዩ ሕጂ ኸ ኣብዛ እዋን እዚኣ ኣለዉ ሰባት ፍርቂ ክንከውን ኣለና 50% ብሃይማኖት ዓቂኖም ሽምግልና ክሰርሑ ዝፍትኑን ፕሮፖዝ ዝገብሩን ሰባት ኣለውና ንስኻ ኸ ኣብዚ እዋን እዚ ጥበብና ንሱ ድዩ ክኸውን ሲ ካልእ ጥበብ ኣለና ኢልካ ትሓስብ ኣብዚ እዋን እዚ ድሕሪ 80 ዓመት ማለት እዩ ሕጂ እንታይ ዓይነት ጥበብ ኢና ክንጥቀም ንዑ ዲና ክንጥቀመሉስ ዋላ ካልእ ጥበብ ኣለና ኢልካ ትሓስብ እንተድልዩካ እንታይ እቲ ጥበብ ክኸውን ድኽእል ካልእ ግዜ ኣስተዝ በሲ ሕራይ ካልእ ወላ ንሳ ተኣክል እያ ድሓን ተኣኽለና እያ ምክንያቱ ሕጂ ኸ ምናልባት ከትረልካ
أمريكا وهاتينت هاسينا ذل قدم أبزو وانزخي فورين انترفنشن بزيادة ما أمريكان إمبرياليزم انتاي قد يسعوت له أبشقراتنا يغني لي. شكرا أستاذ وشاي. أستاذ قرمي. اوكي. يوم جميل ياسين محمد عبد الله. تقديم رائع. انا من الناس الذي اهتم وحبذ انه التاريخ ان يكون يعني في مقدمة الاشياء الذي نطلع الذي يجب ان نقراها ونطلع عليها. لكن اليوم يعني ما لم نكن ملمين بتاريخنا سوف ينتصر علينا أعداؤنا، وهذه طبعا نراها كل يوم أنه طمس التاريخ وطمس حقائق تاريخنا يعني تسير أمام أعيننا. فعليه المطلعين على التاريخ والذي لديكم أصحاب الإمكانيات يجب أن يعني أن تؤسسوا على جمعية تقوم بتنقيب وتنقيح التاريخ وتقديمه، لأنه حتى لو كتبه شخص لوحده قد لا ينجو من الإخطاءات الشخصية أو الانحيازات هنا وهناك. ولكن أنا يعني لو تأسسوا جمعية تقوم بهذا العمل وتكون عمل جماعي يكون جيد. دائما يعني من يعرف تاريخه يتفوق على كل الصعاب التي تواجهه. حتى نحن في الفترة اللي مدت لو كنا تركنا يعني حتى لو كان قطع العهد الفدرالي في شوط كبير، اليوم كنا يمكن وصلنا يعني في مسائل إدارة أنفسنا قد كنا وصلنا إلى أبعد الحدود. ولكن آباءنا أيضا في ذلك الوقت كانوا يرون حل القضايا التي كانت تواجههم من خلال تكتيكات وأساليب يرونها أنهم هي مناسبة. فبالتالي مثل ما ذكرت في كل لما يأسسوا على قيادة حزب أو قيادة تنظيم دائما يأخذون في الاعتبار أن تكون مناسبة 50% ما بين المسلمين والمسيحيين. فأيضا اليوم نسمع في دعاة لهذه الأسلوب الذي اتبعوه أجدادنا بنتيجة للأوضاع التي كانوا يعيشونها. هل أيضا هو صحيح اليوم يجب أن نعتمد يعني على مسألة التمثيل النسبي، تمثيل 50-50 أو مناسبة بين الأديان، أم يعني عندنا معايير أخرى نأمل فيها الوحدة الوطنية من خلال اشتراكنا في العمل الوطني؟ أيضا سؤالي الأخير هو التدخل الخارجي اليوم أيضا موجود، فإلى أي مدى هذا التدخل الأجنبي اليوم أيضا هو مضر بقضايانا وبالمشاكل التي نعيشها اليوم؟ أستاذ ياسين تفضل. شكرا أستاذ باشاي. يعني ما أعرف معه قد نكون نخرج من الموضوع بتاع المسلمين والمسيحيين، التكتيك اللي اتبعوه السنوات دي. طبعا أنا بعتبر هي سنوات التكوين. يعني حتى الانتخابات اللي عملوها اللي خدوا القانون بتاع البريطانيين كانت على أساس غبلي. يعني كله 15,000، حتى القبيلة لو صغيرة يلقوا 3 4 5 قبائل يتموا العدد يدوهم ممثل. فده في مرحلة معينة، يعني الأشكال دي في مرحلة معينة كانت. أنا شخصيا أبدا ما يعني مع أنه ده خارج يمكن من الموضوع بتاع التقسيم الطائفي ما معه، لسبب بسيط. دائما في ذهني التجربة بتاعت لبنان. يعني اللبنانيين خشوا في ورطة ما عادية، حيث أنه من المستحيل غريبا بالنسبة لهم أنه يعني يعملوا تحسينات في نظامهم. لكن أنت لما تضع أسس عادلة للناس ويكون في نظام ديمقراطي وكل الناس عندها، الناس ما بتحتاج لحاجات زي دي. يعني كيف تكون في
ديمقراطية الناس تقدر يعني تعالج فيها مشاكلها وتحس بأنه هي عندها الحق تناضل بشكل سلمي من أجل حقوقها وتقدر يعني تتكتك وتتحالف مع الآخرين. فده جانب. الجانب الثاني التدخل الخارجي. يعني احنا عندنا طبعا النموذج بتاع الأربعينات اللي هو ممكن ناخده، يعني كان التدخل الخارجي. لما نجي نشوف الليلة يمكن التدخل الخارجي اللي كان مؤثر هو التدخل الخارجي الإثيوبي أكثر من الآخرين. وبالنسبة لنا لو كنا موحدين أنا بعتقد، ويمكن لأنه الهشاشة الوطنية الإريترية، الهشاشة التركيبة الوطنية، كان الدخول وسط الإريتريين ساهل. هل الخطر ده فيه من أنه قوة أجنبية ممكن حتى الآن الوقت من الأوقات تتدخل وتشق الصف الوطني الإريتري؟ أنا بعتقد الخطر ده موجود حتى لو ما كان زي زمان، لأنه حسنا إحنا عندنا إرث عظيم هو إرث الثورة الإريترية وتضحياتنا المشتركة كلنا كإريتريين، لكن يظل يعني دائما لما تكون في مظالم البعض بيعالجها بشكل غير موضوعي وممكن يستجيب لأي شيء. فكل ما أتمناه إنه نحن يعني نستفيد من تجربتنا ومن تاريخنا ومن فترة الأربعينات دي، مشاكل الكثيرة اللي حصلت والانقسامات والخلافات ذات الطابع الديني والغبلي والمناطقي نستفيد منها تماما، وطبعا نستفيد من تجاربنا اللاحقة في إنه نحسن موقفنا الوطني، لأنه بالتجربة إنه أي مجموعة إريترية مصلحتها أن تظل في داخل إريتريا المستقلة. أنا في اعتقادي يعني أي مصلحة مجموعة إريترية لو الصورة واضحة بالنسبة لها، لو التاريخ واضح بالنسبة له والصورة واضحة بالنسبة لها، أي مجموعة إريترية في وضع طبيعي ما ممكن تختار غير إنها تكون في إطار الوطني. أتمنى أنه أكون جاوبت بشكل مختصر على الأستاذ بشار، وشكرا جزيلا لتعليقه. أمسكنك حوباشاي اتقوانتي زسرحلو زنبرين أي وي أبتي قوانتي أبتي ناي ممسرات جزية ينيرو اتمدرخ تخال عليو خد كيداي تخيلن سلازيكم ويسرح نيرو ولا تزقبر زنبرين من رجعاتات وينتدارينايو كبيلاو من رجعي نيرو نفس وكب شحن قلن زخون هزبي زتوسن قصري البرلمنت يوهابو نيرو انت دا أنا زي قصري زي ماليون اخذ بعد بيلكا نا حدا تفعل على وجلتات وين ناشط قلت قبيلاتات اب حدا اكيبكا وكالك هنوم زي لهم قصري تقبر موكم يقبر نيرو اب قمتي انا لومي زي تي نايشعو اب تناي مسرات زي السرحنا له كسرح اللو ويكم خنقبر علنا ايبلن مخنياتو أبكن معيني زلو لومي لبناناويان كوصلو أبزي كولو عزقتا أسيوملو زلو نزين نار إيخا كم عينة كهلو أي تسبن ديمقراسياو أقباب كتلالونا إذا ديمقراسياو أقباب زخاء اتينا وخاخلان اتينا يربحا وخاخلان أبو كرقاقس يخيل إيو سلزي كمو زي كونه اتي نختلو أقباب ديمقراسياوي أجباب كيخون الله يبل زناتي متويو تقداماو متتاو هو قداماو متتاو على تاريخنا نيرون ديو زقداماو متتاو زقن تزعبي متتاونا إثيوبيا يو نيرو العلو كله نسو دما عبدك خركب زخالي عبتوانتي تحدنتنا تخوم ويتنكاي تنكافي سلازنبرة بقليلو عبدك ترحيلو كأتولو زخل من قدس لازنبرو يعطوا نيرو حجي خقاتهم دا يخيل انت دعالكا ولا قوات قناتاتنا كنتنا يشعقوا دخو ما يخون مخنياتو بسورات بيلنا حليفنا قد جينا اتي دخمتنا وصعي إذا تاونت كتوزخل دخمتات قالو سلازي إذا دخمتات زي كنفوسو قالنا إذا خانا تحلف تمكرنا كله كنمرمرون كله كنمهارلون كنريون علنا كالي وين كرجاقصو أبزك بلوز دلي حدنتنا مدلدالن حدنتنا مهناسن يونتنا يوسعين ويقداماو متتتاو كعقدو سخل
ኣብ ንቡር ኩነታት ከዓ ዝኾነ ኣብ ኤርትራ ዝነብር ጉጅለ ረብሕኡ ኣብ ውሽጢ ኤርትራ ምንባር እዩ። እዚ እውን ክንኣምነሉን ክንሰርሓሉን ክንፈልጦ ኣሎና። ዝኾነ ጉጅለ ካብ ኤርትራዊ ጉጅለ ወይ ኤርትራዊ ኣካል ወፃኢ ካብ ኤርትራ ረብሓ የብሉ። ሓንቲ ተሪፋታ ኣላ ግርማይ እታ ናይ ኣሜሪካ ሃፀይነት ባዕሎም ዝመስከርዎ ስለዝኾነ ንረብሓና ኣይኮነን ኢሎም ሰቕቲ ዝገበሩ ሃፀያውያን ኣሜሪካን ሃፀይነት ስለዝኾነ ንዓ ድማ ክትልክማ ኢለ ሽዑ ነይራ ሕጂ እውን ኣላ ዝብል ስምዒት ኣለኒ እሞ ነዚኣ ብኸመይ ክትሓልፋ ኢኻ ከመይ እንታይ መልስክ? ايضا طبعا في القوة الأجنبية والقوة على رأسهم الولايات المتحدة بالأمس يعني عندما يعني قالت انه الاريتريين رغم انهم يستحقوا الاستقلال لكن مصالحنا تقتضي انهم يرتبطوا بالاخرين. هل كيف ترى هذا الوضع؟ هل تغير ام موجود لسه لدى قوة لدى الامريكان او ما يشبهه؟ نعم، يعني بالنسبة للامريكان طبعا في الوقت ذاك هم كانوا يمكن يحدي سنة 50 لفترة معينة كانوا مع بريطانيا في موضوع التقسيم، يعني بحيث انه يعني اثيوبيا تعطى مناطق معينة بما فيها طبعا المنافذ البحرية، ولا تعطى يعني وجزء معين يمشي للسودان المشروع البريطاني. بعدين غيروا رأيهم. التوقيت بتاع تغيير رأيهم مرتبط بشنو؟ مرتبط بالموضوع بتاع انه اثيوبيا وافقت انه تشترك في الحرب بتاعت كوريا، والمشاركه بتاعت اثيوبيا كانت مهمه جدا للامريكان، مش يعني كقوه عسكريه، كانت بالنسبه لهم الوقت ذاك الحمله ضدهم انه بيض هم الامريكان قاعدين شنو حمله ضد ناس صفر للكوريين يعني. فمشاركة أفارقة بيفتكروا إنه كان بتخفف الطابع ده. فاثيوبيا يعني حتى الوقت ذاك ما رسلت، إنه وافقت إنه حترسل كتيبة، وهذه الكتيبة اسمها قانيو بالمناسبة، بعدين الأمريكان سموا بها أو تسميت بها قانيو ستيشن. ثم بعد ذاك جات الفكرة بتاعت أيضا قانيو ستيشن دي اللي هو كان اولا مركز بتاع استماع، وكانوا اصلا اخذوها من الايطاليين وكانوا استخدموها الامريكان. بعدين طورت هذه القاعده. حتى في الاهتمام الامريكي باثيوبيا تاريخيا بدا يتغير من بدايه السبعينات، لما بقى في انفراجه في العلاقه بين الاتحاد السوفيتي وامريكا، يعني بقى الضغط على الامريكان اقل في المنطقه بتاعت البحر الاحمر. العامل الثاني اللي طرد السادات للسوفيت ومحاوله تغربه لامريكان، ده كمان خفف او قلل من الاهميه بتاعت اثيوبيا في المنطقه، لحد ما يعني ابتدوا يحسوا الامريكان انه الاتفاقيه اصلا بتاعت قانيو ستيشن حتنتهي 77، وقبل ما تنتهي بشويه فقدت اهميتها، وبقوا ما بيدوا اثيوبيا المساعدات اللي بتطلبها زي زمان. كانوا بيدوا اثيوبيا يعني هيلي سلاس 74 نفس السنه اللي قامت فيها الثوره في مايو مشى امريكا، ما ادوا طلباته لانه اوريدي هم خلاص بقوا قنعانين من القانيو ستيشن، لانه بقت في الستلايت وفي بتاع، ما فقدت الاهميه بتاعتها. ده لو جينا من الناحيه التاريخيه ونربطه بالتاريخ الزمان، الاهميه كانت بتاعت اثيوبيا وكيف هذه الاهميه تراجعت نتيجه للتغييرات في المنطقه، خروج مصر يعني من التحالف مع الاتحاد السوفيتي، وحتى والتحسن العلاقه بين الاتحاد السوفيتي بين امريكا يعني والاتحاد السوفيتي خف التوتر
والطاني ستيشن أهميتها تقريبا كانت انتهت بالنسبة للأمريكان وما كان دارين يجددوها، بينتهي لما انتهت. الآن في عالم اليوم كيف الأمريكان ممكن ينظروا يعني مع أنه ما موضوعنا، لكن أنا أقول وجهة نظري ما دام جات ورد في السؤال. الآن المسألة مختلفة، يعني ممكن يشوفوا إريتريا، يعني إذا النظام في إريتريا تمادى في التحالف مع روسيا ومع الصين، وإذا أدى قاعدة عسكرية مثلا لقدام، ممكن يشعروا بخطر من النظام. وإذا شعروا إنه هذا النظام يعني من الصعب تغييره، ممكن يلحقوا ضرر بإريتريا. يعني المسألة مرتبطة بالعقلانية يعني بتاعت إريتريا كدولة صغيرة ما تكون جزء في صراعات كبيرة، وتكون دولة يعني تتعاون مع جيرانها. فطبيعة الدولة في إريتريا نفسها ممكن سياسات الخطر تكون مهدد للأمن القومي الإريتري. فما نتمناه إنه يعني ما نلقى نفسنا في وضع زي ده، لأنه الدول بتحدد مواقفها الدول الكبرى حسب المصالح بتاعتها. لكن ده السرد التاريخي في ما حصل في الفترة اللي فاتت. شكرا جزيلا. وأمريكاويان أب 1950 مرقصهم مستينا إنجليز كابتن إنجليز نبرهم مرقص زفلي نبرهم السخاء ني إرترا ني إثيوبيا أفدق بحري بكاوي قال أكلنا إثيوبيا مستمم قال يوم نيرو جن إتي وجه ناي كوريان أب زنبرل أوان أبوي تلويتو مرقصهم مخنياتو أبتوجي إثيوبيا كتكافل دلوتو خوينا نسوم كحيلها اللي وا إثيوبيا بتوجي كتردقومي وين لو تختمسي الكازي كونه حدا زسقفهم نجارات نيرو زكايت زلوج أمونغ آسيويان أمونغ صعدون أمونغ بيشان وأمونغ آسيويان زبل من قدي كي حز إذا خبطات إذا سلزنبرم زخون حبراو سب أفريقيا سب أبتو جئتي كساتة في دولينيروم إثيوبيا فقادنيا خوينا بحد بطلوني كانيو زبال بطلوني بقول يا تساتيفا كم ناتو سم دماتي ناي إثيوبيا ناي أمريكا ناي سلايا بوتات ناي إطليان راديو مريناز نغرو سيدو كانيو ستيشن تباهلو سلازي إذا أقدس الناس لزنبرة تينا ممكن نجار ترسيو إثيوبيا وين إرترا بملئتا أكلنا إثيوبيا نخد كون أبزي ناتهم قدوين نيرو مخنياتو ناتلوت زمس نجار يتي نجار أقدس النت أمريكا بشحن شعتني تنسب عند اللونيو ناتلوت مزي حدا تينا إح بحري كنتات سجاب كنتيجس قوم كنتات هيكون أمريكاويان مخنياتو حدا مس السوفيت حبرت دحان زخونه زمدنا هلي وم سلازي ابت بوتاتي ناي موددار صقم اينبرومن اسو سلازي خونه اب سبعاتات هايل سلاسي ني اثيوبيا ابي حاجز يقد بيوز دكوملا نيرو اثيوبيا اب شحن ساعتني تنسبعني هسي هايل سلاسي امريكان سكدو كنت زدلي وحاجز يرخو مخنياتو تاقداسنت اندا غودله كيدو أبرز زيتي ناي أنور السادات ني سوفيت كاب روسيا تشرشو كاب قبسي تشرشو موصقهم زوين اندقينا اتأقدا سنة ناي إثيوبيا اندا قدلي كيدو سلازي اتناي معراب حالتات أمريكان بولون ويكان اوت مستي ربحاتاتو من زخدو تربحا انت دا قدوخا زقدد كوينو نابو قصوم يخدو كحجزو خاص زقدد انتدا كوينو نابو محقاز يخدو حجي ازناي لو مزلنا يكونتات كنتاي كمثل نزبل زي كابتن ريو كونتات هنا خنزارب زمدنا سرعتنا اثيوبيا انا ارترا انتدا كمز زخدو زلو قصر كوينو مز زلو وطرتات من سوفيتنا تشاينان ابزيتات كوينو سقاب مودة أتاك دفعلو موخا نعتاتهم مدبر وتعذراو مدبراتن كال مدبراتن كبهم كوينو
ንኤርትራ ክሃስዋ ኣይክእሉን እዮም ዝብል ግምታት የለን ተስፋ ንገብር ከምኡ ከይከውን ስለዚ ኣብቲ እቲ ከመይ እቲ ስርዓት ኣብ ወይ ኤርትራ ኣብቲ ናይዚ ዞባ ቃልሲ ከመይ ትዋሳእ እዩ እቲ ወሳኒ ንሱ ከዓ ንሃገራዊ ፀጥታና ሽግር ድዩ እንተዳልካ እወ ሽግር እዩ ምክንያቱ እንተደኣ ረብሕኦም ክትንከፍ ሪኦሞ ስቕ ኢሎም ክጥምቱ ኣይክኽእሉን እዮም ስለዚ ብሓፂሩ እቲ ፀገም ኣሎ ኣይ ኢና ክንብል ንኽእል ተስፋ ንገብር ግን ኤርትራ ከይትጉዳእ شكرا أستاذ برهان رده أستاذ برهاني تفضل سلامات كمان شو مرحبا مرحبا أستاذ ياسين بتاع ناس قال بلو قال يا عند رامسيها يعني لنا كابت بتاع فوتو تعشمي سابجكتي زون غزا كفلت نخوني بخمو ግን ሕቶ ከዓ ይኹን ኩን መቼ ንእሽተይ ዘረባ ነይራ ዝተዛረብካ ዝተዛረብኩማ ሓንቲ ወይ ብዛዕባ ራቢጣ እስላምያ ገለ ዝብል ዘረባታት ነይሩ ሲ ሕጂ ገለ ታሪከኛታት እንታይ እዮም ዝብሉ ንኢብራሂም ስልጣን ክኸሱ ከለዉ ከም ብባያ ከማንታ ፅሑፍቲ እንድሕር ትድለ ኮይና ንእሽተይ ክንደዮም ቁፅርኩም ኢሎም መምሲ ህዝቢ ኤርትራ 1,250,000 እዩ ክብል ከሎ ንጉት ክገብር ከሎ ምስ ኢትዮጵያውያን ማለት እዩ ኢብራሂም ስልጣን ድሓር ቁፅሪ ናይ ራቢጣ ክንደይ ኢሎሞ 769,000 ኢልዎም እዚ 150,000 ኣጉዲልካሉ ኢሎም ከስዎ ነይሮም ሕጂ ስለምንታይ ክንዲዚ ዝኣክል ቁፅሪ ኣክፊሑ ሂብዎ እዚ ኣስላማይ ስለዝኾነ እዩ ነስላም ስለዝፈቱ እዩ ከምስታት ዝብል ዘረባታት ነይሩ እቲ ብልሒ ናይ ኢብራሂም ስልጣን ግን ከምኡ ኢሉ ምዝራቡ ኣብቲ ምስ ብዛዕባ ኤርትራ ዝዝረበሉ ዝነበረ ቦታ ድምፂ ክረክበሉ ዝኽእል ባይታ እዩ ዝፈጥር ነይሩ እቲ ባይታ ከዓ እቶም እስላማውያን ኣካላት ኣብኡ ስለ ዘለዎ ኣስላም ስለ ዝበልናዮም ድምፂ ክቡና ክእሉ እዮም ዝብል ኣረኣእያ ስለ ዝሓዘ ነዚ ነገር እዚ ገሊፅዎ ነይሩ ሕጂ መብዛሕትኦም ሰባት ግን ነዚኣ ኤክስፕሎይት ገብርዋ እዮም ወይ ድማ ከም እስላማዊ ከም ሃይማኖታዊ እስላማዊ ዝኾነ ኣካል ገይሮም ወስድዎ ነይሮም ነቲ ኣራቢጣ ዝብል ምንቅስቃስ ብልሒ ናይ ኢብራሂም ስልጣን ግን ብምልእታታት ኣሽሙ ከም በልኩም ክእል ዋላ ዳሕራይ እውን ፀኒሕና እንተዳ ኮይና እታ ምጉት ከም በልኩም ክእል እየ ኡስታዝ ግርማይ ኣነ ሓስኩኻን ኣለኹ እስከ እንታይ እያ ዛት ናይዚ ቁፅሪ 969,000 ህዝቢ ኤርትራ ክንደይ ኣባላት ኣለዎ ናይ ነፅነት ዝደልዩ ኢሎሞ 1,250,000 ኢሉ ነጊርዎ ክንደዮም ከታ ናይ ራቢጣ ኢሎሞ 769,000 ኢንፋክት 150,000 ኣጉልካ ሕጂ ቅድም ግን ዝያዳ ጌርካ ነርካ ይብል እቲ 75 ካብ 100 ኣስላም እዮም ዝብል ዘረባ ኣብ ዩናይትድ ኔሽንስ ተዛረቦ ማለት እዚ ምስ ኢትዮጵያውያን ክመግምጎ ተካይድ ከሎ ዝተዛረቦ ዘረባ እዩ ኢብራሂም ስልጣን እስካኒ ዶ 75 ካብ 100 ወ እስላምን ኤርትራውያን ስለዚ ብዙሓት ሰባት ነዚኣ ይምዝምዝዋ እዮም ብፍላይ እቶም ናይ አንድነት ወይ ድማ ከዓ ምስ ኢትዮጵያ ክፅንበሩ ዝደልዩ ወይ እውን ከምኡ ብክሲ ከቅርቦ ናራቢጣ ኣብ ዝደልዩሉ እዋናት እዩ ዘረባት ዝዝረብ እዚ ግን እቲ ስለምንታይ ከምኡ ኢሉ ተዛሪቡ ንዝብል ሕቶ ሳዕ ክንደይ ረቂቕ ከም ዝነበረ ኢብራሂም ስልጣን ከርእየና ዝኽእል
نحنا أب يونايتد نيشنز حقست أينبرنا زبزحون أمريكا زدقفوا يوم نيرو يتغنرحبو نخل دمتسي بسم إيرتراغن كابتم أسلامان زغنا هاجرات كابعتي نحن رحبو نخل نيرنا بو من قد خانت نتنا دمتسي نتنا حدنت تتوقف له زخيل ملو عدل كن رحبو له نخل بايتات فترة رغبنا ينيرو قال أيكون النيرو مالتي زي قبل دلي قال جزا برهاني اوكي عندي ده غير بزكاه هي مش داقيقة كلها دقمون لها زرابة ودي الله ده حنقد شيء الله طيب شكرا لك. ناخذ الأمين عبد الله معاه يا أستاذ قرماي. الأمين عبد الله تفضل. الأمين عبد الله سامعني؟ الأمين عبد الله سمع له أخوانا؟ سمع الله اوكي الأمين اللي ملت الأمين دك إيش غيكون بس خلاص اوكي ببرهاننا ودينا. تفضل أستاذ قرماي. السؤال هي كانت معلومة بالنسبة للأخ الأخ برهاني. أولا شكرا أستاذ ياسين. اليوم يعني كنت تتحدث في الحقل الذي اهتم به وأشكرك جدا. مرة عندما سئل الشيخ إبراهيم سلطان كم عدد الإريتريين قال 1,250,000 نسمة. وأيضا عندما سئل يعني كم يعني وكم أعضاء الرابطة الإسلامية قال 769,000. فقالوا إنه العدد ناقص 150,000. فهذه المقولة طبعا الناس وأيضا يعني هذه يشير إلى أنه 75% هم من سكان إريتريا هم من المسيحيين، وهذه المقولة يستغلونها أعداء إريتريا ولكن المقولة كانت ذكية. يعني لماذا عندما سئل لماذا قال هذا الكلام وقال أن الدول طبعا التي ستصوت لنا في الأمم المتحدة هي دول إسلامية، فعليه قال أنه كان يستميل هذه الاتجاهات وذلك ليس من أجل نصرة الإسلام، بل كان من أجل يعني دعم للاستغلال هذا يعني. وهو يشيد بذكاء الشيخ إبراهيم سلطان في تصريحاته. طيب شكرا. هو طبعا فعلا هو قال كده شيخ إبراهيم. الأحزاب كلها يعني كانت بتدي أرقام كبيرة. يعني حتى اللجنة بتاع الأمم المتحدة لما جمعت لقت العدد بتاع الإريتريين ضعف العدد المعروف يعني. وهو قال فعلا الكلام ده. أنا طبعا أول مرة أسمع المبرر حسن من الأخ برهاني، أنا أشكره أستاذ برهاني. أول مرة أعرف المبرر بتاع إبراهيم سلطان بتاع إنه الدول الإسلامية، بس أنا بعرف مبرره بتاع إيطاليا. إحنا بنعرف إنه الرابطة الإسلامية في المنطقة الغربية الناس اللي انقسموا كان سبب رئيسي إنه إبراهيم سلطان وجماعته اقتربوا من إيطاليا. وهو فسر مسألة إيطاليا دي إنه دول أمريكا اللاتينية كلها بتصوت مع إيطاليا، فعشان نكسب لازم نكون قريبين من إيطاليا وكده. فلا استبعد إنه يكون الكلام ده أيضا هو قاله، وأنا أول مرة أسمع به. طبعا عارف الكلام ده قاله طبعا 700 وكم. لما سألوه حتى أنت عدي الأطفال والنساء قال أيوة عدي الأطفال والنساء وكده اللجنة لما سألته. فبس التفسير أول مرة يعني أشكر الأخبار وأنا أسمع به. أنت بعرف بس تفسير التقارب مع إيطاليا. شكرا. مجمع كانت هي حبريتها بتعمي مسجن كبر حاو برهانه
ኣብቲ እዋን እቲ እተን ሰልፍታት ኩላተን ዝተጋነነ ቁፅሪ እየን ዝህባ ነይረን እቲ ዝህብኦ ዝነበረ ቁፅርታት ምስ ተደመረ ምስቲ ህዝቢ ኤርትራ ክንድዚ ዝበሃል ንገዛእሱ ንዕኡ ሓሊፉ ኸይዱ ግን እዛ ትብላ ዘለኻ ኣነ ኣይረኸብክዋን ናይ ኣብርሃም ስልጣን ከም ምኽኑይ ንምግባር ነቲ ዝበሎ ከመይ ገይሩ ከም ዝበሎ እዚ ናይ መብዛሕተን ሃገራት ኣስላሜን ተን ድምፂ ክባና ዝኽእላ ዝብል ግን ሓበሬታ እዩ ፅቡቅ ሓበሬታ ግን ሓደ ዝዝክሮ ምስ ጥልያን ደው ምባሉ እተን ኩለን ናይ ላቲን ኣሜሪካ ናይ ጥልያን ምስ ጥልያን ተጠናገፅቲ ስለ ዝኾና ናይዚኣተን ድምፂ ንምርካብ እቲ ምስ ናብ ጎኒ ናይ ጥልያን ደው መበሊኡ ከም ምክንያት ዝገልጾ ዝነበረ ወይ ምኽኑይ ዝገበሮ ንጥልያን ምድላይ ዘይኮነ እተን ምስ ጥልያን ዝደጋገፋ ዝተፈላለያ ሃገራት ኣብ ሕብራት መንግስታት ናተን ድምፀን ንምክሳብ ኢሉ ስለዚ ሼክ እብራሂም ሱልጣን ብዙሕ ሜላታት እዮም ዝጥቀሙ ነይሮም ንሰን ሒደት እየን ነይረን ዘይከን ግን ካልእ ክውስኽ ነይርዎ ዝያዳ ድምፂ ክረኽበሉ ዝኽእል ባይታ ካልኦት ነይረንኦም እምበር ፅቡቅ ኣሎ ተን ጣልያን ናይ ላቲን ኣሜሪካ ሃገራት እየን نيرن صباح الله شكرا لك تفضل من عبد الله السلام عليكم مسموع معليش انا كان عندي ما ياسين ما انت نمت ونحن قفلنا لا انا سوري انا ما بس كان اشكاليه ما قدرت كان عندي مشكله لا حزنني قرماي استاذ قرماي وتداعى في ترجمه كلامك لا انا بثلاثه او ترجمه اطول عشان كذا والناس تضايق لا ما نتضايق لا انا حاسس كده بس لا انا حاقوم انا حاتكلم بالعربي بس انت ترجم لي لانه المره دي بالذات لا ترجم الموضوع لانه يعني ظهري قاعد يلمني شويه حاتحرك 5 دقائق لمين انت ترجم باختصار مشكله ما في بعدين تفضل لبين السلام عليكم اولا احب اشكر يعني اشكر الاخوان في القائمين على الزوم فعلا هذه محاضرة قيمة وأيضا أشكر الأستاذ ياسين محمد عبد الله على هذه المحاضرة القيمة. أنا يمكن كنت زي ما يقولوا وقتنا يمكن فارق الوقت وكذا ما سمعت المحاضرة كلها لكن فعلا يعني موضوع يمكن سمعت آخره ويمكن الأسئلة والأجوبة اللي كان يحاول يجاوبه بعد المداخلات فأنا أشكر الأستاذ فعلا موضوع قيم وبالتالي يمكن أقول أنا أستاذ ياسين اتطرق في موضوع بالذات بعد المواضيع اللي تقول تقرأ وش ما قال من الأشياء اللي تبو يعني تقريبا من المحظورات أو المستورات الناس ما تتكلم عنها كثير ولكن أعتقد يحتاج الناس نحتاجين إحنا فعلا تاريخنا كله غربلة تاريخنا كله وفعلا زي ما أنا أحب أثني في الكلام اللي قالوا يعني أستاذ ياسين بما يخص إبراهيم سلطان هو أب الوطنية الإريترية أو كذا ولأنه هو إحدى الرواد طبعا ما في شك إحدى الرواد ولكن يمكن أبرزهم وهو كان له دهاء سياسي ولعب دور كبير في تأسيس الكيان السياسي الإريتري ما في شك بتحالفاته قد لا يعني الناس قد تكون فيها كلام كثير أو بعض الأقاويل قد تكون موجودة ولكن هذا كله يحتاج إلى غربلة للتاريخ أنا بقول بالذات وأيضا نشكر كاتبنا المسجد نفل عليه كتاب لن نفترق وأيضا كتاب قيم برضو جديد ما بعرف لو كل الناس قرأته لكن جوزيف فينوزا بيتكلم عن الرابطة كتاب مخصص الرابطة يتكلم الرابطة من 41 ويتكلم عن دورها في اللي هو Path Towards the Nation اللي هي Islamic Community and Air Nationalism بتاعت إريتريا وبالتالي هذا الكتاب قيم أنا أقول أي واحد مهتم بالتاريخ إريتري مفروض يقراه يعني بصراحة لأنه حتى بعد حيثيات المعلومات الموجودة سواء كان عن بيت قرقيس أو غيرها تختلف من الكلام الموجود في المسجد وبالتالي نقدر نعمل مقارنات ونقدر نفهم أكثر تاريخنا ويكون نحتاج ننفذ الغبار من التاريخ يعني أنا بقول بصراحة ما إحنا مشكلتنا كإريتريا يمكن هي دي أن إحنا هناك في حلقة مفقودة حتى الثورة الإريترية عندما بدأت الحراك السياسي اللي بدأ في الأول السلمي ثم المسلح هو أيضا ما قدروا يتفهموا مرحلة الأربعينات لو كنا أربعينات وخمسينات اتفهموا هذا المرحلة ودرسوها وربطوا نضالاتنا ببعضه اعتقد كنا حنخش نتجاوز الانقسامات اللي تمت أبان الثورة والآن حتى لا زال نحن بقينا أسيرين الجريفنسيس أسيرين المآخذ الموجودة اللي حصلت في مرحلة الثورة يعني فأنا أقول حتى الآن إحنا برضو محتاجين ندرس تاريخنا عشان نقدر نتجاوز بعض الصعوبات حتى الإريتريا المستقبل نتكلم عليها ونحلم بها وكلنا إريتريا الديمقراطية أيضا محتاجة
يعني نحن نفهم التاريخ ده يعني. لكن بس احب ان اقول يا ريت لو وضح استاذ ياسين، عندما نتحدث عن تجرى وشماقله طبعا هنا الحته دي قبائل يعني تجرى وشماقله بالمفهوم، لكن احنا نقول حتى حكايه المساله دي وهو بالذات يعني ابراهيم سلطان كان محامي انا ذاك، وكان يترافع بعض القضايا اللي كان موجوده، ويمكن هي هذه القضايا اللي خلت، انا ما اخش في التفاصيل، لكن اللي خلت انه هو يعني ابراهيم سلطان هو اصلا يعني هو مش هو بس اب الوطن الاريتري، لكن هو برضه يعتبر يعني قائد بتاع ثوره اجتماعيه ما في شك يعني رجل. فبالتالي احس معلش في تليفون جايين لكن انا حاطنش يعني. فانا اقول مثلا، فانا اقول المساله دي لو وضحت الحته دي بالذات عندما نتحدث عن تجرى وشماقله حتى لا تفهم المساله وكانه هم العمد هم اللي وقفوا مع عندنا. اما القواعد الرعيه بتاعت حتى العمد كان كثيرين وقفوا. بالتالي انا اقول يعني الثوره اللي بنقول عليها الاجتماعيه هي لانه حتى قدر تربط قبائل التجري مع البلين مع النارة مع البارية والكنامة، قدر يربط كل وبالتالي الروح الوطنية بدأت تبدأ لأنه هو قدر يلعب الدور ده، لأنه الإنسان المضطهد أين كان موجود حس أنه هو هذه الرابطة اللي جاية حتنقذ يعني. وبالتالي حتى نقول احنا الرابطة اللي تم بين القبائل الإريترية هذه كلها سواء كان هي يعني قدر. فبالتالي يا ريت لو وضحت الحته دي، لانه اعتقد من الكلام اللي انا سمعته يمكن ما واضحه او ما بعرف، انا قد يكون خشيت متاخر، لكن الحته دي لو وضحتها يكون افضل. لانه عندما نتحدث ان الشماقله هم وقفوا مع يعني كذا، بنرى انه العمد اللي هم وقفوا عند النت، ولكن القواعد هو حتى فقدوها يعني. العمد بتاعت الشماقله فقدوا قواعدهم لانه القواعد كلها مع المشروع الوطني يعني. فانا احب اقول ان يا ريت احنا حتى الان ما يخص المهددات الموجوده، النظام الاريتري هو مهدد لانه النظام الاريتري هو سياسه حاده لبي هذا حزبي. وايضا احنا كاريتريين ما قاعد نقرب تنوعنا، احنا كاريتريين لازم ندرس الاربعينات والخمسينات والحل اللي توصلوا له الاباء عشان احنا يكون في الكيان ده موجود. الان الخطر ايضا موجود انا بقول، وايضا الخطر الامريكي موجود. وانا اقول اشير هنا للناس اللي يحب يعرفوا تفاصيل، كان في محاضره للتضامن زمن استاذ زين معلش حاختصر بس اخر واحده. كان في محاضره قال الاستاذ ناصر عمر اتكلم عن وثائق في الكونغرس الامريكي، ويتكلم عن كيسنجر ايش المشروع استقلال اريتريا ذاته جاء كيف يعني، والخطه الامريكيه بما يخص استقلال اريتريا واعاده اريتريا ايضا يعني الاستقلال ده عشان يتبخر في وقت وجيز يعني. فكلام بالشكل ده موجود يقول في الكونغرس الامريكي. ويمكن الناس اللي عندهم، انا حبيت اقول المعلومه دي، والناس ممكن يرجعوا للمحاضره بتاعه الزوم بتاع الشهر اللي فات اللي هو شهر يناير، يا ريت يعذروا وممكن يشوفوا التفاصيل يعني. فانا اقول خطر موجود، وبالتالي احنا محتاجين فعلا للتاريخ ده ندرس تاريخنا وناخذ العبر عشان نقدر نقدر نتجاوز المرحله اللي احنا قاعدين نعيشها الان يعني. حتعرف ترجمي معلش يا والله لو ساعدتني كويس. ترجم تفضل ترجم واصل. ابزي اخر بلاز دلي تقمز لنا نحن كل جزء إتي تاريخنا بجوبو أي تبنان ولا تسورانا ولا إتي تناي ولا قد متي أربعتات أبسطات خجمر كله تسورا سورا زي خنا ولا تناي حركة خجمر كله حبر شوعتي أبقمت أي صنعنايون أي تصنعين ثنا أربعتات خمسة دحفلنا قبل حزبي أي تنصنعين. سلسلة يصنع that's why أكيد there's a missing link الله أرتيناتنا مشمو that's why إذا دحر أبصورات رخبنا يوتي علاتون بقو زي السنة تحرك سبنا لتقال قد محجزنا بنا حلو في سديس ردعنايو بزح أجمع زمسالنا سلسلة حجوني بالدقيمة أو مجمريا 5 جنيه يدلي أبونا المسجد كمون جوزيف فنوزا خلايتي زلا أنا جونيف فنوزا حنت مصحف الصحافة باستوز ذا نيشن تبهال قدس مصحف يابتهن سترينا أنت إتي كونتات أب إرتاز نبرة المسجد تصحفنا أبون قليتاتون تفلالي أبروش الله قرار با أبوخ كنوريون خلينا سلزي إذا خم حدا وزعتنيا دخا حالي وش ترى خوينو تحت ذي سرعتنا هيك الصحافة مصحف قال مشكلات كله سلزي خل قال له قليتات فلالي سلزي I really أنا كنت وعي دلي زخونة تيوم تماهرت أنا تاريخ قدسات إذا مصحف إذا خم ببوه كومباريزن جيرون كأب بزح مش مخوت يخلي سلزي أبزي آخر بلاز دلي من متى حونا ياسين كبر هذا زلوا من الباس أربي واي قون أنا دم جاتي قلنا أبزي آخر بلاز إذا ما تقرأش ما قال لك أنا قدايزي هذا تبو زخانة قد محزي تزارب ولا قداس ولا زخانة بزحوا زبليو ز صح حبس ولا زخانة قلنا أبزي آخر برز اللون تاعي تيناتو نرقص إذا قدايزي بخمين نزبل
حدا أبقى ماشي مو حدا لوير ينيرو نتيجة أفكاتو يبلو بإيطاليان I think من نفسه إبراهيم سلطان سلازي إيش نيرو أبتجيتي سلازي كابو زنا قليت نرؤسو تناي سمعيتات ناي من العال إذا ناي تجريش ما قال إذا بري كميجر كا نت إرتراوها قرنت أبوه خبلون تدا سعارة إبراهيم سلطان سلازي زي أنت دا أبري هو زي أنت دا أنت قبل كده دلي ولاش ما قال لكم نقول كنا حجي إتي تراي إتي عمداتها تراي أبتي مستأند نتطو زبلو قلت ماس نايتي تفرالي ولاش ما قال لك قبيلاتات قال ليش ما قال لك قبيلاتات زنبرا خذوا زارب لا بدعبان السنون مستي تنايتي الرابطين أبالات نيرم قلت رحتي تنايتي قبيلاتات يوم نايتش ما قال لي أنصارتي رابطة زخون ده أمبر إتمسرتات مستي رابطة خمسة نبرون كتبرها اللون كم زي برهات اللي أنا مشمتي بتأزر بس معكو I hope إذا أنت ده خبرها ياسين يدلي قلنا أبزا أخب لازم دلي إيرتران بروجكت إيرترا حاجرنت اتناتو أنفوتات متسوى بيناي متبزناي إذا تقنا زنا بري أبتفلالي أبناي باريا يكون حجينا رارم لهم زلنا أبكناما يكون أبتفلالي ولا بناي أب بلين اتفلالي أسلم بزيادة خطأ أساسهم كيلو إبراهيم سلطان اتماس نتأخ بزيادة زوج دايز خطأ أساسهم كيلو سلزي نرؤسو إيرترا تتفلالي قبيلاتنا إيرترا ناي تجري يكون تمكالوك قبيلاتات تقرارهم زخالة إذا ناي تشقنا زنا بري أنا حبار تشقنا زنا بري زوردم زنا أبتجزيتي السوق بو تتقيمو كقراربهم كيلو خالون رقحيتاتون كالا له اتنا حيمانتون اتنا قانقو عربون إذون كم حدا فاكتور كلش غير يقميت وازلو دكتور جوزيف غنوزا اتفلالي مشمو تقمو إبراهيم سلطان تقيمو نتس هاجراونت اتنا رابطة خمي جيرو خم الله علوت حزبي ابتنا ناشونال بروجكت ابزو بزح يزاربوا منتاي تاع مصحف باس توورز ذا نيشن كلش قيلهم دقمات سلازي I hope everyone will read that book قلنا ابزي انت سلازي احنا كما ارتراويان ولا تتقاماتنا حجون اتي قد نحجي اذا حلفنا ابتنا وقع حدون من البات ويز جريفنسز بزحون وقع زي كونه زي قونا ابتجاب هذا نبر بزح جريفنسز من البات مستساغرنا انا تاريخ صبقتنا حجون دقيمنا خنص مع عدل لنا الله وبزق زي بزح له زرئ زلو مش انفتات نرئينا زلنا ابو ديتيك اتخو قلنا زي انا امريكا قبل دلي حتى وري كم حتى وريداني را اتسقاتنا امريكا اتحادت نرؤس السرعات زي قبات السرعات نرؤس حاري نتي ارتراو حلاونت اسقايو كمون تناوص تنياون نايتي جراجين تجرينيا يكون ولا نايتي امحراون الله قونتنا هاي قرنت نلو زلناون حجلو سلازي ابتي قد نحجي حنتي ليكتشر نيرا حونا بناصر استاذ ناصر عمر ذهب ابتناي ارتران سوليداريتي زحلف ماس او ابو جانوري زبلان اب انتاي لو ابتو كونغرس لايبرري ابو قلوش الى تقميط الله كستنجر انتاي علاماتنا نصنت ارترا ولا كون احنا بحيلنا احنا نصنسينا تكوناتات جن كا اتنا حساباتنا نمنتاي امريكا تقبلاتو نمنتاي امريكا ذا واي ذي هاندل نمنتاي انتاي ناي مصاون حساباتهم ابو قل تغليصي زل يلو تناكيفون يرو بصاي ناصر عمر تم بديتيل كفرتو اي هوب تاع ليكتشر سميعهم وين ابتي ناي كونغرس لايبرون الله يا سلازي اتسقاتنا هاصاونت وين ابتي زلا ابتي زوباتي جيوبوليتكس نات وين كتاب حجه الله كل يو قتناتنا حدنا اقداسنت كتناتنا حدنت انا خنا تبره زلا ابدي اقداس متى نحنا كل جزء اتناي وصاي يكون زي تجرات ينيا يكون ام حرا يكون كل جزء حلاوي نحنا نسعرون نخل بتناتنا حدنتي that's why openly زي مالتي كالتشرال اريتريا كم كنت تناتنا حبرة تاريخنا أثناءنا أنت تقبلنا I think that the way out is تحناتنا حدنا قبل ذلك thank you very much لكم اسمعكم thank you شكرا لك أستاذ ياسين تفضل. طيب شكرا أستاذ الأمين. يمكن المسألة الأساسية هنا المسار هي موضوع الشماغلة هي يعني الشماغلة هو الزعامات هي قال مش القواعد أو كده يعني بالتفصيل ما اختلاف الشماغلة والتجري قصدي يعني أنا لا عارف يعني من الشماغلة الزعامات هم مش القواعد يعني السؤال كان التفريق يعني التفريق هنا قبيلة يعني بيتكلم باسمها زعيمة يعني يمكن ده حتى الآن لكن زمان كانت أكثر يعني أي قبيلة الزعيم هو اللي يعني ما كان عندنا ناس بيقفوا موقف مختلف
من زعمائهم، حتى التجري عندهم بعدين لما عم بقى عندهم زعامات يعني. فالنخب التقليدية والحديثة هي اللي كانت بتقرر السياسات والمواقف يعني. الناس اللي هنا طبعا تعرف احنا مجتمعات رعوية، ما في الوعي ده. لما نتكلم عن الزعماء بتاع شماقلة هم، لكن في زعماء شماقلة غير يمكن الدقلل وكتيباي عثمان هداد، الباقي ما كانوا في الاتجاه العام يعني. إذا كان زعامات البلين الماريا غيره يعني ما كانوا في معروفين في انه على الاقل في اللجنه الاربعه دي هم الاثنين دول اللي برزوا وجو تكلموا انه هم مع الانترنت. فالمساله كانت يعني هي الزعامات بتاعت القبائل هي اللي بتتكلم باسم القبائل. ما يتعلق بالفكره بتاعت الدور بتاع ابراهيم سلطان، هو تعدى دوره الاصلاحي ده وتاثيره، تعدى قبائل التجري، اثروا بهم مثلا النارة، يعني بقوا يرفضوا شكل العلاقه مثلا اللي كانت مع الناظر شيخ أري. اثروا بالمساله دي. نتائج ايضا بتاعت التجري وانه الكنامه ما كان عندهم زعامات واضحه، عملوا زعامات في سمهر. الناس اللي كانوا عندهم نوع من التسلط من ناس نايب عليهم ايضا ساروا على المساله دي. فما عملوا ابراهيم سلطان مش لوحده طبعا، كانوا معه بس كان الزعيم يعني على للمجموعات دي. ابراهيم سلطان طبعا كان مترجم للحاكم الايطالي حد ما انتهت السلطه بتاعت ايطاليا. بس وجوده في اسمره وعلاقته بانه يعني كل الزعامات لما تيجي تمر دار تقابل النائب الحاكم لازم عن طريقه، وده خلاه طبعا يكون عنده معرفه بكل الاوضاع القبليه وعلاقات بكل الزعماء بتاع القبائل. لكن دور بتاع تحرير التجري تجاوز التجري للنارة للكنامة للمنطقة بتاعت سمهر اللي كانوا بيخضعوا للنائب وكده. الجزء الأخير طبعا بتاع أمريكا وكذا والسياسات اتجاه إريتريا، يعني طبعا أتمنى إنه تكون في فرصة وأنا نفسي أشوف الرابط أو التاريخ بتاع عشان الواحد يستفيد ويستمع له يعني. شكرا جزيلا. اوكي. وقتي ናይ ሽማ ኣብቲ ቀቢላዊ ስርርዓት እቶም ብስም ናይቶም መሰረታት ዝዛረቡ እቶም ሽማግለ እዮም። ስለዚ እቲ ፅልዋ ዘለዎም እቲ ኣብ ቅድሚት ዝረአዩ ወኪሎም ዝመፁ ንሳቶም እዮም። ስለዚ እቲ መሰረታት ንዕኦም ሰጊሩ ንበይኑ ነፍሱ ክውክል ኣይክእልን እዩ። ስለዚ እቶም ፀለውቲ ዝነበሩ እቶም ነባራት ልሂቃንን እቶም ሓደስቲ ልሂቃን እቶም ሓደስቲ እቶም ከምቲ ዝተገልፀ ከተማታት ተማሃሩ ስራሕ ገለ ተርጎምቲ እዚኣቶም ክኾኑ ከለዉ እቲ ካልኣይ ፀላዊ ከዓ እቲ መራሒ ናይ ቀቢላ እዩ። ስለዚ እንተቲ ምንቅስቃስ ናይ ማሕበራዊ ኣግዞ ብኣብራሂም ሱልጣንን ብፆቱን ንሱ ከም ተርጓማይ ብዙሕ ነገራት ናይ ምፍላጥ ዕድል ነይርዎ። ግን እዞም እዚ ምንቅስቃስ እዚ ካብቲ ኣብ መንጎ ትግራይ ሽማግለን ሓሊፉ ንገዛእ ርእሱ ናብ ካልእ ቀቢላታት እውን ዝሰገረ ነይሩ። ፅልውኡ ናብ ካልእ እውን ሰጊሩ ንሱ ከዓ ኣብ ባፅዕ እቶም ብንዳናይ ብስታይ ዘብሉ ዝነበሩ ቀሳቀሱ ጀሚሮም ኣንፃርቲ ናይ ናይብ ስታይ ከምኡ እውን ናራ እቲ ዝነበሮም ናይ ናዝር እንተኣሽሙ ኣብ ልዕሊኦም ኣንፃር እዚ እውን ክንቀሳቀሱ ጀሚሮም። ስለዚ እቲ ኣግዞ ናይተን እቲ ማሕበራዊ ኣግዞ ወይ ማሕበራዊ ሓርነት እቲ ብኣብራሂም ስልጣን ዝምራሕ ወይ ዝምእከል ዝነበረ ኣብቲ ንሱ ዝንቀሳቀሰሉ ቀቢላታት ጥራሕ ተወሲኑ ኣይተረፈን ሰጊሩ ኣብ ካልኦት እውን እዚ ዓይነት ወፅዓት እዚ ዓይነት ፀገም ዝነበሮም ፀላዊ ኮይኑ ክኽተልዎ ክኢሎም። أستاذ ياسين እቲ ካልእ ብዛዕባ እቲ ሓበሬታ ዝሃቦ እዚ
ንክጥቀመሉን ክፈልጥን እቲ ናቱ እቲ ዝርከበሉ ዌብሳይትን እቲ ክስታይን እዚ ረኺብካ ናብኡ ክእቶ ይከኣል እዩ። ኣነ ከምኡ ክገብር እየ። أستاذ ياسين سؤال ختامي. طبعا موضوعنا اليوم كان بعنوان نشوء الأحزاب السياسية في إريتريا من منظور تاريخي. فسؤالي هو ما هو تصورك لإنشاء أو لكيفية تكوين الأحزاب السياسية مستقبليا مع التغيير؟ ما هي أهم التحديات الممكن التي تواجه تكوين الأحزاب السياسية مع التغيير؟ عشان نربط التاريخ الماضي والمستقبل. نعم طبعا أي واحد يطلع على التجربة بتاعت الأحزاب دي بما في ذلك يعني الحزب الانضمام اللي واحد يكون عنده موقف انه يعجب بطريقة العمل يعني بتاعت هذه الأحزاب، كيف انه هذه الأحزاب عندها نظم وعندها صحف وعندها نشاطات منظمة. فالواحد لما يجي يفكر في المسألة دي يعني يجد انه الشرط الأساسي عشان ما يكون في يعني حياة حزبية لازم الناس يكونوا في بلدها. يعني كده يبقى من الظلم انك انت تتكلم حتى لو في احزاب برا، من الظلم انك انت تغارن، لانه الحياه الحزبيه شرطها الاساسي انك تكون وسط شعبك وعشان يكون عندك جمهور تتبنى قضاياه وكذا وكذا يعني. فكل ما يعني الواحد تصوره يتمنى يعني هو انه تكون في ديمقراطيه في اريتريا. لما تكون في ديمقراطيه في اريتريا بالطبع بالتاكيد حتكون في صحافة حرة، حيكون في احترام لحقوق الإنسان، حيكون بالتالي أي حزب يقوم حيكون برامجه، حيكون عنده حاضنة اجتماعية. يعني في حياة حزبية طبيعية الحزب إذا ما عنده حاضنة اجتماعية وما بيعبر عن مصالح ناس معينة طبعا يكون عنده مستقبل بينتهي. يعني ما في طريقة بتاعت إنه ناس مثلا برا مثلا 5 أنفار يعملوا حزب أو 10 أو 7، لا ما حتمشي، ما حتكون في حاجة زي ده. حتكون لازم تكون في حاجات حقيقية يعني، لأنك أنت عندك مهام يومية قدامك وأنت محتاج إنك تكون عندك قاعدة اجتماعية تدعمك وأنت تعبر عنها، ولا ما تكون عندك وجود. ف مثل أي بلد ديمقراطي يعني الواحد يتمنى طبعا ما يحصل في إريتريا، إنه يحصل أولا البلد ما تخسر استقرارها، تكون مستقرة، ثم يحصل انتقال ديمقراطي، تكون في ديمقراطية حقيقية في إريتريا، تكون في أحزاب في إريتريا تعبر عن مصالح التكوينات المختلفة في إريتريا. طبعا أنا أتمنى أن لا تكون هناك يعني أحزاب قائمة على أساس ديني مثلا أو مناطقي. كل ما أتمنى هذه التجربة الصعبة السنوات اللي فاتت أن تكون في أحزاب قائمة على أساس وطني. هذا لا يمنعنا في اعتقادي إنه يعني الناس اللي ممكن يقيموا أحزاب على أسس ثانية إنه يكون في حظر عليهم وكذا، لأنه في الآخر ضمان حقوق الناس وعكس التطور الحقيقي للمجتمع. وأنا بعتقد مسألة مهمة، لكن بالإيمان بالتاريخ العظيم النضال المشترك بتوقع إنه لما تكون في ديمقراطية الأحزاب الحقيقية حتكون هي الأحزاب القائمة على أسس وطنية في إريتريا. شكرا. شكرا أستاذ قرمي. الأحزاب أولا أنه تأسيس الحزب يجب أن لا يكون يعني بالتقرير مجموع بمجمع التعب الإرهاقي لخبطنا خلاص وصل آخره بمجمرتاتي أما سرارتانا ناي سلفتات كما يكون علو انتاي بدوتات كيف قاطمو يزبلني رفنت قداماي نجر ولا أتم إتي تاريخ ناي تزنبرنا سلفاو السرارحة نعو كنصنعون كريون لنا ولا أتم زين السما معلوم نتبتات سلفتات كم عند الناس أمثلوا كتمهارو له زلكا أجباب السرارحة أجباب أكايدان نيرو مثلزي إزي حادي مخنياتو مبقسي كما يمثل نيرو مثلنا هنا كنا أساس رزقنا إذا مسرعي يدلي قال ممسرات سلفي أو هاجركا كيسوونا تقولوا لك نسخة التوكلو حبرتسب وين ربحهم دو تبللهم أكلنا حبرتسب كا وين
ናይ ተሃገር ክኸውን ኣለዎ ኣብ ሓቋፊ ዝኾነ ኣካል ናይ ህዝቢ ኸ ክህልወካ ኣለዎ ስኢልካ ንበይንኻ ንሓሙሽተ ሽዱሽተ ሰባት ኮይንካ ሰልፊ ኣሎኒ ክትብል ኣይትኽእልን ኢኻ ካልእ ኣብ መሰራርታ ተስፋ ገብር እቲ ዝምስረት ሰልፍታት ኣብ ሃይማኖት ወይ ኣብ ዞባ ኣውራጃ ዝኣመሰለ ዘይተመርኮሰ እንታይ ደኣ ኣብ ሃገራዊ መስመር ዝተመርኮሰ ኣብ ሃገራዊ ካርታ ዝተመርኮሰ ክኸውን ኣለዎ ምስ እውን ኣብቲ ሃገር ኣብ ዴሞክራሲያዊ ኣገባብ ከዓ ክኸውን ኣለዎ ናይ ምዝራብ ናይ ምፅሓፍ ናይ ምስላፍ ኮታ ኩሉ ነፃነታት ኣብ ትሕቲ ዝተማልኣሉ ሃዋህው ከዓ ክኸውን ኣለዎ شكرا لك أستاذ ياسين، كلمة أخيرة. طيب أنا شاكر جدا أولا للأستاذ صلاح لمبادرته، وشاكر خالص للأخ كرماي الجهد العظيم اللي بذلوا في الترجمة، وشاكر للحضور كلهم يعني، وأنا أكيد حستفيد يعني لأنه أنا في نصف هذا الاهتمام البحثي، فأكيد الأسئلة والتعليقات حتكون مفيدة بالنسبة لي اليوم. ويعني أتمنى إننا كلنا نقدم أي منا يعني مساهمته في هذا التاريخ، لأنه في اعتقادي إنه حتى الناس اللي بيكتبوا أي شخص ممكن يعني هو بيبحث بيلاقي أشياء قدامه، في أشياء تلفت انتباه واحد وما تلفت انتباه الثاني، في أشياء تكون مهمة واحد بيشوفها الثاني يشوفها ما مهمة، وفي أشياء تفوت على آخر والثاني هنا. ففي اعتقادي إنه وجود يعني رؤى متعددة وطروحات متعددة، أبحاث كثيرة حول هذه الفترة التاريخية المهمة أو مسألة مهمة جدا جدا. إحنا طبعا هاجسنا دائما فترتين في تاريخنا، هي فترة الثورة الإريترية والصراعات والمشاكل وكذا، وفترة 32 سنة ولا 33 سنة الأخيرة دي. لكن ديك الفترة بتاعت التكوين اللي بدينا فيها نقوم ودارين نتحرك مع بعض وحصلت ما حصلت، فبتحتاج أيضا هذه الفترة عشان ما نستوعب ما اللي جاء بعدها لأنه تدرس و يعني تستفاد تستنبط منها الدروس المفيدة. وأنا أكرر مرة شكري لكم كلكم، والسلام عليكم. شكرا لك أستاذ قرمي. أوكي، أولا أنا أشكر بدوري الأستاذ صلاح، وأيضا من شخصي بالتقنية أستاذ قرمي. يغني الليني حاو صلاحكم وين نعي أنا وين بوجني يغني اللي يبلوني حاو ياسين كم وين تساتفتي أبزي قريبكم حسابكم بمهابن حتوتاتكم بمقرابن نتي قرب صنحي هبتمو زي بتعمل عي بزحي تتغيمه وبزح نجارات حيزه نحنا كلنا بزلنا كنسعر فحترتر كنبل كنصنع كنصحف كنفتن قالنا مخنياتو مصنعتي تمالالا ايو حدا زرأيو حدا زي كريو يخيل حدا كم قليلو زحلفو حدا كا تكيرو تميتو بزح تقام نجار كبل يخيل يو سلازي بزعبا زي موائل ممسرات كاني وي ممسرات هاجرنت أبو أتوكيرنا بزح كنصنع ألونا مخنياتو نتيز مس وينزلنايو مسرتو نسوس لزخونه بزعباز زلنايو انتدأك نزارب كوينا نتيز حلفنايو نتيز حلفو كنريو ألنا بشترفي غني اللي كلمتك أستاذ قرمي. أوكي، أنا بدوري أنا وين بوجني بتاعمي مسجنك حاو ياسين صبغ مشيت عمسينا ولو إني حقوق أنزان تنبرن دعت فيه تفانزا كنت زعل كوف زبلاي مثلا النيرو جن أجد داسس لزنبرة دعي بعلونة تقانزا عجيس ولو كالي كلتا نجار نقر من قدي تنقطع بلين كحلف زدلي نشيخ إبراهيم سلطان أبزرخب كلهم سحادة زس حقن نجار بتعمي انده حسابو يوم زخودو كل جزي حجي حدا جزي
ني حبرات منقستات أخيبا انداخدون كله أباريس عرفوا باريس عرفنا له باريس مس عرفنا مستم بصوتهم يزورون يرم كزورون كله عبقلة بوتان نازرنا كلنا زتقرص بالعتيناي أفريقاوي وينهنا حبرز مسل زلو كوموري غزي أمه دحرتهم بصوتهم نمنتاي الكاتجوز أولخا شيخ إبراهيم قال مسبلوهم إذا أبتا أخيبا كقربوا لهم نحنا إثيوبيا سقم زلونا مسأت راح حسابنا دليتنا ناسنتنا زي كونه سقاب سب أو نتنا وتقرصنا يا إليك ريوم يدلي لهم مالتي بتعمي تاب زسحقنايو كالي وين مسأزة حتتكوهم نتسفاي دقيقة بتعمي فتوو نيرو حجي تسفاي سي حدا جزي حتيتوني لهم زوم محرو أبزي عدنا حدا يتاريخنا كاب حدا ينامسينا يبلو ناس لازم شيخ إبراهيم استخاخمي غير كاها زحطهم يفوتوهم هذا زي حتيت كايوم يوم زي فوتوها سلازي انتاي لهم نسخاد أنا انتاي ريخا خنا سنتي الكاجة لما تاريخنا نبيني الكازي كا تاريخكم حدا يبلونا له قال سماع زودي تبلوهم بزح يتزاربوا ميلو تاريخنا تاريخكم من حدا انت اخوينو سبب عدو يزغبر بلو ما بحنت زغيربت نسمرا حق سب وسيتكم حدا قبرنا يا محرايات قدمي 5 عامات وي 100 عام زتقبر يونو بلو ميلو سلازي كابتن شعو مشيت زسمعك وانا كافي لكم اللهو طبعا الشيخ إبراهيم سلطان في نفس اللقاء ذكر لنا وهم ذاهبين حضور اجتماعات الأمم المتحدة مروا عن طريق باريس فعندما كانوا يتجولوا هم والوفود الأخرى الشيخ إبراهيم سلطان مر بسوق يعني وفيه يعني أعداء التناسلية بتاعت بشر أفريقي مقطوع ومصور ومعلق فالشيخ إبراهيم سلطان اشترى الصورة وقالوا له إيش قاعد تعمل؟ والله ده قال لهم أنا حأقول أمام الملأ إنه حأقول إثيوبيا ليس وهي تصادر الحريات وبس حتى كبشر قاعد يعني تقطع أعدائنا التناسلية حتى لا نتكاثر وبالتالي هذا هو دليل حأقول لهم. الجماعة ضحكوا وفعلا مرة يعني بيقول تسفاي دقيقة يعني هو بيستلطفوا لتسفاي لأنه كان لما يجي يسأله كثير أعتقد تسفاي وهو الشيخ إبراهيم سلطان يحب الأسئلة وحتى إذا ما إذا لم يستفيد من إذا كان شاف إنسان ما يستفيد منه ومن ما موجود لديه ما يعطيه. حتى أنا برضو أذكر هذه قال الشيخ إبراهيم سلطان عندي مكتبة قال وعنده ابن واحد أعتقد لكن ابني لا يدخل المكتبة لأنه شايفه ما عنده ليس مهتم بهذه المسائل. أنا يدخل مكتبتي من يهتم بها وعندما يدخل إليها يفتش ويدخله حتى لا يخرج الوثائق وعندما يخرج أيضا يفتش ويخرج. فعندما سألني قال إنه الإثيوبيين أتعبونا بيقول لنا إحنا تاريخنا واحد وعاداتنا واحد وتقاليدنا واحد وبالتالي إحنا شعب واحد ونحن تعبنا من هذه القصة. يا ابني تسفاي قال له قول لهم إنه يعني تعالوا نمشي نحن وإياكم إلى أقرب قرية لأسمرة وورونا قبر إنسان أمحراوي يعني قبره يتجاوز 100 سنة أو أقل من 100 سنة. فالشيخ إبراهيم سلطان أنا يعني كانوا يعني إلغائي في التفكير وشديد وأيضا دائما بيذهب فأشياء كثيرة اللي ذكروها لكن هذه الأشياء أنا من الأشياء التي أتذكرها. وأنا أقول الكلام ده يا أستاذ ياسين يعني ممكن إذا كان نحن ما عندنا للكتابة لكن
ممكن تنفع هذه النقاط البسيطة والأشياء البسيطة التي أنا أصبحت شخص محظوظ. أنا أشوف نفسي محظوظ إنه صادف هذا اليوم وقابلت الزعيم. شكرا. شكرا جزيلا. طيب أنا كمان باسمي واسم زملائي في إدارة المنصة أشكر الأستاذ والكاتب والنغابي والإعلامي والقاضي والقانوني والحقوقي أستاذ ياسين محمد عبد الله للندوة القيمة والمعلومات المهمة، وصراحة أثارت إعجاب الجميع، فشكرا لك ونتمنى نلتقيك إن شاء الله في ندوات قادمات بعناوين أخرى. وكمان أشكر أخي وزميلي الأستاذ قرماهي زمكيل شكرا يعني على العمل والاجتهاد رغم الظروف الصحية والآلام والمعاناة. يعني صراحة شكر جزيل جدا جدا أستاذ قرماهي. شكرا. وللترجمة الاحترافية والصبر على الساعات الطويلة. يعني الندوة أنا استمرت أكثر من 6 ساعات ونص وأنت صامد رغم المعاناة الصحية، فلك كل التحية والتقدير أستاذي قرماهي زمكيل. وشكرا للجميع المعانا من داخل المنصة والمتابعين من داخل البث المباشر، وشكرا للجميع. شكرا جزيلا. أستاذ ياسين، احنا طبعا الزمن متأخر جدا لكن حنواصل في دردشة مفتوحة، إذا حبيت تواصل معنا تقفل الكاميرا وترتاح. شكرا. انا ذاتي ما قدرت يا حاج حسه يعني ما اعرف صبت قعدت كيف. الموضوع كان مهم والتفاعل كان قوي جدا صراحة. اوكي ياسين. شكرا لكم. شكرا فرصة طيبة والله. شكرا لكم جزاكم الله خير.